تحية محملة بالخيرات والنعيم عليك أيا كان مكانك في هذه الدنيا، أيا كان دينك، أيا كان جنسك، وأيا كانت جنسيتك. وتحديدا الفايل ده يخاطب كل أنواع الأفكار في العالم، بكل التيارات، بكل البشر. ويا رب لو أتيحت ليك الفرصة أن الفايل ده يقع قدامك، انوي أنك تشوفه وتكمله للآخر، وانوي أنك لو استفدت منه تنشره لأكبر عدد من الناس، لعل وعسى تبقى أنت كمان تستحق فوائد كبيرة بسببه. واعرف انك ممكن يجيلك افكار تعرقلك او افكار تخليك تبعد عنه، بس نصيحة مني من القلب، انا ممكن اكون ما اعرفكش، ولكن نصيحة مني من القلب، كمله لغاية الاخر وبعد كده خد قرارك، لانه باذن الله هيكون، اذا فهمته، هيكون نقلة نوعية حقيقية في حياتك كلها ان شاء الله. وعايز اقول ان الفايل ده، خليني بس افتح عشان اكون متابع ممتاز. عايز اقول ان الفايل ده معلوماته من أول ما اكتشفتها تقريبا 2014 أو 2015 حاجة زي كده، وكانت بالنسبة لي صدمة وشوية أقلام على الوجه، صفعات إنجاز التعبير، وزلزلة حرفيا، لأن بدأت أكتشف حاجات كان الواحد يظن أنه يحسن صنعا، ولكن طلع في الآخر ماشي غلط. وأشكر لله سبحانه وتعالى أني اكتشفت المعلومات دي، ولما بدأت أطبقها حرفيا بدأت تتحول حياتي إلى جنة. الفايل ده او اللايف ده قررت اسميه سيكولوجية الهداية. احذر ان تكون من الذين ضل سعيهم في الحياة الدنيا. صدقني من كل قلبي بكرر تاني، الفايل ده ربما يكون من اهم المعلومات اللي انت ممكن تحصل عليها في حياتك. فجهز ورقة وقلم، خد الموضوع بجدية. وفايلات السيكولوجيات بصفة عامة انا بجتهد ان انا احط كل المعلومات عشان يكون فايل واحد، وانت براحتك بقى، عندك وقت تشوفه كله، ما عندكش قسمه براحتك. خد وقتك واجتهد في انك تجيب ورقة وقلم وتكتب، لان انا هتكلم في نقاط مهمة جدا. هتكلم مثلا في حوالي 27 نقطة رئيسية بتخلي الانسان يعيش في ضلال ويعيش في جحيم ويعيش في معاناة. وهتكلم في اكتر او حوالي 30 نقطة ازاي تعيش في هدى، وتفهم يعني ايه كلمة هدى وتعيش هداية. وهتفهم المعنى الحقيقي لهدى إن شاء الله لما تشرب المعلومات اللي موجودة في اللايف ده. في البداية عايز أقول قصة أنا قلتها كذا مرة بس عايز أفكرك بيها. قصة بحب أسميها المسقعة والكوسة، هقولها باختصار. أحد الأشخاص كان طول عمره ما بيحبش المسقعة وهو صغير. المسقعة أكلة مصرية، الكوسة يا ربي وهو صغير، والكوسة من الخضروات المعروفة يعني. فأمه آه، قالت له خلاص ما عادش هاكلها لك تاني، وما عادش بياكلها. وكبر على هذا الاساس لغايه لما اتخرج من الجامعه وبقى طبيب. وعزم في مره احد اصدقائه وقال له امي بتعمل مسقعه جباره، انا عازمك عليها وهتعجبك. فالتاني عجبه الموضوع وراح له عشان يحصل او يعيش التجربه ويعيش العزومه وياكل المسقعه الجميله اللي من ايد امه. راح له، اول ما بدا ياكل قال له حبيبي دي مش مسقعه، دي كوسه. الاتنين دكاترة على فكرة. قال له يا دكتور دي مسقعة. قال له يا دكتور دي كوسة. يا راجل دي مسقعة، يا راجل دي كوسة. ده يحلف انها مسقعة وده يحلف ان هي كوسة. ف طب تعالى بس نادي للست الوالدة. فنادوا للوالدة، راحت جاية. فقال لها الضيف بقى، قال لها مش دي كوسة يا حاجة؟ قالت له يا دكتور بوظت لي اللي انا بعمله مع الولد بقالي كام سنة بقى، 35 سنة ولا مش عارف 30 سنة حاجة زي كده. ايه اللي حصل؟ قالت وهو صغير كان بيقول ما بيحبش الكوسه. قلت له خلاص وعملتها بشكل معين كده، وقلت له دي اسمها مسقعه. فغير اسمها وبقى بيحبها وبياكلها وهو يظن ان هي مسقعه، ولكنها في الحقيقه كوسه. ليه بقول القصه دي؟ لان في معلومات كتير هنقولها داخل اللايف النهارده. آه باذن الله ربما بعضكم يكون عنده المعلومات دي واضحه، وبعض الناس يكون فاكرها مسقعة وهي كوسة، وبعض الناس فاكر ان دي كوسة وهي مسقعة. فهنحط ان شاء الرحمن باجتهادي ومن وجهة نظري وباللي ربنا هداني اليه. وانا بحب اقول دايما رب اهدني لما اختلف فيه من الحق بإذنه، وما كنا لنهتدي
لولا أن هدانا الله. خليني في البداية أقول الهداية، ويمكن كلمة هداية ما هياش باللفظ كده بالحروف دي موجودة في القرآن، هي في هدى وفي يهدي كفعل يعني، ولكن الهداية التصريف بتاع اللي احنا مستخدمينه في العامية زي التزكية مثلا. لما عملنا سيكولوجية التزكية ما فيش كلمة تزكية في القرآن، ولكن هي اسمها الزكاة. ففي القرآن هو المقصود من الحلقة اسمه الهدى. بعض الناس ومعظم الناس للأسف فاكر إن كلمة هدى معناها شيء إيجابي، أو معناها أنا يعني هوصل إلى الحاجة الإيجابية. ولكن ركزوا معايا في الحتة دي، والمعلومة دي غاية في الخطورة. كلمة هدى بألفاظ القرآن ويهدي كفعل يهدي معناها يوصل من نقطة إلى نقطة، محايد، ملوش معنى إيجابي ولا معنى سلبي، وده نعرفه إن شاء الله لما نتعمق بالتفصيل. وبالتالي هتلاقي آية في القرآن يهدي إلى صراط مستقيم، إذن هياخدك ويوصلك من نقطة ما أنت فيها بعيد وتصل إلى صراط مستقيم. وتلاقي برضو في نفس القرآن اهدوهم إلى صراط الجحيم. الله، يهدي هو هيهديهم، اهديهم يعني وصلهم. وبالتالي فعل يهدي فعل محايد ملوش علاقة بالإيجابية. انت بقى هتبص وهتعرف هو هيوصل لغاية فين. المفاجأة اللي لازم تعرفها كبداية واحنا بنسمي كده، ان لما تلاقي آية في القرآن بتقول مثلا وإن علينا للهدى، مهم تعرف ان معناها ان احنا علينا التوصيل. يمكن اثناء اللايف ده هقول بعض التسريبات من الكورسات اللي عندي في الاكاديميه، بعضها من مدمن نجاح، بعضها من كورس مكثف انا عامله اسمه قوانين الاستحقاق. ان شاء الله يعني هتفرق معاكم جدا، وانا دايما بحب اخرج قدر الامكان معلومات مهمه. واصارحكم القول ان انا يعني من بعد مدمن نجاح اجهدت صوتي جدا، قعدت تقريبا يومين اللايف الكورس 9 ساعات في اليوم بتكلم. عملت خطأ كبير لدرجة ان حصل يعني مشكلة ما في الأحبال الصوتية إلى الآن لم تنتهي، حتى كان في حاجات كتير مترتبة، تسجيلات وحاجات هعملها اتأجلت عشان الموضوع ده. يمكن صوتي اتحسن جدا النهارده الحمد لله، نقدر نقول بقى 80%. فقلت ألحق وأعمل اللايف ده بسرعة، عشان كده خدت القرار سريع. كنت مش ناوي أطلع في رمضان ده، ولكن لما لقيته اتحسن قلت يلا نتوكل على الله، عشان أبقى شاركت في رمضان بحاجة تكون مفيدة بإذن الله، ويا رب أنال ثوابها بكل إنسان هيطبق ويعيش سعيد إن شاء الله ويتذوق طعم الهداية. فأنا هكون بتكلم بهدوء، هتلاقوا بس صوتي مختلف شوية معلش. قد أكح لما أتحمس، لأن يعني بحس إن كأن في زغزغة هنا لسه لم يعني تتشافى بصورة كبيرة. وأصارحكم القول بقى، فاكرين لما قلت لكم إن كنت بدأت لخبطت الفترة اللي كنت لخبطت فيها النظام بتاعي الغذائي والأكل غير الصحي، فالطاقة بتاعتي في التشافي بقت أقل. وأنا كنت متعود السنين اللي عشتهم كنت بطبق صح ومنطلق، ودايما حتى لو عملت محاضرة وكان إجهاد للصوت كان ما بيكملش 24 ساعة، 48 ساعة ويرجع تاني. فأنا كنت واخد على ده وناسي إن أنا كنت بعدت، فالمناعة لا زالت شغالة ببطء، وأنا يعني ما اشتغلتش عليها بدقة أو ما رجعتش للصورة اللي كنت عليها قبل ما لخبط النظام. الحمد لله أنا عمال أرجع شوية بشوية لما كنت عليه. رجعت أقدر أقول 50% دلوقتي، لسه لي 50%، أتوقع تاخد لها كمان شهر أو 2 إن شاء الله. فاعتمدت بمعلوماتي على اللي كنت عليه قبل كده ونسيت اللي أنا بعمله. فده كان بالنسبة لي تجربة يمكن أحكيها في يوم من الأيام، علشان تبقى عارف إن بحسب مرحلة وعيك وبحسب اللي انت بتعمله بيتغير شكل قدرك. فما ينفعش تبقى انت عملت اخطاء او عملت اشياء سيئة ادت الى نتائج سيئة وتفضل ماشي بالوعي اللي كنت عليه قبل ما تعمل السيئات. هتتفاجئ وهتتخبط وهتقع وهتتعرقل اكتر، ويمكن ده حصل لي الفترة اللي فاتت. في بعض المصطلحات هنتكلم فيها وانا بشرح ان شاء الله داخل الحلقة مصطلح، عشان كده مهم الصورة تبقى واضحة، عشان زي ما قلنا بقى ممكن تبقى حاجة فاهمها مسقعة وهي اصلا كوسة، او حاجة هي كوسة وتبقى فاهمها مسقعة. هنتكلم عن الهدى، هنتكلم عن الضلال، هنتكلم عن الشرك، هنتكلم عن الطاغوت، هنتكلم عن الملة، وهنتكلم عن الدين، لان ده من صلب معنى الهداية اللي المفروض تبقى عايشه. بس هسألك سؤال في الاول عشان احفز عقلك كده وتفكر معايا بوعي. يعني ايه كده لو احنا اتفقنا ان انا سأهدى معناها هنتقل من نقطة الى نقطة،
فالصح ان انا هكون اهدى الى ايه؟ فكر كده معايا. ممكن حد يقول لي مثلا اهدى الى الجنة، ممكن حد يقول لي اهدى الى الصراط المستقيم زي ما قلنا. عايز اقول لكم، لما كنت ببحث في موضوع اللي نقدر نسميها انواع الهدى اللي موجودة في الكتاب، طلعوا 27 نوع من الهدى ما بين ايجابي وسلبي. 27 نوع بالتفصيل. مهم تبقى مركز عشان تبقى عارف انت عايز تهدى الى ايه بالظبط، لانك مش هينفع تهدى الا ما تكون محدد. عارفين لما بنقول مهم تبقى الصورة في ذهنك واضحة عشان تبقى عارف هتروح فين؟ خلي بالك، هقول جملة خطيرة دلوقتي. لما بيجي لي حد في الجلسات دايما بصدمه كده في الاول وبقول لهم انت عاوز توصل لفين؟ بيتلخبط. بتلاقيه يقول كلام عام، ابقى مرتاح، ابقى مبسوط. ايوه ماشي، اللي هو ايه يعني؟ انت ما حددتش بدقة، انت بتتكلم كلام عام. وساعات معظمهم يقول ايه؟ ما عدتش اتخانق، يعني ابعد عن الاكتئاب، اودع بقى الديون والقرف اللي انا فيه، المشاكل اللي عندي في العلاقات اخلصها. ركزوا كده معايا، المشاكل اللي عندي في العلاقات اخلصها او اخلص منها. ده كده ايه الصورة اللي في ذهني، اللي في عقلي دلوقتي؟ الصورة الإيجابية ولا الصورة السلبية؟ خلي بالك، وإن علينا للهدى. ربنا سبحانه وتعالى مودع جنود في الأرض دورهم يهدوك. أنا بحب أسميها كده، يوصلوك، وإنت اللي ماسك الدريكسيون. والدريكسيون بتحط على الشاشة العنوان اللي انت عايزه، فاللي على الشاشة معناها ده اللي انت عايز منه كتير فستهدى إليه. وبالتالي معظم الناس اللي على الشاشة عندهم الحاجات اللي مش عايزينها، هتلاقي طبيعي بيهدوا إليه طول الوقت وهم مش واخدين بالهم. فإن لم تحدد ما تريد أن تهدى إليه، أنت بتضل وأنت مش واخد بالك، بتمسك تراك خطأ. يبقى الضلال معناه إيه؟ الضلال معناه إن أنا في نقطة عايز أوصل لها، ومهم أنتقل من المكان اللي أنا فيه إليها، فأنا ضليت، معناها أنا مستحيل أوصل لها، أنا بقيت في ضلال. يعني النهاردة مثلا لو طالب عاوز يحصل على درجة كذا، عاوز أجيب امتياز مثلا في الجامعة بتاعتي أو في المدرسة بتاعتي أيا كان دراستي، فأنا الامتياز ده له شروط أنا مهم أسعى بيها لكي أهدى إلى الامتياز. خلي بالكوا بقى، لو أنا ما خدتش بالشروط دي وما انتبهتش إليها وعملت حاجات تجعلني أضل، فأنا ممكن أسيب الامتياز وأنزل مثلا جيد، أو أنزل حتى المقبول، أو أنزل لضعيف. انتبه بقى، أنا كده لم أهدى إلى الامتياز، وإنما هديت إلى ضعيف، وده ضلال. خلاص كده، ده ضلال. يبقى كلمة ضلال معناها إن أنا ببعد عن التارجت الإيجابي اللي عايزه. فكلمة ضلال دايما سلبي. حلو. وخلي بالك بقى، ايه ده؟ لا، ده مش دايما سلبي. ده لو انا النهاردة بدعو حاجة وما خدهاش فضليت عنها، ضل عنهم. يعني انا النهاردة ممكن ابقى هدفي شيء وهدفي حسن وابعد عنه، ده ايجابي ولا سلبي؟ يبقى الضلال سلبي ولا ايجابي؟ سلبي. لكن ينفع يبقى انا عايز اعمل حاجة سيئة واعمل حاجة وحشة فابعد عنها يبقى اسمها ضلال؟ لا. عشان كده مصطلح ضلال معناه ان انا بطلع من التراك او بطلع من المسار. بالمناسبة هضيف مصطلحين كمان في اللايف، معنى صراط ومعنى سبيل، وايه الفرق بينهم لان معناهم خطير جدا. فانا هبعد وهضل عن الهدف اللي انا عايزه. الناس بقى اللي بتضل الذين ضل سعيهم في الحياة الدنيا وهم يحسبون أنهم يحسنون صنعا. يعني إيه الكلام ده؟ يعني هو عمال يسعى وماشي في طريق ما، والطريق ده بيضل، يعني بيبعده عن أو بلاش 27 اللي في منهم سلبي، نقدر نقول عن 24 أو 25 نقطة هداية إيجابية.
فهو عمال يضل عنهم ومش واخد باله إن بيضل عنهم، وفي التوقيت ده هو عمال يضيع ويضل ومفكر إنه بيحسن صنعه، وده هنتكلم عنه بالتفصيل إن شاء الله. ومهم لما تبقى عارف النقاط اللي هي أصلا أنواع الهداية، هتقدر تشوف أنت فعلا يعني بالورقة والقلم بنقاط كده أنت فعلا بتوصل لها ولا لأ. يعني لو أنت مش بتوصل لهم حتما أنت في ضلال، حتى وإن كنت تحسب أنك تحسن صنعا. حلو، فنتكلم عن ده بالتفصيل إن شاء الله. خلينا الأول، عشان أنا بحب دايما أنظف قبل ما أسس. زي أي حد عايز يعمل بناء عظيم بينظف السيء الأول، أو بيحفر ويوسع وينظف. حد عاوز يجدد مثلا الألوان بتاعت الغرفة أو المكان ده، بينظف ويشيل القشر القديم ويمحر كويس ويبدأ يدهن تاني. فأنا بحب أنظف في الأول عشان أبني البناء اللي إن شاء الله أنا شايفه رائع. بس نقطة مهمة جدا كمان، إن الحلقة فيها بعض الصدمات، ويمكن فيها صدمة أنا بعتبرها قنبلة ذرية، فهعدي عليها بسرعة، مش هينفع أوضحها دلوقتي. اللي عندهم أو أولي الألباب هيدركوها ويتتبعوها، يبدأوا هم يبحثوا وراها إن شاء الله الرحمن، هيوصلوا لها، لأنها مهمة جدا جدا جدا، بس مش هينفع في هذا الوقت إن أنا أتكلم فيها، ربما فيما بعد إن شاء الله. وهتلاقيني كمان أحيانا عشان موضوع الهداية مهم، فبيكون في ارتباطات في بعض الآيات ماسكين ورا بعض، فممكن تلاقيني عشان أوصل لك الفكرة مهم أجيب السياق كامل بتاع الآية، فجيب الآيات متسلسلة ورا بعضها. ممكن يبقوا 7 آيات، 6 آيات، 5 آيات، 10 آيات سريعا كده، بحيث تبقى الرؤية كلها بحسب السياق بتاعها كامل، فتبقى واضحة بالنسبة لك إن شاء الله. حاجة مهمة كمان، أنا عارف قناعة قالوها زمان وأنا قلتها كتير مؤخرا، إياك توعد وأنت مستمتع أو أنت سعيد. وأنا يمكن العيب ده فيا، لما بكون سعيد وفعلا في طاقة إيجابية جميلة بوعد، وأحيانا ببقى من قلبي شايف إن أنا هعمله خلال مثلا الشهرين الجايين أو 3 شهور الجايين، ولكن أنا بعترف بخطأ بعمله، ما قعدتلوش حطيت له الخطة بتاعته الصح اللي تتعمل. وأنا يمكن من الناس اللي بيحبوا الإحسان أو بيحبوا الإتقان، فما بعرفش أعمل الحاجة لما تكون محسنة أو متقنة قوي عشان تطلع بالصورة. لأن أنا عن نفسي دايما أي نية لأي فيديو بعمله، أنا نيتي إنه يدوم ويفضل مستمر خلاص، والفايل ده يطلع بأحسن صورة عشان أسيبه بقى وأمسك فايل تاني. وخصوصا مثلا في السيكولوجيات أو في الحاجات المهمة، فبعض الحاجات مثلا زي سيكولوجية القرآن، أنا حصل ظرف في النص وللأسف لم أستطع تكميله، فإن شاء الله الرحمن أنا هكمله. يمكن مع التراكم الضغوط اللي حصلت، وعمال بقى أوفق الآن وأعدل الحاجات اللي كنت ملتزم بيها وتأخرت، فأنا مأخره شوية. إن شاء الله بإذن الله هعمله، بس لسه ما حددتلوش ميعاد. الحاجات اللي أنا وعدها أنا بس هحل نفسي من الوقت بتاعها، عشان بس أي حاجة كنت وعدها ومحدد لها ميعاد، زي مثلا موضوع برنامج رمضان اللي كنت عايز اتكلم فيه السنه دي، ما لحقتش خالص اعمله، وده مهم يتعمل باتقان جدا وتصوير صح واعداد صح، فده هاجله، مش هينفع يتعمل رمضان السنه دي. بعض الناس كنت وعدهم ان انا هتكلم عن سيكولوجيه الصلاه في رمضان ده. برضو الموضوع مهم قوي ومحتاج مني، بس انا يمكن مجهز 80% من معلوماته، ولكن محتاج بس اقعد اعمل بعض المراجعات كده والتنقيح عشان اطلعها. برضو معرفش، ربما اطلعها رمضان ده، ربما لا، لسه برضو مش عارف. هيتعمل، يبقى انا بحل نفسي من التايم، من الوقت، ولكن ان شاء الله هيتعمل باذن الله. انا حاليا بس في مرحله ترتيب الاوراق تاني، وان شاء الله استغل رمضان ده في اني ارتب الاوراق اكتر واسرع باذن الله. فانا هشوف ان شاء الله مثلا الاسبوع الجاي او ال10 ايام الجايين دول عملت ايه في المتراكمات اللي عندي، مشيت كويس والحمد لله حققتها، لان في حاجات كتير من المتراكمات محتاجه تتسجل، وانا لسه صوتي يعني مش بالصوره اللي انا عايزها. سأرى ان شاء الله وهكملها. يبقى بكرر تاني، انا بحل نفسي من التايم، زي برضو الفايل بتاع الاستغفار، كذا حاجه كنت وعد الناس بيها ان شاء الله هعملها باذن الله، هعملها باتقان. بس لما تتعمل انت نفسك هتقول يعني شكرا لله انها اتعملت دلوقتي عشان تبقى متقنه كده. وفي نفس الوقت انا بعتبر التاخير اللي حصل ده يعني تكسير
لارتباط الناس بيا، ما ترتبطش بيا، ما ترتبطش بشخص. ابدأ انت دور، ابدأ اجتهد، ابدأ ابحث، ابدأ دور. ويا سلام هتبقى فرحتك فرحة لما تلاقي، لما ننزله تقول ده تصدق ده ماشي مع اللي كنت بفكر فيه، تحس بسعادة وروعة كده. هتبدأ، انا يمكن نيتي قدام ربنا سبحانه وتعالى ان انا بكسر ارتباطات الناس بالاشخاص عشان تفضل دايما في بينك وبين الله حبل موصول كده، وتبقى دايما متصل، وربنا يلهمك ويهديك الوعي والافكار اللي تلهمك باذن الله، فتبقى في يوم من الايام ما عدتش محتاج انك تبقى معتمد على حد. فلو ما قالكش المعلومه تبقى كانك ضايع، لا، انت تبدا تسمع بقى من الاخرين بعد كده وتفكر، فتطور نفسك اكتر واكتر، وتبقى بعيد عن هذه الارتباطات اللي بعض الناس بيرتبطوها بالاخرين. طيب، هنتكلم دلوقتي في اول جزء من اللايف عن اسباب عدم الهدايه، الضلال. وانا مش ناوي الفايل ده يطول عشان بس انا ما جهدتش صوتي اكتر، لكن لو لقيته طول احتمال اخليه نسختين، او قصدي فايلين باذن الله. هقرر في الاخر عشان ادي بس لكل نقطه حقها. اسباب عدم الهدايه اللي هي الضلال. ايه اللي بيخلي الانسان يضل فيبعد في حياته وهو مش واخد باله وهو مش منتبه، واحيانا بعضهم بيظن أنه يحسن صنعا. 1، البعد عن ملة إبراهيم والعيش إما هودا أو نصارى. ودي حتى من ضمن الصدمات بتاعت حلقة النهاردة، إن بعض الناس بيفكروا، وده زي ما قلت لكم بشرح معنا الملة ومعنا الدين، بيفكروا إن هودا أو نصارى دي ديانات، ولكن عند ربنا سبحانه وتعالى واللي هيرجع للقرآن هيلاقي كل الرسل مسلمين، موسى، عيسى، محمد، بسم الله الرحمن الرحيم، كل الأنبياء، إبراهيم، كل الأنبياء، إسماعيل، إسحاق، يعقوب، الأسباط، الأنبياء كلهم ونحن له مسلمون. فالدين من أول ما خلق الله سبحانه وتعالى البشر إلى آخر يوم على الأرض هو الإسلام. والإسلام مش شكل كده معين بمعايير معينة اسمه إسلام، لا، الإسلام جاي من التسليم، أسلمت وجهي لله، وليها طبعا شروط وبنود، ولكن هذا الدين هو الإسلام. حلو كده؟ ركز معايا بقى. كل مرحلة وعي، لأن احنا وعينا عمال يتطور منذ نزلنا على الأرض إلى الآن، الوعي عمال يرتقي ويرتقي ويرتقي ويعلى. فبحسب كل مرحلة وعي ربنا سبحانه وتعالى بيرسل رسول بتشريع، والتشريع ده من الإسلام، كأنه بياخد جزء كده أو حتة أو نقدر نسميها طريقة للإسلام بتاعت مثلا إبراهيم، وطريقة للإسلام بتاعت مثلا إسماعيل، وطريقة للإسلام بتاعت يعقوب، بتاعت موسى. عشان كده ربنا قال لكل منهم شرعة ومنهجا، فهم بيحط لهم شرعة ومنهج، تشريع ومنهج. فالمختلف ما بين الرسل اسمه التشريع. يبقى التشريع اللي موجود مع كل رسول للدين اللي اسمه الإسلام، ففي شريعة موسى، وفي شريعة عيسى، وشريعة محمد. كل اللي بيتبع ده وبيتبع ده وبيتبع ده عند ربنا اسمهم مسلمين. فخطأ فأخطأ وبعد عن الطريق اللي بيسمي اللي ماشي بالتشريعات للرسل دي كفار أو غير مسلمين. حلو كده؟ وهنعرف هنتكلم في كلمة كفار لأن معناها خطير في القرآن. وللأسف في ناس كتير من اللي بيتهموا الآخرين بالكفار هم ممكن يكونوا من غير ما ياخدوا بالهم بألفاظ القرآن كفار ومش منتبه. بس مهم تعرفوها. الحلقة دي بأكد مهمة قوي، قد يكون فيها صدمات للبعض. لو لقيت نفسك حاسس انك عايز تبكي او في خنقه جواك وعايز تبكي، سيب نفسك خالص، لان بعض الناس لما المعلومات دي بينتبهوا ليها بيحصل بكاء تنفيس عشان يراجع ويعيد حساباته بعد الزلزله اللي بتحصل له من المعلومات وقوتها ان شاء الله. يبقى اللي بيحصل ايه بقى؟ قلنا كل رسول المنهج الصح اسمه تشريع او منهج، وكلهم على دين اسمه الاسلام. في بقى مله، المله دي هي نقدر نسميها التفاصيل او الشكل، نقدر نسميها البناء النفسي انجاز التعبير للي انت بتعمله. يعني ايه الكلام ده؟ يعني واحد مثلا بياخد معلومات جايه له من الكتاب
ورسول، ايا كان هو مين بقى، موسى، عيسى، محمد، ايا كان، ولكنه بيبدأ، انتبه كده، يجبر ويقهر الناس على تطبيق المعلومات، ويبدأ يتكتك عشان يجبرهم ويضغط عليهم ان هم يطبقوا غصب عنهم كده. بيتبع ملة غير ملة إبراهيم. ملة إبراهيم هي الحنيفية، ملة إبراهيم هي الحرية، التفكر. ملة إبراهيم هي إن أنا برجع للفطرة وكسر أي معلومة ممكن تكون جيالي من أي حد، وأفكر فيها تاني وأقارن وأعمل عقلي وأسأل ربي الهداية لكي أهدى. قد أهدى إلى شيء كان بيعمله أو كان بيعمل أو عكس اللي كان بيعمله مثلا جدي وجدتي، أبويا وأمي، أو الكلام ده. فاللي بيحصل ايه؟ ملة ابراهيم هي اللي بتخليك تفكر فدايما توصل للصح. الملة عارف اليهود اللي بيبدأ يضغط او يجبر، ده بتلاقيه بيتبع معلومة معينة جايه له من اباء واجداده، وعمال يستخدم القوة ويستخدم السيطرة ويستخدم نقدر نسميها التخويف او الترعيب لإجبارك على فعل شيء. يستخدم التكتكة بمكر عشان يخليك تعملها غصب عنك. زي مثلا، ركز معايا كده، بعض الناس ممكن يبقى عاوز يضغط حد من ولاده أو يضغط زوجته مثلا على زوجته انها تعمل حاجة، يبدأ يتكتك ازاي يخليها ما تشتغلش. ده شغل اليهود بقى، بيستخدم ملة الذين هادوا، اليهود، خلاص، عشان يطبق معلومات معينة ويخليه بقى مزنوق ومخنوق وما فيش قدامه الا ده. فيبدأ مثلا يسحب منهم الفلوس ويخليهم ما يشتغلوش، ولو عايزين يشتغلوا يمنعهم، بحيث يفضلوا دايما معتمدين عليه. فبعد كده الكلمة اللي هيقولها تتسمع، ولو ما اتسمعتش يمنع الفلوس. ده الذين هادوا. الملة دي اسمها ملة الذين هادوا، موجودة في كل الديانات أو موجودة في كل التشريعات عشان نكون دقيقين. خلاص. الملة التانية النصارى، اللي هو تلاقيه ماشي عمال ينصر حاجات كده ويتكلم عنها، ولو جيت تقول له انت بتنصر فلان تعرفه، لا ما يعرفوش. يعني هو سمع حد بيتكلم عنه فعمال يتكلم عنه، وعمال يتكلم عنه كلام رائع لانه سمع ناس بيتكلموا عنه كلام رائع، لكنه هو ما قعدش يعرف. يعني مثلا انا اعتذر ان هقول اسماء لبعض العلماء الافاضل السابقين، ولكن المقصود بيها بعض الناس بيعملوا كده معاهم. ففي مثلا الامام الشافعي، ممكن مثلا نقول ابن تيمية، ممكن مثلا نقول الحسن البصري. ركزوا في دقة اللي هقوله. الحسن البصري جه واحد من العلماء الكبار أما قايل الحسن البصري ده كان علامة، ده كان رائع. فطالب عنده بيسمعه فسمع، فبدأ يحس ان الحسن البصري ده رائع، فياخد الكلام من غير ما يتبين. ثم بعد كده طلع هو كمان يقول لعيلته واهله ده الحسن البصري ده رائع، يقوم التاني ينصره. فتلاقيه بعد كده يجي مثلا معلومة، يوم حد جاي يقول يا جماعة ده الحسن البصري ده أخطأ. ازاي ده الحسن البصري؟ انت مين؟ انت فين؟ والحسن البصري فين؟ بينصر وخلاص. طب انت تعرفه؟ انت بنفسك قعدت تقرأ الكتب بتاعته، فانت من روعة الكلام والإبداع اللي بيقوله قلت الله عليك. فانت اللي اكتشفت بحنيفية ولا بالنصارى، بملة النصارى، انك عمال تنصر ما ينصره السابقون. فاللي بيحصل الآن في الأمة اللي احنا عايشين فيها، هتلاقي في بعض الناس بيتكتكوا للإجبار، بيتكتكوا للإكراه، ده ملة اليهود. وبعض الناس بينصروا أي معلومات وأي حد بيتشهر وأي حد بيتكتب له كتب شاف السابقين بيمجدوا فيه، فيبدأ ينصرهم معايا. يعني مثلا تلاقي بعض الناس يقول لك ايه ده موجود في البخاري، هو انت قريته؟ لا. طب انت فتحت الكتاب وقعدت تتبين؟ لا. على فكرة لو انت قعدت تتبين وانت اللي قعدت تقرأ وشفت وقلت لا بسم الله ما شاء الله ده رائع، وانت اللي بتقول بحنيفية، يعني ده بعد تفكرك انت ووعيك، هقولك ماشي اوكي. لكن انت بتقولها بوعي النصارى اللي هو خدها عن حد عن حد عن حد فبيردد وبينصر وخلاص. لا. اذكر مرة في الحتة دي حصل موقف معايا زمان،
لما بدات بقى اكسر في بعض المعلومات الغلط في الموروث الخاطئ، لان موروثنا فيه ايجابي وفيه سلبي، والبعض الناس المعلومات اللي بتتقدم باسم الدين وهي لا تمت للدين بصله. فكنت بتكلم في الجزئيه بتاعت الابتلاء، لان كان في موروثنا في التوقيت ده 2010. يعني اقول لكم معلومه دلوقتي بقت عادي، زمان انا اتهاجمت واتحاربت عشانها بقوه. كنت بقول نحن خلقنا لكي نستمتع، فقام حد قال استغفر الله العظيم يا رب، قلت له بس ايه في ايه اهدى. وبعدين قلت له بص، المتعه اللي عندي غير المتعه اللي عندك انت، الله اعلم تستغفر عن ايه. انا عندي المتعه متعه جميله، مش زي المتعه الوحشه اللي في دماغي يعني. ف فاتكلمت بعدها عن الابتلاء، وقلت يا جماعه بعض الناس للاسف فهموا ان الابتلاء سلبي، مع ان برضه الابتلاء في القران محايد، وبلوناهم بالحسنات والسيئات، فالاثنين ابتلاء، يعني هو يمشي الاثنين، مش معناه سلبي خالص. وبالتالي ليه بتاخدوا المعاني بقى لما ربنا يحب حد يبتليه معناها يبتليه بمشاكل؟ واتكلمت عن كلمة كبد، ان كبد معناها مش مشقة ولا تعب خالص، وبينت ان في علماء كتير قالوا ان كبد معناها مستقيما واقفا في شكل جميل، وحتى الشمس في كبد السماء معناها في المنطقة المثلى يعني. فبالتالي كبد، عشان كده ولقد خلقنا الانسان في كبد ايحسب الا يقدر عليه احد الا نجعل له عينين ولسانا وشفتين، بيوصف الكبد معايا وبيوصف عملية الخلق. الانسان مخلوق في كبد، وبالتالي قلت ان كبد مش لازم يكون معناها سلبي. ليه خدتوه سلبي مع ان في علماء قايلين الاثنين؟ اشمعنى خدنا السلبي؟ و30% بس من العلماء هم اللي قايلين ان هي سلبي، واكتر من 70 قالوا المعنى المحايد او الايجابي. المهم قام طلع واحد قايل بس ابن كثير قال يا عم بس بالراحه، ابن كثير قال، وعمال بقى بالراحه بس، هو كده بحسب التعريف اللي بقوله عمال ينصر كلام فلان لانه هو مضخم في عقله. فقمت قايل له بس بالراحه كده، اهدى بس معلش ممكن يعني. انا حاولت اهديه، بدا يقوم بيعمل قلق في المحاضره. فانا لما حد بيتجاوز القواعد ويعمل قلق من غير ما حتى يستاذن قبل ما يتكلم، لان احنا مجموعه كبيره، فلازم بقوم عامل خبطه كده عشان يقف يا يطلع من القاعه او يمشي. احيانا ممكن اوصل لمرحله ان انا اطرد، يمكن مرتين في حياتي حصلوا ان انا طردت حد وخرجته من محاضره موجوده يعني. المهم ركزوا معايا كده. قمت ساله سؤال بالراحه كده، هو اسمه ابن كثير، انت بتقول اهو ومحموق قوي بتنصر معايا، انت عارف اسمه هو ايه؟ يعني ابن كثير فابوه اللي اسمه كثير، هو بقى اسمه ايه؟ قام ساكت. قمت قايل له طب كانت دراسته ايه؟ طب ايه مجموعه الكتب اللي هو عملها اللي خلتك تبقى انت بقوه قايم كده؟ قال لي تفسير ابن كثير. قلت له ماشي حلو، ما ده اللي مشهور، ده اللي انت سمعته حتى من الناس، ممكن يبقى انت ولا سمعته ولا شفته في كتابك ولا انت حتى جبته، لكن انت قعدت تشوف مثلا الترجمه بتاعت العالم. كلمه ترجمه في التراث معناها زي ويكيبيديا عن الشخص، يعني بيحكي لك تفصيل ترجمته بترجمه لك، معناها يحكي لك هو مين ونشأ امتى وابوه كان ايه وامه كان ايه وعيلته كانت ايه وبيدرس ايه وايه اللي حصل له والف كذا ولما الف كذا، اسمها ترجمه فلان. المهم فانت قريت ترجمته او عرفته؟ سكت ما يعرفش. قمت قايل لهم انتبه بقى، لان ده كده سلوكيات النصارى، دي مله النصارى، بينصر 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 وخلاص. خدوا المفاجاه بقى، عشان كده ربنا بيقول ايه؟ ولن ترضى عنك اليهود ولا النصارى حتى تتبع ملتهم. هو عايزك تطبق وخلاص من غير ما تفكر، ده اليهود. وعايزك تنصر لان تبقى انت شايفه علامه عليم ما يغلطش، ده النصارى. النصارى لو انا طلعت بتكلم على عالم وقلت اخطات يسميه بيطعن في فلان، ده النصارى. هو مش عايزك تقول عليه غلط، هو نصارى هو زي الفل 100% زي الفل، اوعى تقول غلطان، انت مين انت جنبه؟ فتلاقي النصارى يقول لك ايه، انا هاجي ايه جنب فلان، ده احنا جزمه قدامه، ده انا لا اسوى نعاله، بيقولوا دايما كتير، ده اسمه نصارى، بيضخموا يضخموا يضخموا يضخموا. والمله دي مش الدين. حلو كده، مله ابراهيم غير ده خالص. اليهود لا اجبرك وما تفكر، انت هتفكر اسمع كلام ونفذ، اوعى تفكر هتروح في داهيه، ده اليهود. فاللي بيتبع مله اليهود اللي عايز يجبر، واللي بيتبع مله النصارى عايز ينصر وخلاص، مش هيرضوا عنك لو هتفكر. لو هتقول طب انا معترض على رأي فلان ممكن يبقى كذا، يا عم انت هتفكر. فتلاقي اليهود عايز يجبرك، وتلاقيه بيهاجم، وتلاقيه بيزعق، وتلاقيه ممكن يأذيك، وممكن يطلع يفضحك، وممكن يطلع يشوه سمعتك، ده منهج اليهود. النصارى تلاقيه بيضحك عليك ويقول لك والله انت رحت في داهيه، يا عم انت بالهبل اللي انت عمال تعمله ده، يا عم. وعمال ممكن يكون بيسخر، ممكن يكون
بيحاول يبين لك ان العلماء وهم اللي كذا، ويقول لك ده ما بيغلطوش، ويبين لك انك لازم تسمع كلامهم بس بنية نصارى، مش ما فيهاش اجبار، ما فيهاش ضغط عليك بيأذيك مثلا، ما فيهاش تخويف، ما فيهاش رعب. فانتبهوا من الحتتين دول. عشان كده ربنا قال في القرآن ايه بقى؟ ولن ترضى عنك اليهود ولا النصارى حتى تتبع ملتهم، تمشي زيهم. فهمتوا قصدي؟ وآية تانية: وقالوا كونوا هودا أو نصارى تهتدوا. ربنا بيقول لأ بقى، مش ده اللي بيهدي، بل ملة إبراهيم حنيفا وما كان من المشركين. عشان كده كلمة الشرك معانا في الهداية مهمة جدا النهاردة. فهمت أقصد إيه؟ ملة إبراهيم اللي هو إيه؟ أسمع من فلان رائع محترم، ولكن كل يؤخذ منه ويرد. على فكرة اليهود والنصارى بيتجننوا من الكلمة دي. أول ما تقول لحد كل يؤخذ، يقول لك هو انت يا ابو في زي الزباله، انت يا اللي لسه ما طلعتش من البيضه بيتجننوا. عشان كده مش هيرضوا عنك. اول ما تعمل ابراهيم اللي هو افكر وارجع لكتاب ربي وتبين من ده وتبين من ده، مع الاحترام للجميع، بينرفزهم بيجننهم. فهم مش هيرضوا عنك الا لما تتبع هذه المله. يبقى اول حاجه بتسبب الضلال هو انك تكون متبع مله ابراهيم، ملة قصدي اليهود أو ملة النصارى. وخلي بالكم أتباع عيسى فيهم يهود ونصارى ومسلمين، أتباع موسى فيهم يهود ونصارى ومسلمين. أنا شفت بنفسي أتباع لسيدنا عيسى في أمريكا وفي أوروبا، عارفين أنه هو رسول وبيعملوا بالإنجيل اللي ربنا أنزله بالتعليم الحق اللي كلها موجودة في كتاب ربنا سبحانه وتعالى، عارفين إن في آخرة، في يوم آخر، وعارفين إن أنا ما أذيش حد، المحرمات كلها واضحة، ما بيشربش خمر، ما بيزنيش، كلهم ماشيين بالسيستم اللي سيدنا عيسى جاء به. دول عند ربنا اسمهم مسلمين، حتى وإن سميناهم الآن مسيحيين، عند الله اسمهم مسلمين. وصل كده؟ فكل من يتبع الرسل بالمنهج اللي جاله اسمه مسلم. فما تدخلش في او ما فانتبه من الحته دي وما تبقاش من الطيارين التانيين او الملتين التانيين. فهعيد الجمله تاني: اذا كنت من يتبع المله الاولى وعايز تجبر على الراي بتاعك، ولو شفت حد مخالف رايك تلاقي نفسك متجنن ومتضايق وعمال تبقى عايز تضغط عليه، انت مله يهود الان. ولو انت عمال تنصر فلان، ولو حد جه قال راي مخالف راي الشيخ فلاني مثلا او كذا، انت ازاي وازاي فلان الفلاني ده انت، وهتلاقي نفسك عمال تضخم في حد معين، اذا ده مله النصارى. مله ابراهيم كل البشر هم بشر، كل يؤخذ منه ويرد، ايا كان درجته، ايا كان حد بيضخمه سماه بقى العلامه، سماه الامام، سماه كذا، بيحطوا مسميات كتير جدا، سماه الحاخام، سماه القسيس، سماه البابا، سماه الشيخ، ايا كان. كل ما مسميات دي كلها هي لعب في الدماغ لتأسيس للملتين دول. لكن ملة إبراهيم أنا هقف قدام ربنا لوحدي، وكل آتيه يوم القيامة فردا، وأنا هتحاسب لوحدي، ومحدش هيجي جادل عني يوم القيامة، وما ينفعش قدام ربنا أقول هم اللي قالوا لي، فدي مسؤوليتي، وقفوهم إنهم مسؤولون. فأنا بس هسمع القول من كل القول واتبع احسنه. واتبع احسنه معناه اللي انا بوعي شفته حسن، بحسب وعي، وربنا ادرى انت فعلا خدت الحسن ولا خدت الهوى. ودي هنقولها بعد شويه. هتاخد اللي من وجهه نظرك الحسن وانت شايفه هو ده الحسن بوعيك الحالي صادق مع ربنا، هتهدى ان شاء الله. وصلت؟ لكن ماشي كده بقى مش عايز افكر، اسيبهم هم اللي يفكروا، اصل هم اللي فاهمين وهم اللي كذا، ويتقال معلومه كده غريبه ارميها او علقها في رقبه عالم تخرج منها سالم، دي مصيبه سودة. ده من اسباب الضلال، فانتبه. يبقى ده اول سبب. تاني سبب الظلم، ان انت تظلم ناس. خلي بالكم الظلم في منه نوعين: ظلم للذات، ظلم للنفس، وده بقى اللي بنسميه في علم النفس التأنيب وجلد الذات، ان انا باجي على نفسي، ده ظلم، ده بيضل على طول. يعني اصلا الحالة دي انك تكون بتأنب، بتيجي على نفسك، ما بتعرفش تقول لا عشان مكسوف، عشان محرج فضاغط نفسك، بتعمل حاجات اضطرار عشان مش عايز حد يقولك كلمة وحشة. الحتة دي اسمها ظلم النفس. والظلم جاي من الظلام اللي هي الطاقة اللي بنسميها الآن في الطاقة السلبية، يعني الطاقة المظلمة بتأثر في القلب عندك فتعمي فتضل، ما تخليش الصور واضحة، ما يحصلش كلير أو كليرنس، بتبقاش الرؤية واضحة فيها شفافية.
حلو كده. يبقى ده اول نوع من الظلم، ان انا اظلم نفسي. وخلي بالك ظلم النفس فيه شقين برضو، ان انا بأنب او ان انا بلوم او ان انا باجي على نفسي، وان انا بحط على نفسي احكام سيئة. انا العاصي بقى وعبدك العاصي يا ربي، واقعد احط احكام سيئة على نفسي ان انا الضايع، انا لا. معايا؟ النقطة المهمة ان انا ما صنفش نفسي تصنيفات سيئة باحكام سيئة، ولكن اعترف بالخطأ. اعترف لو انا مثلا لو كنت الفترة اللي فاتت بظلم نفسي اقول لا اله الا انت سبحانك اني كنت من الظالمين. كنت خلاص، انا فقت الان، مش انا ظالم، لا، انا كنت وفقت الان والحمد لله بخرج منها. فانا بعترف باخطائي وبطلع منها. فده نقطة مهمة جدا من اول شق من الظلم. فاللي عايش الظلم مع الناس، مع الذات ومع نفسه وفي التأنيب واللوم، بيضل وهو مش واخد باله وبيضيع وهو مش واخد باله. وعشان كده حتى خدوا المفاجأة دي، اللي بيعمل تأنيب واللي بيعمل لوم لنفسه وبيأنب نفسه وبيعيش الألم، ولما يغلط يبقى بيولع في نفسه، ده الشيطان هو اللي بيعمل كده على فكرة. ده بيبقى بالمعنى النفسي في علم النفس ما عندوش ثقة. خلاص، الثقة ضايعة. اللي هو شايف نفسه ولا حاجة، شايف نفسه دايما تافه، شايف نفسه دايما ما اقدرش، مش هقدر، مش هينفع اعملها، لا مستحيل، لا صعبة قوي، لا معقول اوصل لدي. فمحقر نفسه دايما، مدني نفسه. اللي بيدني نفسه مش هيعرف يبقى زي رقم واحد يوصل لملة ابراهيم. عشان كده ربنا حتى قال في القرآن: ومن يرغب عن يعني يبعد عن، يعني ومن يرغب عن ملة ابراهيم الا من سفه نفسه. هو شايف نفسه ولا حاجة، انا اجي مين جنب دول؟ فاللي بيسفه نفسه ده بيظلمها، مستحيل يوصل للهدى، لانه مش هيعرف يمسك ملة ابراهيم، مش هيعرف يشغل عقله ويفكر، لانه معقولة يكونوا كلهم غلط وانا الصح؟ فيبقى سافه نفسه، هيهدى ازاي وهيوصل للايجابي ازاي؟ وخلي بالكم الموضوع مش في الدين بس، ده في كل المعلومات. يعني في مرة طالب، انا مش فاكر اسمه دلوقتي، كان بيتقال ان المعلومة دي كل علماء الرياضيات بيقولوا انها مستحيلة الحل، مستحيلة الحل. فكان طلاب كتير علماء الرياضيات بيقولوا مستحيل الحل، انا اللي هحلها يعني؟ فسافه نفسها برضه ما فكرش. لغايه ما كي واحد ما بيظلمش نفسه، مقدر نفسه قدرها اللي ربنا حاطته له، واعي. ركزوا معايا بقى، بيتبع مله ابراهيم حنيفا، اللي هو حتى العلماء لما قالوا كده ما ممكن يكون غلطان، انا هجرب واشوف فعلا هي مستحيله الحل ولا لا. انا بتكلم عن الرياضيات دلوقتي، على كل جوانب الحياه، مش في الدين بس. معايا؟ لما قعد يفكر ويحلها، حلها وبقى عالم كبير. انا بس ناسي اسمه، اللي عارف هيعرف اسمه، يا ريت تكتب لي اسمه في التعليقات، اللي عارف قصته او عارف اسمه، اللي في المنهج العلمي او الرياضيين بالذات يبقوا عارفينه، لانه بقى عالم مشهور قوي، انا بس اسمه مش حاضرني الان. وبقى عالم رائع. شوف، هدى او هدي لانه بس اتبع مله ابراهيم، اللي هو مش عشان قالوا لي كده يبقى خلاص، مش عشان اينشتاين قال كده يبقى ما فكرش، مش عشان كذا لا ما فكر. مين قال كده؟ انا مله ابراهيم. فهتلاقي حتى في اي مجال، فيزيائي، كيميائي، رياضيات، حتى العلم اللي في الكمبيوتر والكاميرات والكلام ده كله، لو شركه معينه قالت مستحيل كذا، مجرب يمكن الاقي حاجه تانية. وبالتالي مله ابراهيم مله حياه، مله ان انا عايش في الكون اهدى للايجابيات على طول لما اشغل عقلي وافكر واجرب وتست او اختبر المقولات اللي قالها السابقين. ربما تكون صحيحه، ربما تكون فيها جانب تاني، وده لا ينتقص منهم بشيء. مش اللي بيقول لك هتطعنهم، لا، انت مش ماسك سكينه، مالكش دعوه بيهم، لانهم ما شاء الله مجهزين بقى المسميات، تطعن ومش تطعن والكلام اللي انت عارفه ده. طيب، يبقى اول شق هو الظلم للنفس. تاني شق الظلم للآخرين، اللي أنا بكررها لكم 500 ألف مرة، الأحكام. أول ما تحط أحكام على حد، أنا شفت بنفسي والله العظيم في ناس واخدين عندي في الأكاديمية كل الكورسات ومش عارف يستفيد، ولما بيجي لي جلسات، يعني شوف، حتى بقول له شوف أنت خدت الكورسات كلها، دفعت فلوس وما استفدتش منها، وجاي دافع لي مبلغ وقدره في جلسة ومش عارف تطبق. ولما اجي ابص الهيستوري بتاعه، الاقيه حاطط حكم على بابا وحاطط حكم على ماما وحاطط حكم على فلان وفلان. اللي بيظلم ده مستحيل يهدى. فاللي عمال يظلم حتى سياسيا على فكره، والاعلام الان بيركز، بتظلم الرئيس الفلاني، الملك الفلاني، الحاكم الفلاني، عضو مجلس الشعب الفلاني، عضو مجلس الامه الفلاني، عضو مجلس الشيوخ الفلاني. انت عمال تظلم ليه؟ انت مين انت اصلا؟ قول الفعل ده انا مش عاجبه، مش عاجبني، الفعل ده بالنسبه لي خطأ، بالنسبه لي حرام، بالنسبه لي مصيبه. لكن الشخص مكرم من الله سبحانه وتعالى. فاللي بيقع في الظلم عمره ما بيهدى.
عشان كده تلاقوا التيارات اللي اتخذوا الدين وسيلة للوصول للحكم هم واقعين في الظلم، تلاقيهم دايما عمالين يتهموا الحكام بالظلم، فعمرهم ما بيهدوا. بصوا لهم كده هتلاقيهم في الدنيا متشردين متشحططين وموهومين بان ربنا ينصرهم في يوم من الايام. انت عمرك ما هتنصر الا لما توقف الظلم ده. والايات الجايه خطيره مذهله في الحته دي، نقطه رهيبه جدا. والله اشفق عليكم، وانا ممكن اكون قاسي شويه بس بقولها من كل قلبي، انا مشفق عليكم، لان في يوم من الايام كنت واحد من دول وانا مش فاهم ايام الثانوي ايام الجامعه، وكنا بنحط احكام على الناس وعلى السياسيين، كانت حياتي فيها لخبطه لغايه ما رجعت لكتاب ربنا وادركت كل قد ايه التحريف اللي حاصل والمصايب اللي حاصله بره. لما رجعت له ربنا هداني لاعلى مما كنت اتوقع من فضل الله سبحانه وتعالى. يبقى لو انت عمال تحط احكام على الاخرين انت مستحيل تكون عادل، انت ظالم مليار في المية. قول لي ليه؟ لانك بتحط حكم على فعل. يعني النهاردة ركز معايا كده، ركز معايا كده. النهاردة لو واحد جالي، انت شفتني واحد جاي مثلا بيشحت يقول لي لو سمحت اديني مبلغ، قمت قايل له امشي يا نصاب يا غبي، وقمت ضربه بالشلوت برجلي كده نهارته، اللي هو الآية اللي بتقول واما السائل فلا تنهر، انا عملت عكسها قدامك. فانت مشيت، شوف الحكم اللي انت هتحطه. خلاص كده انا عملتها في شخص، ولكن الشهر اللي بعديه 10 اشخاص تانيين لما جولي ابتسمت واديت لهم فلوس وندمت بيني وبين ربنا على اللي انا عملته في فلان ده. فانا عند ربنا عملت فعل سيء وندمت عليه، او حتى ما ندمتش، او كنت شايفه نصاب فعملت كده لان من وعي شايف انه نصاب، لان شفته بعد كده بينصب، ولا عرفت انه معاه موبايلات ولا كذا كذا، ايا كان انا عملت كده ليه، المهم عملت كذا وما تبتش. فده فعل. وبعدين فعل تاني ان في ناس من وجهة نظري شفتهم مستحقين فاديت لهم فلوس 10 ولا 20 واحد، فعلى مدى الشهر عند ربنا نهرت واحد واديت ل10، في الميزان عند ربنا ايه؟ عشان كده عند ربنا ونضع الموازين القسط ليوم القيامة فمن يعمل مثقال ذرة خيرا يرى ومن يعمل مثقال ذرة شرا يرى. فأي حكم انت هتحطه على أي مخلوق انت ظالم، لأنك بتحكم في الحتة اللي انت شايفها بس، في الوقت اللي انت شايفه بس. وانا بحكم شغلي في علم النفس ياما قعدت جلسات مع ناس لما تجيلي واحده تقول لي كلام سلبي على جوزها، ولا واحد بيقول كلام سلبي جدا على مراته، ده انا عايش معاها ومعاشرها، اقوم ساله سؤال واحد بس: طب هي بتعمل كده معاك انت بس ولا مع كل الناس؟ يقوم يفكر يلاقيها بتعمل حاجات احلى مع الناس كلها. اقول له شوف، اذا في موازين، ولكن لانك حطيت حكم فظلمت فلم تهدى حتى في العلاقه معاها. عشان كده خدوها قاعدة في العلاقات: إذا أنت حاطط حكم على حد في العلاقة لن تهدى للي أنت عايزه في العلاقة. يلا شفتوا بقى؟ الهداية ده مفهوم خطير جدا. الهداية انتقال من نقطة لنقطة. فأنتوا الآن في مشاكل في العلاقة أهو، لن تهدى إلى الروقان والحب والرومانسية والكلام الراقي الجميل في العلاقة إلا ما توقف الظلم، توقف الأحكام. يبقى ده رقم 2 لأسباب الضلال وبتمنع عن الهداية إنك توصل اللي أنت عايزه. رقم 3، وطبعا في الظلم ربنا قال في القرآن في كذا آية بقى: والله لا يهدي القوم الظالمين. انسى، اللي بيظلم مش هيهدى خالص. انت متخيل؟ لا يهدي القوم الظالمين، وانت حاطط لي احكام على حد او بتظلم، انتبه. دي نقطة خطيرة جدا جدا جدا، ولكن عشان اكون دقيق مش عايز اوقعكم فيها شوية، عشان بس هي تفصيلة دقيقة شوية في رسم القرآن. انا متكلم فيها بالتفصيل في كورس قوانين الاستحقاق في الأكاديمية، ان في ظالمون وفي ظالمين. الواو دايما في الداخل والياء في الخارج. فلما ربنا يقول لا يهدي القوم الظالمين مقصود بها على الآخرين، مش مقصود بها ظلم النفس، لأن لو ظلم النفس يبقى اسمك ظالمون في القرآن. بالواو تبقى لجوه، مضمون لجوه، المكسور ومفتوح دايما لبره. حلو كده؟ ليه تفصيله كده مش هدخلكم فيها دلوقتي. المهم انتبه لده، ويا سلام لو خدتها بالمعنى الاتنين بحيث توقف يبقى احسن لك بصوره كبيره. بس عشان الدقه، الظالمين معناها بينك وبين الاخرين، حط احكام عليهم وعمال تظلمهم. طبعا خلي بالكم، الاحكام ده بدايه الظلم. ممكن تكون ظلمه بقى في فلوس، ممكن تكون ظلمه في كلام بتقول عليه كلام وانت عارف من جوه في العمق ان هو مش عامله، ولا مثلا اولت له كلام هو ما قالوش. المهم الظلم، او حد النهارده مثلا، ودي حته خطيره جدا، عامل مثلا حاجه وانت سرقتها منه
اللي الناس بينزلوا بقى ملفات مكركه ولا كتب مسروقه PDF. على فكره PDF مش لازم يكون مسروق، ممكن تكون شاريه من الموقع بتاع صاحبه او من مواقع المعتمده زي بيع الكتب. لكن المجانيه والكلام ده كله 99% منه مسروق. فانت ظلمت اللي بياخد. انا زمان كنت عايش في الظلم ومش واخد بالي. يعني كنت عايش حياتي كلها على البرامج المكركه، وشغلي كان على البرامج المونتاج المسروقه او المنسوخه. فحياتي كلها جحيم، موجوده على باطل فهو باطل. ما كنتش فاهم انا هو انا ليه مش بهتدي، ليه بيدخل لي فلوس كتير ودايما مزنوق في الاخر، لا اهدى رغم اني بكسب كويس. ما كانش فيه هدايه عشان في ظلم بخست حق الناس. لما كسرت كل ده وبقيت حتى اي حاجه صغيره بدفع فلوسها بنيه الغنى وبنيه الحق، ربنا فتح عليا من اوسع ابوابه. فدي نقطه خطيره جدا، معنى ظلم كبير. بس انا بتكلم بنقاط سريعه كده عشان تبقى واعي للحته دي. فاللي بيعمل ده لن يهدى، ده فعل نهي في القران، لن يهدى، انسى. فانتبه عشان دي حته خطيره جدا. رقم 3، الكفر. والكفر في القران بصفه عامه، ركز معايا عشان دي حته خطيره قوي. انا هنا مش هتكلم على الكفر المخرج من المله، لا، انا هتكلم على الكفر اللي ممكن اكون انا وانت بنعمله واحنا مش واخدين بالنا. في ناس بيكفروا بايات الله، فممكن يبقى معنى كلمه كفر تبقى انت واقع فيها، فالايات بتحصل لك وانت مش واخد بالك. يعني لما ربنا يقول في القران ايه، وركزوا كويس قوي في الحته دي، افتؤمنون ببعض الكتاب وتكفرون ببعض. هو بيكلمنا احنا على فكره، بيكلم اللي معاهم الكتاب، خلاص كده مش بيكلم الناس تانية. افتؤمنون ببعض الكتاب، الناس التانية مش مؤمنين اصلا، بيعتبروه كلام كذب، بيقول لك الكتاب ده بشر اللي مؤلفه، هو اصلا مش مؤمن من عند الله. فهو بيكلم اللي عنده الكتاب ومؤمن، ولكنه بيؤمن بايات وبيكفر بايات تانية. خلاص. افتؤمنون ببعض الكتاب وتكفرون ببعض فما جزاء من يفعل ذلك منكم الا خزي في الحياة الدنيا. عشان كده إذا الآية في القرآن ما كانتش بتقول يكفر بالله تحديدا، ده الوحيد اللي مخرجة من الملة، خلاص، أو تطلعك تبعدك اللي هو إيه الضياع الكبير يعني معايا. إذا ما كانتش الآية بتقول يكفر بالله، خلاص كده، يبقى المقصود أي جانب من جوانب الكفر. الكفر بالملائكة، الكفر بالكتب، الكفر بالرسل، الكفر باليوم الآخر. أنت متخيل؟ وبالتالي نقطة مهمة جدا ان كلمة كافرون في القرآن لما تقال لوحدها تحتمل اي واحدة من دول. فانت راجع حساباتك، ايه اللي انت بتعمله. هقول لكم سر خطير من ضمن الحاجات اللي انا كنت ضايع بسببها وضال بسببها، ولما ادركتها ربنا عمل لي نقلة كبيرة في حياتي. انا كنت مؤمن لغاية سن 32 سنة ان لما ربنا يحب حد يبتليه بمشاكل ومصايب، ولما يجي لي مشاكل، ياه يبقى ربنا بيحبني، وانه بيبتليني الان وعمال يعني يعصرني عشان قال ايه يختبرني هعمل ايه. ده كذب على الله للاسف. لما رجعت للقران لقيت كل الكلام ده كذب على الله، ما انزل الله به من سلطان. ولقيتني بقى اكفر بايات في الكتاب، زي لما ربنا قال في القران الا قوم يونس لما امنوا فتحنا عليهم، وايه تانية ولو ان اهل القرى امنوا واتقوا لفتحنا عليهم بركات من السماء والارض ولكن كذبوا. اهو كذبت وكفرت بايات معينه فاخذناهم بما كانوا يكذبون او يكسبون. بس هربت الايه من دماغي معلش. فالنقطه المهمه ان في بعض الناس بيؤمنوا بايات وبيكفر بايات. طب هقول لكم قاعده نفسيه بقى، عايز تعرف، وانا خلي بالك انا بشخص لك مرض قلبي دلوقتي، مش قصدي احط عليك حكم عشان انبهك. يعني مش هقولك انت كافر، لا، انتبه. انت ممكن تكون الان بتعمل حاجات فيها ايمان، حاجات فيها كفر. فلما تعرف المعلومات دي كلها تنتبه ليها، فتبدا تحمي نفسك وتبدا يعني تطلع منها. الخطأ امتى؟ لما اجي لحد بعينه واقول ده كافر، ده كافر، ده خرج من المله، ده اللي بيعمله ده كفر، بيخرج ده مصيبه، ده خرج من المله، انا كده كفرته. لكن لما اقول لك دي اسمها كفر ودي اسمها ايمان، وانت تبص تلاقي ان اللي انت بتعمله كتير ده من الكفر، اوبا ربنا يستر، فانا الحمد لله انا انتبهت، يا رب لك الحمد، فهبدا اخد بالي وابدا اطور نفسي وابدا اتدرج للايجابي. يبقى انت كده انتبهت من التشخيص النفسي اللي بعمله لك الان. فانتبه كده لما تلاقي نفسك في مشكله وشايف ان الدنيا بايظه ومفيش امل ومفيش حل، ركز معايا بقى، وتحس ان الدنيا قفلت ومش عارف تعمل ايه فتكتئب، ما تزعلش مني، انت الان كافر بآية. انا في الحتة دي مش انت كشخص، كافر بالآية اللي بتقول ان مع العسر يسر.
انت مش واخد بالك. والله لو انت مؤمن بيها مستحيل يجي لك مشاعر سيئه، والله الذي لا اله الا هو. لو انت مؤمن ان مع العسر يسرا، وربنا حتى قال تاني في آية تانية سيجعل الله بعد عسر يسرا، لو انت مؤمن بالايتين دول بوضوح والله ما هتحس مشاعر سيئه. ده انت بالعكس كل ما تقفل هتقول هو موجود، طب هو فين للدرجه دي؟ معقول انا مش شايفه؟ يبقى انا عندي حاجه غلط. هترجع لنفسك وترجع لكتاب ربنا تاني وبص انت عامل ايه، وتقوم وترجع وتقوم لغايه ما تلاقيها. ده كده مؤمن. عشان كده في ناس كتير من اللي عايشين معانا الان لانه اتخذ القرآن مهجورا اصلا ما يعرفش ايه الايات اللي مكتوبه، ولما بيقرا بيختم بغبغه مش فاهم اساسا ولا عارف هو بيقرا ايه، وبالتالي بيكون هو بيكفر بايات الله ولكنه مش واخد باله. فهمت قصدي؟ فنقطه خطيره جدا جدا جدا. اقول لكم على سر، يمكن انا بقوله في كورس قوانين الاستحقاق لانه تقيل قوي، لكن هقولها الان. تجربة شخصية كانت بالنسبة لي عجيبة، بس الآية هطلعها الآن عشان أتأكد منها. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله. لما أدركت إن كل حاجة بتحصل في القرآن هي من عند ربنا بسببي أنا، لو خطأ بسببي ولو صح يبقى عشان أنا أتخذ بالأسباب الإيجابية، وبالتالي بدأت أقيم عشان أشوف لو الدنيا زي ما أنا عايز الحمد لله يبقى أنا ماشي صح، لكن لو بدأت تلخبط أو بدأت تضل يبقى أنا بعمل أخطاء فأرجع عليها تاني. فأنا في التوقيت ده أنا بحب جدا إن أنا أكوي، بستمتع بعملية كي الملابس يعني. وحتى في البيت متعرف عليه لفترة معينة إن أنا كنت حتى اللبس أنا اللي بكويه وبتمزج. عارفين معرفش هو إحساس ممتع وأنت بالمكوى كده. المكوى زمان يمكن دلوقتي بقى بخار، بس أنا دلوقتي بتكلم عن المكوى بتاعت زمان، إن أنا كنت أكوي كده أحط المكوى على الهدوم، فالهدوم مكسرة تعدي عليها ترجع مكوية ومفرودة. الإحساس ده كان بيعمل لي متعة غير طبيعية، فكان ممكن أقوم أشغل حاجة بحبها وأقعد أكوي بالساعة والاتنين ما أحسش بالوقت، بستمتع. يعني كان بالنسبة لي حالة ممتعة رهيبة. فكنت بطلع الهدوم بقى وأمسك بقى الياقة والكم وما بين الزراير، عارف أنت اللي بيكوي بإحسان ينقط بعض الناس، بستمتع كده. فكنت دايما بتلسع من المكوى بتلسع من المكوى. فجيت في مرة اللسعة بتوجع جدا، واللسعة عذاب، واللسعة حرق. قلت اما اجيب الايات بتاعت القرآن كده اشوف الحرق واللسعة ده اللي القرآن بيتكلم عنه ايه. فطلعت ايات كتير، كان من اخطر الايات بقى اللي كانت مفاجأة وهتصدمكم دلوقتي. الاية اللي بتقول ايه؟ ان الذين كفروا بآياتنا سوف نصليهم نارا كلما نضجت جلودهم بدلناهم جلودا غيرها ليذوقوا العذاب ان الله كان عزيزا حكيما. وده اللي كان بيحصل لي بالظبط، بتلسع والجلد بينضج ويفقبق ويفقفق والجلد يذوب ويتقشر ويقع ويطلع جلد تاني، واتلسع تاني وفي نفس المكان، واتعذب تاني واتألم ويفقفق ويطلع. ده معنى الآية، مش المعنى اللي حطوه بقى والفرن وبتاع المعاني هم بيحبوا في الموروث كده يعمل لك جحيم ويعمل لك فيلم هندي كده جميل. ربنا يهديهم يا رب. الآية بتتكلم على اللي بيحصل لنا دلوقتي في الدنيا معايا. احنا في الاخر مفيش جلد. المهم انت هتسيب جسمك هنا وهتطلع يا جميل، بس ما علينا. فالنقطة المهمة ايه؟ الآية بتتكلم على هنا. فأول ما أدركت إن سبب اللسع، ودي كانت من ضمن أقوى الحاجات اللي خلتني أقعد ماسك الكتاب من الجلدة للجلدة بورقة وقلم عشان أشوف أنا كافر بإيه، واكتشفت إني كافر بمصايب. كافر مش عايز أقول مصايب، يعني كافر بآيات واضحة زي الشمس، لأني كنت بتبع الموروث، ما كنتش ماشي حنيفا وبطلع بنفسي، لأن أنا داخل يوم القيامة. خلي بالكم، إذا أنت معلش أنا آسف، أنا الفايل ده في استطامات كتير بس تقبلها مني بصدر رحب وبحب والله. إذا أنت ما قعدتش تمسك كتاب ربنا دلوقتي وتعمل على الأقل التدبر البسيط اللي أنا قلته لكم في الفايل بتاع زمان من 5 سنين، اللي هو طلع العقوبات وطلع النواهي وطلع الأوامر والكنوز، وعمل دفتر اسمه سمعنا وأطعنا، بحيث تبقى على الأقل عارف النواهي وعارف الأوامر، وعارف أنت في حاجات ما بتعملهاش ولا لأ، وإيه اللي بتعمله. على الأقل أنت تبقى عارفه، بس يعني عارف إن مقصر في دي وإن شاء الله هعملها يا رب وهتستغفر عنها، بس تبقى عارفه وعيه. فإذا أنت ما قعدتش تمسك كتاب ربك وتعمل كده، والله أنت كافر بالآخرة في الحتة دي. عارف لو أنت النهاردة عندك امتحان بكرة وقاعد ما بتذاكرش، فأنت مش هتقدر، عندك امتحان مش واخد بالك. لو مؤمن إن عندك امتحان بكرة هتقوم تاكل الكتاب أكل، مش هتسيب حد يقولك عليه، مش هيجي حد يقولك خد الملخص بتاعي فتذاكر الملخص وتسيب الكتاب.
عشان كده ركزوا معايا في دقة اللي هقوله. من ضمن بنود الكفر، كفر باليوم الآخر معايا، إن أنا ما قعدتش أبص على الكتاب عشان أبص الأوامر. هم كذبا قالوا لي الكتاب ده صعب، إحنا اللي هنقول لك، فصدقتهم ما فكرتش، فأنا بقيت ماشي مع النصارى. هم قالوا لي كذا، اوعى تفكر هنقول لك إحنا، هم اللي فاهمين، فأنا سبت نفسي ليهم. وأنت عندك امتحان وهتذاكر من مذكراتهم، افرض غلطوا، إيه اللي مؤمن باليوم الآخر أنا مش هسيب نفسي لحد. أنا ما ينفعش آجي يوم القيامة واقول لربنا هم اللي قالوا لي. انا مؤمن باليوم الاخر. انا على الاقل لما اجي ربنا وانا عمال اتدبر القران واكون ما لحقتش اخلصه، واكون في حاجات انا ما وصلت لهاش، هقول يا رب انا كنت شغال في حاجات وفي حاجات تانية لا، فانا عملت، انا شغال، على الاقل انا ماشي شغال، مش كنت نايم. فانا كده مؤمن باليوم الاخر، مش سايبه. لكن اللي سايب نفسه لاي حد يقول له، ده مصيبه سودة. وبالتالي نقطه خطيره جدا. لما رجعت عملت كده بقى، والله الذي لا، يا رب يعني ربنا يشهد على كلامي عشان أكون دقيق، والله الذي لا إله إلا هو، إن أنا توقف عندي، أنا جات لي صورة دلوقتي فاجأتني، توقف عندي إن اتلسع من المكوى أو من غيرها من سنة 2012 لغاية من شهر بذكائي بكوي معايا، وأنا عمال أكوي كده بالمكوى البخار بقى، فجاي اكوي القميص الابيض، فالظاهر كان في حاجه بتتكوي قبليها كده، كان فيها شويه فرو، عارفين لما يبقى في بعض الشعر الاسود من فرو او حاجه صوف او حاجه زي كده سودا، فلقيت جه على القميص الابيض حاجات سودا، فبذكائي والمكوه بتعمل كده مطلعه بخار، قمت بسرعه ايه، امسح بسرعه كده ايه البتاع ده، فانا بس عملت كده البخار طلع لسعني هنا. الحمد لله كانت لسعه خفيفه، بس دقت اللسعه، قلت نهار ابوك اسود يا احمد يعني نهار أوب، شكلك في حاجات وانت الفترة اللي لخبطت فيها كفرت بآيات وانت مش واخد بالك. اتلسعت والله من 2012 ما اتلسعت، بحلف بالله. فلا، هرجع لحسابات تاني، في حاجة غلط. انا الظاهر ان دلوقتي الواحد نسي وانشغل بقى، وبقى المعلومات عنده حاضرة، وقال يعني بقى فاهم، لا انت لازم ترجع تعيد حساباتك تاني، لازم تدور تاني وتفكر تاني. طب ايه اللي انت بدأت تنساه او تكفر بيه وانت في الحياة بتعمله وانت مش واخد بالك منه؟ والموضوع ده كان وقفة بالنسبة لي كبيرة. عشان كده بكرر تاني، لو لسه بتتلسع أو عندك لسعة، تأكد 100% ده من ضمن قوانين الاستحقاق، في آيات أنت كافر بيها. عشان كده شيء طبيعي لما ترجع للآية بقى اللي للأسف بيساء تفسيرها. بصوا كده، بيقول لك إيه، بسم الله الرحمن الرحيم، قل هل ننبئكم بالأخسرين أعمالا. مين بقى اللي بيخسروا الأعمال؟ أكتر حد بيخسر أعماله الذين ضل سعيهم في الحياة الدنيا وهم يحسبون أنهم يحسنون صنعا. هو ضالل وماشي غلط ومفكر بيحسب أنه يحسن صنعا. أولئك الذين كفروا بآيات ربهم ولقائه. عشان كده يقول لك كده ده الكفار. ممكن تبقى أنت أو أنا يا باشا، في إيه؟ هو أنت بتقول الكفار حد تاني؟ هو ليه شايف ان الكتاب بيكلم حد غيرك؟ ما انت ممكن تكون انت كافر بآياته مش واخد بالك. ارجع ودور. فهمت اقصد ايه؟ الايجو بقى ان انا زي الفل وان احنا الصالحين واحنا اللي ما حدش ربنا هداه يعني. كان ابن سينا، هذا العالم الرائع، لما بدأ يقول كلام بيخالف بعض اللي كانوا متربيين عليه كان بيهاجموه كتير، فقام قايل لقد بولينا بأناس يظنون أن الله لم يهدي سواهم. هو فاكر نفسه زي الفل، والآيات دي على الكفار مش أنا. ممكن يكون هو بيعمل كفر ومش واخد باله. عشان كده الآية بتقول بقى اللي ضل سعيهم هو مين؟ أولئك الذين كفروا بآيات ربهم ولقائه فحبطت أعمالهم فلا نقيم لهم يوم القيامة وزنا. خلي بالكم، يلا الصدمة كمان مهمة خطيرة جدا جدا جدا، ولما عرفتها في التوقيت ده والله كانت مزلزلة ورجتني من جوه رج الزلزال أكبر من الزلازل اللي حصلت مؤخرا في تركيا وفي سوريا. أي فعل أنت هتفعله واتقالك عليه في الموروث انه رائع وبيعملك حاجات حلوة، وممكن يعمل لك بستان ويعمل لك نخلة ويعمل لك قصر ويعمل لك ويشيل لك كل ذنوبك يوم ولدتك امك وكل الكلام ده كله، والمكتوب ده مش في القرآن، انت عمال تعمله وبتضيع فيه وقت وتظن انك تحسن صنعة،
وهيجي عند ربنا يوم القيامة ملوش وزن، اكس، مش من الحق اللي ربنا قاله. لسه هيجي في النقاط دي بعد شوية، بس أنا بتكلم عن إحباط العمل. كذبوا علينا في الموروث كذبة، مش عايز أقول كذبوا، اجتهدوا فأخطأوا، لأن هو الكلمة كذبوا ممكن يكون معناها إنه تعمد الكذب، لا، ممكن يكون ماشي ده تدبره وده تفكره، ربنا هيحاسبه بالحسنى على اجتهاده، لكن اللي بيتبع من غير ما يفكر ده هو اللي مصيبته مصيبة. فكانوا بيقولوا لنا إن الغير مسلمين بقى يقصدوا بها المسيحيين أو أتباع سيدنا عيسى دلوقتي أو أتباع سيدنا موسى أو أي حد تاني. لأن كنت مرة بسأل حد كبير، بقول له يعني الأم تريزا والناس الرائعين اللي بيعملوا خير في الأرض وحياتهم كلها بجد كان أعمال خير رهيبة، فنانات كبار وفنانين كبار بيعملوا حاجات رائعة جدا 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 جدا، ولكنه مش على دين الإسلام. كان بيتقال لنا كده وقدمنا إلى ما عملوا من عمل فجعلناه هباء منثورا. الله، وكنا بنصدق للأسف. وكان الواحد حاسس من جوه بفطرته النقية للأسف اللي قعدت تتلوث لغاية ما صدقهم، وفضلت ملوثة فترة لغاية ما جيت كسرت كل الأغلال دي وكسرتها وطلعت منها، خرجت من هذه الظلمات اللي كانت مكدسة إلى النور الحمد لله. لقيت في القرآن ربنا بيقول إيه على كل البشر بلا استثناء اللي بيعملوا أو أيا كان دياناتهم. يعني بص حتى الآية عشان يبقى كلامي دقيق، لأن أنا مش عارف الآية تتكلم على كل البشر ولا لأ. بسم الله الرحمن الرحيم، عشان بس إيه ما بقاش جايبها من الذاكرة ساعات بتخون صاحبها. بسم الله بسم الله الرحمن الرحيم. ربنا بيقول على أهل الكتاب، خلاص طلعت ما طلعتش كل البشر، ليسوا سواء. أهل الكتاب يعني جالهم كتب من السماء من عند ربنا سبحانه وتعالى، حلو كده، اللي جالهم كتب من عند الله سبحانه وتعالى، بما فيهم بقى صحف إبراهيم وموسى، وما فيهم كل الأنبياء اللي جاء لهم صحف والزبور وإلى آخره، وموسى وعيسى ومحمد، ليسوا سواء، ما هماش زي بعض. فإذا أنت هتحطهم كلهم في حتة واحدة أنت مشكلة. ربنا بيقول ليسوا سواء، بيقول إيه بقى؟ من أهل الكتاب أمة قائمة، إلهك اللي بيقول يتلون آيات الله آناء الليل وهم يسجدون، يؤمنون بالله واليوم الآخر، ويأمرون بالمعروف وينهون عن المنكر ويسارعون في الخيرات. ده أهل الكتاب معايا كده. وأولئك من الصالحين، مالكش دعوة، هو مش سواء، ما تحطش كل الناس تبقى ظالم في بوتقة واحدة، وعمرك ما هتحكم، ربك اللي عارف. الآية بتكمل بقى على أهل الكتاب معايا، وما يفعلوا من خير فلن يكفروه والله عليم بالمتقين. ربنا عارف مين المتقين، انت مالك انت، هم مش سواء، انت ليه حطيتهم كلهم بوتقة واحدة؟ منهم زي ما قلنا بقى، منهم اليهود اللي بيكبروا، منهم النصارى اللي بينصروا، ومنهم اللي بيتبعوا الكتاب صح، وانت عمرك ما هتعرف، ولو قعدت عمرك ما هتعرف، ده بتاعت ربنا. عشان كده مش دوري ان انا احكم على حد او اصنف حد او احط عليه تقييم، ولكن يا رب يبقى انا لما اقول مثلا، انا دلوقتي الان هقولها اهو، يا رب الام تريزا دي تبقى من اهل الجنه وتكون هي من المتقين يا ارحم الراحمين، ده الصح. يا رب كل البشر اللي بيعملوا خير، سواء كان على اتباع سيدنا محمد، اتباع موسى، اتباع عيسى، ما يعرفش وجاله معلومات غلط عن الدين وهو من جوه طيب، واحنا اللي شوهنا له الدين، يا رب يهديه ويرحمه وينور بصيرته. ده الانسان الواعي الحقيقي اللي ماشي على المنهج اللي ربنا حطه صح، اللي فاهم عمق اللي ربنا يعني انزله في الكتاب صح. وبالتالي اللي فاهم الحتة دي وحمى نفسه من الكفر مستحيل يضل، لكن اللي بيعمل كفر بيضل، وربنا حتى قال والله لا يهدي القوم الكافرين. طيب رقم 4، الفسق. الفسق انا خدت بالي ان انا عمال اشرح في كل نقطه كتير، وانا بحب اتكلم من قلبي قوي، بس انا خليني اسرع شويه عشان ما اطولش قوي كده، مش هنخلص بعد 20 ساعه فخليني يعني اكون مركز اكتر، او اكون بنقطه اكتر ما تعمقش. الفسق باختصار سريع، ربنا سبحانه وتعالى بيأمر حاجه وانت بتفسق عنها، عشان كده في القرآن اسمها فسق عن امر ربه. عشان كده بقول لازم تكون عارف اوامر ربنا وعارف نواهيه. لما ربنا بينهى عن شيء وبيأمر بشيء وانت تعمله، وانت حد يجي يقول لك فانت لا، او تعمل العكس، انت اسمك فاسق في القرآن.
فسق عن امر ربه. معايا؟ ركز معايا في الحتة دي. لما انا دلوقتي ربنا يأمرني وقولوا للناس حسنا، ده امر قرآني، وانا اروح اتكلم عليهم سلبي واتريق عليهم، انا فسقت وانا مش واخد بالي. شفت؟ ببقى الان بينطبق عليا في الفعل ده حكم الفاسقين. شوف بقى انت بتعمل كم مره وكم حاجه في اليوم. رقم 2، لما ربنا ينهى عن الغيبه وينهى عن النميمه، ويسمي بعض الناس هماز مشاء بنميم، فانا يتقال لي في الموروث لا نميمه في فاسق ولا يغتب بعضكم بعضا، فانا اقعد اغتاب واطلع حاجات كانت غائبه عن الناس واطلعها على الناس وافضح، انا كده بعمل غيبه، فكده في القران اسمي فاسق. لو انا النهارده مثلا ربنا بيقول الذين يستمعون القول فيتبعون احسنه، انا اسيب احسنه واشوف اسوأه واطلع اتكلم عليه واعمل فضايح، ربنا سبحانه وتعالى هيسميني كده، انا في القران اسمي فاسق. لما ربنا يقول ايه واعرض عن الجاهلين، انا بقى شفت فلان جاهل اقوم قاعد بقى وانشر غسيله، انا كده بفسق عن القران. وبالتالي اوامر القران اللي ربنا حاططها انا عمال افسق عن امر 2 3 4 بعدد الاوامر اللي انت فسقت عنها. انت الان بتفسق، بتمنع نفسك من الهدايه، بتعيش في الضلال وانت مش واخد بالك، وبيحق عليك قانون استحقاق ربنا قال عنه والله لا يهدي القوم الفاسقين. والخطوره بقى انه بيقول عن القران، او ضرب الله على الامثال اللي ربنا حطها في القران، يعني وما يضل به الا الفاسقين. يعني ممكن تبقى ماسك كتاب ربنا وايات قدامك وتضلك لما تكون فاسق وانت مش واخد بالك. انت متخيل؟ يعني الكتاب من نعمة ربنا سبحانه وتعالى هو حاطط لنا معايير لو انت عملتها تهدى، وحاجات لو انت عملتها تضل. فانت المفروض اصلا تكون عندك الجدول ده عمال تشوف انا مين فيهم قبل ما تخش على الكتاب، لانك لو بتعمل ظلم وبتعمل الحاجات اللي قلناها بتعمل ضلال، تأكد حرفيا انك هتبص على الكتاب هتلاقي آية بتقول فاقتلوهم، تروح تفجر نفسك في الناس وتحس ان انت كده من الذين يعني احسنوا صنعا، وتحس انك انت زي الفل. هيضلك وخليك تموت نفسك وتموت ناس وتخش السجن وتعمل كوارث والناس تحاربك وتبقى هربان من بلدك وانت تظن انك تحسن صنعا. فهمت اقصد ايه؟ يعني لما ربنا في القرآن يقول ايه ليس عليك هداهم، يعني خليني اقول الحته دي كمان. مله اليهود بيبقى عايز يجبر زي ما اتفقنا، فتلاقيهم دايما شايفين ان الدولة بايظة والدولة كافرة، فاحنا عاوزين نجبرهم، فيلا عشان نمسك الحكم عشان نخليهم يطبقوا الدين ويطبقوا الشريعة. ده منهج اليهود كده. في ايه؟ يعني منهج اجبار، منهج اكراه. يبقى انت هتهدى ولا هتضل؟ هتضل. لو انت بالوعي ده هترجع لكتاب ربنا هيضلك وهتعمل حاجات وتبقى من جوه متجنن. والله العظيم ساعات بيجي ناس من جوه هو في ايه، بدأ يشك في الدين لانه بقاله سنين عايش معاناة وعايش جحيم، هو مش فاهم ايه اللي بيحصل. فانا بقول له بالراحة بس اهدى، اللي برمجوه عليه في الموروث عكس كتاب ربنا، فانت بقيت بتضل وانت مش واخد بالك. ربنا قال لك لو شفت حد جاهل اعرض عنه. هم قال لك بقى لا، ولو شفت الظلم وسكت عنه مع الفوا لك حاجات عكس كتاب ربنا مالكش دعوه بيها، انت حر. كتاب ربنا بيقول لك اهو ليس عليك هداهم. كتاب ربنا بيقول لك ما على رسول الا البلاغ، بلغ بس شكرا. انا بلغ، انا النهارده اهو بعمل حلقه شكرا بلغت، حلو، وبالتالي وصلتها لك شكرا. عملت ممكن ابقى مش عارفك اصلا، انت عامل كده مع كل الناس، لكن هتكبر وهتكتك وهتسيطر وعايز تعمل، انت عمال تضل. ربنا هيمكن منك كل حد في الارض، هعيد الجمله، هيمكن منك كل حد في الارض. خد المفاجاه بقى، الآية اللي بتقول يا أيها الذين آمنوا عليكم أنفسكم. شوف بقى يعني حاجة تأمينية مذهلة، لا يضركم من ضل إذا اهتديتم. يبقى أنا المفروض أعمل بنود الهداية عشان من روائعها، ودي هتكلم فيها في الروائع في الآخر بقى إن شاء الله، الروائع اللي هتجيلك لما تهدى، إنك مستحيل حد ضال يضرك. يعني لو أنت اتبعت قوانين الهداية ما ينفعش تبقى ماشي وحد مثلا يبقى سكران يعمل حادثة ويخبطك، ما ينفع، هو ضال مش هيضرك. انت بتعمل قانون رباني مستحيل يضرك.
لو حد قاعد مستني عشان يعمل لك فضايح ويعملها، ربنا هيقلبها لك خير ومستحيل يضرك. اللي قاعد يوقف لك على الواحدة وعمال يفضح ويشوه، اقسم بالله واسأل مجرب، انا يمكن من فضل الله اكتر حد في مجالنا في العالم بيتهاجم وبيطلع عليه كلام كذب وكلام يعني ببص عليه اضحك، اقسم بالله اضحك يخرب بيت الدماغ. وربنا بيخلي كل ده بيعمل لي دعاية وبينصرني اعلى واعلى ومستحيل يعمل ضرر، وده بيجننهم. كل ما بصوا كده، كل ما اعمل كورس جديد ولا كل ما اعمل نجاح تلاقيهم كلهم اتجننوا ويسخنوا اكتر، ببص لهم واضحك نار بتلاقيه بيغلي من جوه. هو في ايه؟ هو مش مدرك، هو انت عمال تعمل حاجات ضلال وانا الحمد لله مركز في نفسي بعمل اللي ربنا قاله في القرآن هداية لكي لا يضرني من ضل، وبالتالي مستحيل هيعمل ضرر. هيدي الجملة مستحيل لو هديت ولو حصل لي ضرر لازم ارجع بسرعة جدا. اتضريت يبقى انا لم اهدى، انا كاحمد عمار لما صوتي باظ واتضريت اوبا انا كده بدات اطلع من تراك الهدايه في الحته دي، فبدات اعيد حساباتي تاني. فمهم تبقى دايما كده انت ماشي بمعايير ايه اللي بيحصل، ايه اللي حاصل معايا، وبالتالي انت ماشي بالمعيار ده، فطول ما انت واعي لن يضرك من ضل. يبقى لما انت تلاقي بقى اللي ضل بيضرك وبيسجنك وبيقتلك وبيعذبك وبيسرق فلوسك، يبقى انت في حاجه غلط. ما تجيش بقى يضحك عليك ويقول لك ربنا يؤخر النصر الى اجل مسمى. شوف المخدرات دي، ده كذب على ربنا. ده ربنا يؤجل الحق وينصر الباطل لحكمة، كل ده كذب، كل ده كذب ما انزل الله به من سلطان، وبيضل اكتر وبيعمل ناس اكتر. يعني انا لما اكتشفت موضوع الحق وقوانين الاستحقاق والله العظيم كان من اقوى الحاجات المزلزله بالنسبه لي ان اللي حاصل الان هو الحق واللي ما حصلش هو الباطل. كلمه باطل يعني ما حصلش، يعني النهارده كأمة إسلامية لأنها غير منصورة معناه إن بطل. هو الآن نصرهم بقى باطل لأنه ماشيين غلط بعيدين عن كتاب ربنا، هجروا القرآن وبدأوا يتبعوا أقاويل السابقين والآباء والأجداد لما ضلوا ودوا الأمة في داهية إلا من رحم ربي. وبالتالي نصرتهم بطلت، فبقى ده الباطل، وبقى هزيمتهم حقت لأنهم صدقوا أكاذيب كتير بعيد عن كتاب ربنا. وبالتالي تلاقي واحد بقى، يعني أذكر زمان انا بتكلم في حته عشان دي حته مهمه جدا بالله عليكم، موضوع احباط العمل والخطوره بتاعتها لما ابعد عن التراك اللي ربنا حطه. يبقى مش اللي على دين او على تشريع غير تشريعي هم دول اللي حبط اعمالهم، لا، ده لو واحد يهودي او مسيحي بمسمياتنا الحاليه، ربنا حتى قالها في القران ان الذين امنوا والذين هادوا والنصارى والصابئين، طبعا حبايبنا مش عاجبهم ولا ايه، اتنسخت. شوف الكذب يقوم شايلها، اتنسخت معانا، اتلغت معايا، الفوا كذب على الدين اسمها النسخ، الله يسامحهم يعني، وباسم الدين، وكلهم مختلفين. شوف اللي الف كتب النسخ كل واحد مختلف ومختلفين في عدد الايات. ولو جيت تقول لهم يا جماعه والله العظيم سيدنا محمد اقسم بالله لو سالته ايه الايات المنسوخه مش عارف يعمل فيها ايه، يعني مش ممكن. انتوا كل ده تاليف بشر اللي حطه من وجهه نظره، لا ايه مش داخله دماغه، قال لك منسوخه والفوا بقى نسخ التلاوه ونسخ الحكم والكلام ده، وكل ده تأليف سيدنا محمد نفسه اقسم بالله ما يعرف عنه حاجة، يلا الله يسامحه، ربما اتكلم عنه بالتفصيل في يوم من الايام ان شاء الله. فلغوا ايات تحت مسمى النسخ خلاص. فإن الذين آمنوا والذين هادوا والنصارى والصابئين من آمن منهم بالله واليوم الآخر وعمل صالحا فلهم أجرهم عند ربهم ولا خوف عليهم ولا هم يحزنون. يبقى اللي بيعمل الأعمال اللي في القرآن، يعني بيعمل صدقات أيا كان الناس دي، بيعمل إحسان للآخرين، بيعمل إصلاح، بيعمل نفع، بيعمل اختراعات، بيعمل أدوية، بيعمل برامج بتساعدنا، بيعمل حاجات مفيدة، بيعمل ابليكيشن بيساعدني وأنا ماشي في الماب عشان أوصل بسرعة والكلام ده كله. كل اللي بيعمل حاجة فيها خير وإصلاح أيا كان الفكر بتاعه، ربنا بيقول في القرآن وما يفعلوا من خير فلن يكفروه. وصلت؟ طب همال مين بقى اللي قدمنا إلى ما عملوا من عمل فجعلناه هباء منثورا؟ بص الآية كده، انت خلاص بقيت ماسك التراك، بقيت تاخد بالك. بسم الله الرحمن الرحيم. هباء منثورا، بسم الله. لا طيب، يوم يرون الملائكة لا بشرى يومئذ للمجرمين. خلاص، يبقى تصنيف اسمه مجرمين في القرآن. ويقولون حجرا محجورا
وقدمنا إلى ما عملوا من عمل فجعلناه هباء منثورا. لما يجي بند المجرمين هتكلم في الحتة دي، بس اللي اسمه مجرم في القرآن وده عكس مسلم خلاص كده، والمجرم فيها حاجة بينه وبين الناس، يعني بيسبهم، بيسخر منهم، بيغتابهم، دي سلوكيات المجرمين، بيضحك عليهم، بيتهمهم بأنهم ضالين مضلين نصابين، ده اسمه مجرم في القرآن. ده بقى الأعمال اللي بيعملها وهو يظن أنه بيحمي الدين ويظن أنه يحسن صنعة، كل ده هيجي يوم القيامة هباء منثورة ولا كأن له حاجة. واللي بيشرك بربنا أعمالهم حسرات عليهم. يعني إيه؟ يعني النهاردة مثلا أذكر أن كانوا بيقولوا لنا هناك عبادة اسمها عبادة المشي إلى المساجد. والله أيام الثانوي وأيام الجامعة بقى، كنت في جامعة الإمام الله يمسيهم بالخير حبايبنا الحلوين هناك، كنا ما بنصليش في المسجد اللي جنبنا، ونفضل ماشيين لمساجد بعيدة بالربع ساعة وبالنص ساعة، وأنا مستشعر إن النص ساعة دي لا نتقلي فيها نصوص ملهاش علاقة بكتاب ربنا، إن ده بقى كل خطوة هرتفع بيها درجة وهنزل بيها خطيئة والكلام ده كله. فكنت نص ساعة رايح ونص ساعة جاي، فالعمل ده أنا موهوم كذبا بنصوص مكذوبة إنه بيعمل حاجة وربنا لم يذكرها في الكتاب. اللي انت عملته بحاجات ربنا ما قالهاش ملوش لازمة، كل ده شرك انت خدته من مصدر مش كتاب ربك، فانت عمال تضيع فيه وقت وانت مش واخد بالك. ربنا حدد مواعيد محددة للصلاة في اليوم، راح متألف بقى واعمل قبل كذا وبعد كذا وكذا وكذا، وحطوا لك بتاع 20-30 حاجة في النص كمان انت عمال وقتك مستنفذ فيهم وعمال تعملهم، ربنا ما قالش عنها حاجة، فانت فاكر انك بتحسن صنعة، وده عند ربنا ملوش ميزان خالص. النهارده مثلا واحد قال لك أنا مثلا كنا مؤمنين وكنا بنعملها زمان، عشان كده بقول لكم انا لما تقولي بمسك في موروث بقوه لان كنت ضايع وحياتي خربانه لغايه ما وقفت كل الكلام ده اللي ربنا ما قالوش مش هعمله معايا. وخصوصا ربنا قايل له لما عارف عشان تبقى ما تتخضش، يعني يا سيدي سيبه بس اعمل اللي ربنا قاله الاول، على الاقل تبقى عامل اللي ربنا قاله ضمانته، وبعد كده اعمل التاني لو انت مثلا دي هترعبك خلاص كده. بس انت اصلا لو عملت ده وعيك هيعلى وربنا هيهديك لكل حاجه بعد كده، لان ده من سبل الهدايه، اللي بيرجع لكتاب ربنا ويطبقه بيهدى، فكله هيكشف لك دلوقتي او بعد كده لما تستحقه ان شاء الله. النقطه المهمه كنت اقعد مثلا يقول لك ايه من صلى الفجر في جماعه وثم قعد جلس يذكر الله حتى تطلع الشمس ثم صلى ركعتين كانت له كأجر حجة وعمرة تامة تامة تامة. وكنا الله أجر حجة وأجر عمرة وكأني هبقى راجع من ذنوبي كيوم ولدتني أمي. وكان بيتقال لنا كده أقسم بالله. ده يا راجل ده اللي بيروح يحج، لدرجة أنا كنت ساعات بقولها، يمكن لو عندي تسجيلات قديمة من مثلا 15 20 سنة هتلاقوني بقول الجملة دي لأن كنت مبرمج عليها. ده اللي بيروح يحج ما يضمنش إنها تبقى تامة، لكن انا قعدت في المسجد وهفضل قاعد في المسجد وعمال اقرا قران بغبغه ولا عارف انا بقرا ايه. شوف بقى الوقت قد ايه ما بين الفجر والشروق الشمس، ونستنى كمان تلت ساعه عشان كانوا بيقولوا حرام تصلي ساعه الفجر ساعه الشروق، فنستنى كمان تلت ساعه وبعدين صلي ركعتين. كل الوقت ده وانا قاعد اظن انني احسن صنعه، يوم القيامه في حاجات مهمة المفروض كنت تعملها وتتدبر وتطلع النواهي والأوامر وتشوف الفسق اللي بتعمله والكفر اللي بتعمله وتقوم تطبقه، أولى عند ربنا أهم 1000 مرة من اللي أنت كنت موهوم بيه ده. ويتقال لك بقى مش عارف لو عمل كذا ذنوبه كلها تغفر يا راجل ده ربنا قال لنا في القرآن وقلت استغفروا ربكم إنه كان غفارا يرسل السماء عليكم مدرارا ويمددكم بأموال وبنين ويجعل لكم جنات ويجعل لكم أنهارا. لو ما حصلكش ده ما استغفرتش، يبقى ازاي يقول لك حاجة لو عملتها يغفر لك كل ذنوبك وانت لسه عندك ديون وعندك مشاكل وعندك أمراض؟ في حاجة غلط، هباء منثورا. ورجعوا لسيكولوجية الاستغفار مهمة جدا في الحتة دي، عشان يعني شوف انا حتى عملتها ازاي وبدأت اكتشفها خطوة خطوة ازاي واعمل تجارب ازاي عشان اشوف النتائج اللي ربنا قالها في الكتاب. فحاجات كتير بقى ناس بيعملوها موهومين انهم بيعملوا حاجات صالحة ويظنوا انه يحسن صنعة، ويوم القيامة هتبقى مصايب عليه لانها ملهاش علاقة بكتاب ربنا. والكارثة لو كانت عكس كتاب ربنا وزين له الشيطان اللي بيعمله. رقم 5 الشرك، وده اللي كنت بتكلم فيه بقى، انك اشركت حاجة مع الله. الشرك بيضلك ومستحيل يهديك ويوديك للهداية. ربنا قال في القرآن ولو أشركوا لضل عنهم ما كانوا يعملون. شفت بقى أشركوا معناها إيه؟ المفروض ربنا سبحانه وتعالى منزل كتب
والكتب دي الرسل جاي بيديها لنا ويشرحها لنا. يبقى المفروض لما حد يجيب لي كلام منسوب لرسول الله يبقى بيشرح لي اللي في الكتاب او بيوضحه لي، لكن عكسه اكس، غيره اكس، بيحسسني انه ناقص اكس. لان في حاجات بيجي لك نصوص تحسسك ان القرآن ناقص، وده مقصود عشان تفضل دايما تحس ان القرآن مش هيكتمل. انا لو مشيت عليها ابقى ناقص، لازم ارجع لحاجة تانية. فده لعب في اللاوعي، ده بنسميها subliminal message. ان النهارده في القرآن واذا قمتم الى الصلاة 4 حاجات تعملها: غسل الايد والوش، مسح الرأس والقدمين، بس ده في القرآن. فيقوم مقدم لك شكل تاني يسمى الوضوء، فتحس انك ناقص لو عملت اللي في القرآن، وهكذا وهكذا وهكذا. دي خدعة نفسية بنسميها في العلم النفس subliminal messages، تخليك تفقد الثقة في انك تعتمد على كتاب ربنا وتمسك بالكتاب وتكون من اهل الكتاب وتؤتى كتابك بيمينك مش بالشمال بقى والحاجات التانية الغلط. المهم، فده انا اقصده، بيتعمل حاجات كده فتبدأ تشرك وتاخد حاجات تانية وتؤمن بيها، فتيجي يوم القيامة تقول يا رب انا ليه عندي ذنوب كتير؟ ده هم قالوا لي لو قعدت عملت كذا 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 الذنوب كلها هتروح. هي ما راحتش ليه؟ ده جبتها منين دي؟ اصل هم قالوا لي ان سيدنا محمد قال، وانت تبينت. يعني ايه تبين؟ مش ربنا قال في القرآن ان جاءكم فاسق بنبأ فتبينوا؟ هو بينبئك النهارده ان سيدنا محمد قال حاجه تبينت منها؟ لا، ما انا خليت حد يتبين لي وهو كتب لي ان هو صحيح، تبينت منه برضه؟ هو انت ليه مش هتتبين هنا؟ ولا هم هيخوفوك برضه؟ اي كلام يجي لك عن اي مخلوق تبين، فما بالك بقى عن رسول الله في الدين؟ انت متخيل؟ وخد المفاجأة، ما عرفتش تتبين، انت غير مطالب بتطبيقه. عندك كتاب ربنا، طبقه الاول وبعد كده ارجع له. لما تتعلم بتطبيقك لكتاب ربنا ازاي تتبين، كتاب ربنا هيعلي البصيرة وهيعلي الوعي، هتعرف بعدها تتبين. فانت غير مسؤول عشان ما يخوفكش ومحدش يرعبك ويخضكوا. وبالتالي ابدأ بهدوء، ارجع للأصل وطبق الحاجات دي كلها عشان تحمي نفسك من هذا الضلال، لان اللي بيعمل النقاط دي كلها بيضل. فتخيلوا بقى ان في ناس بيسمعوني الآن كل اللي بيعملوه في حياتهم باسم الدين، هو لو جه يوم القيامة ربنا سأله جبتها منين مش هيعرف حتى جابها منين، هو حتى مش عارف جت منين، ما عندوش النص. انتوا متخيلين؟ اهو كده بقى شرك. ممكن تبقى شرك وانت مش واخد بالك، انت خدتها من فلان. طب ما ترجع اسمع، ارجع للنص، اتأكد حتى يا راجل قبل ما تطبق، بحيث تبقى انت عملت اللي عليك. حته الحنيفية بتاعتك دي عملتها، مش ماشي يا نصارى يا يهود. الملتين دول اللي هو لسه هفكر، هتلاقي يجي لك شيطان، وانا هفكر في كل حاجة يا راجل؟ معقولة؟ يا عم ده حياتك، ده مستقبلك، ده مستقبلك. ده انت عشان تمسك جهاز كمبيوتر قعدت تدرسه عشان تفهم فيه كل حاجة، عشان تعرف تعمل بيزنس ولا تعرف تعمل جرافيك ولا تعرف تعمل كذا. وحياتك اللي فيها متعتك وجنتك ونارك لسه هفكر؟ الموضوع أبسط مما تتخيل، بس بشرط طبعا بيجيلك شيطان يضخمها لك، وانا هفكر في كل حاجة. لا، قبل ما تعمل حاجة بس تأكد منها، بس خلاص. بس ببساطة كده، قبل ما تعمل حاجة تأكد منها وشوف اللي هيحصل لك في حياتك إن شاء الله. النقطة اللي بعد كده، الخائنين. ودي من أعظم نعم ربنا علينا، إن اللي بيخون، ودول كتير قوي، ممكن تخون صاحبك، تخوني صاحبتك، تخون سر حد ائتمنك عليه، تخون يعني يبقى حد مؤتمنك ومقعدك معاه في بيته، تقوم طالع تتكلم عليه كلام سيء، ولا شفت عورة من عورات بيته ولا حاجة خطأ في بيته، تقوم طالع حد بيتكلم معاك مكالمة مؤتمنك وما يدردش معاك، تقوم انت واخد كلمة وطالع اصله كان بيكلمك كده. خيانات خيانات. اللي بيخون ده بيضل. حد مثلا يبقى قاعد مع ناس في مكان ما ويسمعهم والناس كلها مؤتمنين، وبعد كده يقوم هوب هو اصلا مكار وداخل عايز يخون ويقتطف خطأ ولا يقتطف شيء سيء ويطلع يفضح ويطلع يعمل. دول اسمهم الخائنين. ربنا قال بقى حاجة خطيرة وجميلة جدا في نفس الوقت، إن هو ربنا بيقول ذلك ليعلم أني لم أخنه بالغيب وأن الله لا يهدي كيد الخائنين. اللي بيخون ده دايما بيعمل كيد، فربنا لا يهدي كيد الخائنين. دي حتة خطيرة جدا، إلا لو أنت كنت مستحق يقع عليك، لو أنت بعيد عن الهدى أنت كمان بقى. رقم 2، اللي بيهدى، اللي بيخون ده ما بيشوفش الهداية، وبالتالي لا يصل اللي هو عايزه ولم يهدى. ما هو حاطط هدف مش عارف يوصل له، وبالتالي اللي حاطط هدف وعمال يوصل له ويكيد، ربنا لا يهديه، مش هيهدى فهيضل ومش هيوصل اللي هو عايزه، وبالتالي بيحرم نفسه من الهداية وهو مش واخد باله. وما أكثر اللي بيكيده، اللي قاعد بقى تلاقيه عمال يكيده، خصوصا دايما بيحصل مع الناجحين أو بيحصل مع المؤثرين.
تلاقي حد قاعد ومجهز فريق للكيد والبحث والتنبيش والتدوير. والله ربنا ما يهدي كيدهم، سيبه كده عمال يضيع وقته، يوم القيامه مصيبته مصيبه. ربنا يهديه يا رب، والله بدعي له من كل قلبي اللي بيعمل كده ربنا يهديه ويبارك فيه، واللي مش عايز يفوق ربنا يسترها عليه. بس اللي انا اقصده انك تكون مطمن لو انت اللي بتعمل كده فوق، لان ده من اسباب الضلال وعدم الهدايه. نقطه رقم 7: من يضل، يعني اللي قاصد يضيع حد او يضله. وللاسف الموضوع ده هاخد في كذا مثال فيه بقى بيحصل الان حتى في الضحك. تلاقي حد بيقول لحد لو سمحت مكان فلاني منين، يقوم قايل له مكان تاني والتاني يروح غلط وده يضحك عليه. ما انت ضليته يا اخي. ولا انت عارف مثلا معلومه معينه ومش عايز حد يعملها، فتقوم قايل لحد معلومه غلط عشان تفضل محتفظ بالمعلومه الصح. ما ضليته يا اخي كده. فهمت اقصد ايه؟ او انت ماشي بالهوى ولم تتبين ولم تتاكد، وعمال انت يعني ركز معايا، سمعت معلومه من حد عن حد عن حد وانت عمال تقولها وانت اصلا ما فكرتش فيها، ما انت كده ممكن تكون بتضل. فانتبه الله يخليك، لانك لو انت ماشي بتضل انت كده بتحرم الهدايه وانت مش واخد بالك. لان بكل حد ضل بسببك، ركز دي حته خطيره قوي، بكل حد ضل بسببك استحقاق ضلال ليك. يبقى هتهدى ازاي؟ بص الآية دي كده: إن تحرص على هداهم فإن الله لا يهدي من يضل وما لهم من ناصرين. بعض الناس فكروا أو افتكروا، أو هي تمشي عشان أكون صادق يعني، بعض الناس ظنوا إن الآية دي يضل معناها من أضله الله، وهي تمشي طبعا في السياق بتاعها. بس السياق الأعمق اللي محدش خد باله إن هو نفسه يكون بيضل، هو نفسه عمال يضل الناس. فإن الله لا يهدي من يضل تمشي، لو ضله الله ما حدش هيهديه ولا مخلوق هيوصله، ولو هو بيضل ربنا مش هيهديه وما لهم من ناصرين. تلاقي عنده ديون والديون عمالة تزيد، ومهما كسب عنده ديون، عنده أمراض، والأمراض اللي يعني أنا أزعم أو بلاش أزعم، لما تبعت في القرآن طلع معناها شيء خطأ يعني. واشكر احد الشباب اللي اذكر اسمه معلش دلوقتي نبهني ليها، اشكرك من كل قلبي فعلا، اشكرك نبهتني ليها وكان خطأ من عندي. انا كنت برضو بقولها بالموروث، احنا كل شويه بنكتشف اخطاء للاسف من اللي احنا متبرمجين عليه. فزعم في القرآن معناها عكس الحقيقه، فازعم معناها اللي هقوله غير حقيقه. فالمهم بلاش، انا هنهيها ان شاء الله الفتره الجايه من حياتي. ف يعني انا شايف من وجهه نظري ان لو انا دلوقتي بعمل حاجات وجالي امراض، والامراض دي سموها في الطب ميؤوس منها او ملهاش علاج، انا منطبق عليها الايه دي: لم اهدى للصحه، لم اهدى للعافيه، اذا ما لهم من ناصرين. لم ينصرني الله في المرض ان انا اوصل للصحه، اوصل للشفاء. فسموهم في الطب امراض ميؤوس منها. او واحد في فقر وعايش طول حياته في فقر، او واحد في مشاكل، بمناسبة دول اللي بيطلقوا عليهم منحوسين، لانه بيجرب وبيحاول ولكن ما لهم من ناصرين. فيفكروا منحوس، لا هو انت عملت حاجات وخدت نصيب النحس او ما لك من ناصرين بسبب اللي بتعمله. فتلاقي مهما تجرب، مهما تاخد كورسات، مهما تاخد معلومات، مهما تعمل كذا، انت الدنيا خربانة. فتفكرك منحوس، لا مش منحوس. عشان كده قالوها في الموروث عندنا المصري بقى: المنحوس منحوس ولو علقوا على دماغه فانوس. مش عارف بقى اسبابها ايه او الاصل بتاع الجمله دي ايه. المهم ان ما لهم من ناصرين، مش هتهدى خلاص. فبالتالي مهم جدا تكون مدرك للنقاط دي. رقم 8: استحباب الحياه الدنيا على الاخره. واحد بقى مركز على المال ومركز على الشهره، او مركز على الجسم بقى والحياه الحلوه والعربيات والبيوت والسيارات والبنات والدنيا خدته، واصلا مش واخد باله من الاخره ولا بيعمل للاخره ولا بيتكتك ايه الحاجات اللي المفروض. لان المفروض الواعي بيعمل ايه؟ خليني اقسمهم بسرعه كده. الانسان الواعي الحقيقي بيقول ربنا آتنا في الدنيا حسنه وفي الاخره حسنه، فبياخد الحسنيين الاثنين. اللي مش واخد باله بقى تلاقيه رضى بالحياه الدنيا وبيحب الحياه الدنيا ومش عايز الاخره، وتلاقيه بيهرب منها وخايف يموت معايا.
وبالتالي عمال بقى يكتنز ويبني في قصور او بيوت او اموال او الى اخره، ومش واخد باله من الاخره. ده مصيبه سوداء. وبرضه اللي ضل او ماشي غلط اتضحك عليه وقالوا له لا انت ممكن تكون ماشي كويس وزي الفل وبتطبق كلام ربنا، بس فقير ومريض ومسكين وعندك مشاكل، فانت كده زي الفل، فانت هتعيش جحيم هنا والجنة هناك. والله دول مضحوك عليهم، ربنا يهديهم. اذا ما خدتش الجزاء هنا يبقى انت ماشي غلط، فانتبه بالله عليك. انا عندي مقولة بقولها من اول ما طلعت: ان لم تكن سعيدا مستمتعا، وان لم تكن في كامل الصحة والعافية، وان لم يأتك الرزق تام من كل اتجاه، فاعلم انك تطبق الدين بشكل خاطئ او اخذته من مصدر خاطئ، فعيد حساباتك بالله عليك. يبقى انت كده بتضل وموهوم بانك تحسن صنعا وانك زي الفل، ويضحكوا عليك ويقولوا لك ايه، ويالفوا لك كذب على سيدنا محمد: الفقراء هيخشوا الجنه قبل الاغنياء، وتصدقهم معايا. مع ان في القران ربنا بيقول: الشيطان يعدكم الفقر. وفي الكلام الحقيقي اللي ماشي مع القرآن المنسوب لرسول الله كان بيستعيذ من الفقر كل يوم: اللهم إني أعوذ بك من الكفر والفقر. يبقى ازاي أول حد يخش الجنة؟ فده تعرف إن الحديث المكذوب من الصحيح، أو هتعرض على القرآن تفهمه على طول، ده ماشي مع القرآن يبقى صحيح، عكس القرآن إكس على طول. وصلت؟ وبالتالي مهم تبقى فاهم الحتة دي وأنت بتتبين. ما هو أنت هتتبين زي ما أنت مش شايف الرسول دلوقتي، وبالتالي هترجع للكتاب عشان تعرف هو ماشي معاه ولا لأ ولا عكسه. المهم، ذلك بأنه مستحب الحياة الدنيا على الآخرة، وأن الله لا يهدي القوم الكافرين. الله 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 الله، إيه ده؟ يعني اللي بيستحب الحياة الدنيا على الآخرة هو كده لأنه كفر بالآخرة بقى اسمه كافرين؟ عشان كده بقول لكم كلمة كافرين في القرآن انتبهوا ليها بالله عليكم، مش المعنى اللي في الموروث كانت مسقعة، افهمها الآن بتفاصيلها. وصلت؟ ممكن تبقى كافرين بآيات الله، ممكن تبقى كافرين بالآخرة، فانتبهوا بالله عليكم. وبالتالي كلمة كافرين مش اللي كنت فاكره قبل كده. ارجع بقى وراجع حساباتك تاني، ممكن تكون انت كنت منهم ومش واخد بالك، لان انا كنت منهم ومش واخد بالي، ولما اكتشفت كانت صدمة عمري. 9: اتباع الأهواء بغير علم. خد المفاجأة بقى: أعلى العلم هو اللي في الكتاب. أعلى العلم، أعلى أنواع العلم هو اللي في الكتاب. خلاص؟ وإنه لذو علم لما علمناه. اللي العلم اللي احنا بنسميه علم الآن بيبحثوا عنه ويكتشفوا، ده يحتمل الخطأ ويحتمل الصواب، فاوعى تعتبره علم. فاللي بيهاجموا مثلا بعض المعلومات الجديدة عن الطاقة أو عن الكلام ده كله لأنه بيستند على الماديات أو العلوم المادية، فهو بيستند على شيء ممكن بعد كده يتغير أصلا. يعني العلم الآن المادي ممكن لم يكتشف أشياء، فهم الآن بيستندوا عليه عشان يحاربوا الطاقة مثلا أو يحاربوا المعلومات الجديدة. طب لو العلم بعد كده اكتشفها واكتشف انها صح، هتلاقيه بقى كده ايه؟ بيخزى معايا. فلما تلاقي، والعلم الآن في علماء كتير بيجربوا يبحثوا ويطلعوا نظريات وبعد شوية ينسفوها وتتعدل وبعد كده شوية يغيروها وإلى آخره، فالعلم متغير. لكن علم الكتاب لا يتغير أبدا. هعيد الجملة تاني: علم الكتاب صالح لكل زمان ومكان، لا يتغير أبدا، من أول بني آدم على الأرض لآخر بني آدم. فلما تطلع علوم جديدة، الذكاء إنك تقوم واخدها هي كمان برضو عارضها على الكتاب. يعني اذكر لما رحت ادرس طاقه ودخلت بقى درست عن مدارس يهوديه ومدارس مسيحيه، لان ما كانش في حد من المسلمين بيدرسوا الطاقه، فكل حد بيدرس بيصبغ الطاقه بالصبغه بتاعه ديانته. كان في بوذيين بيصبغوا الصبغه البوذيه، وكان في هندوس بيصبغوا الصبغه الهندوسيه، وكان في يهود بيصبغوا الصبغه اليهوديه، وكان في مسيحيين بيصبغوا الصبغه المسيحيه معايا. وانا درست من 5 تيارات دينيه، وكلهم بيتكلموا عن نفس الطاقه، بس كل واحد بيسقطها من منظور الدين عنده. ولما رجعت لكتاب ربنا كلام واضح، واللي حضر كورس طاقه انا مطلع ايات واحاديث نبويه ما حدش يعرف عنها حاجه. يعني كان في شيخ مره حضر معايا قال لي: انت جبت الحديث دي كلها منين؟ قلت له: ده موجوده في البخاري. فرجع اتصدم، ما كانش حتى يعرفها معايا. بتؤكد بقوه على شكر اجنه وعلى الوعي وعلى مراكز الطاقه وعلى الطاقه اللي بتتشاف. ما علينا. المهم انا شارحها بالتفصيل في كورس الطاقه اللي هيحضرها، وموجوده خلاص. الواحد رجع لكتاب ربنا ورجع للنصوص الدينيه، لقى الموضوع له أساس، خلاص أخد بقى الصحيح منه، وأي حاجة إكس مرتبطة بأي حاجة تانية من الديانات الخطأ أو الكلام ده كله ارميها. فده الذكاء بقى، يستمعون القول فيتبعون أحسنه. في ناس بتتنرفز، هو إكس على كله يصح كله، وده اللي عايش بعقلية الأبيض والأسود
او اللي بنسميهم البرفكشنست في علم النفس، اللي هو دايما ماشي بياكل له يا بلاش. فاللي بيتبع الاهواء بقى بغير علم بيتبع الهوى. يعني اديكم مثال، مثلا الهوى ان لما حد يشتمك انك تشتمه، واهوى الهوى لما يكون ربنا ممكنك ومديلك قدرة على الاقناع وقدرة على البيان، بيدخل الشيطان يلعب في دي. يعني اذكر مرة جالي الشيطان في حد من اللي بيعملوا حاجات بتهاجمني، اقسم بالله كلهم بلا استثناء ربنا مديني القدرة والامكانيات والحكمة وفصل الخطاب، ان لو قعدت عملت زي ما هم بيعملوا مثلا 40 50 60 فيديو، والله فيديو واحد لا هيتنسفوا نسف، هيتنسف نسف. يعني انا متاكد لو عملت فيديو على حد من دول واحد بس كده، لا اللي بيأيدوه واللي بيأيدوني هيشرشحوا له، لان هيتفضح. ربنا مديني الملكه دي. فهوايا كذا مره اوقف نفسي، كذا مره. كان ده كان زمان، كان الحمد لله واحد عيل، دلوقتي بقى لي 5 سنين بقى الموضوع بضحك لما اشوفه، بس كان زمان والله ده رد بس كده يطلع واقوم ماسك فيديو زي ما بيقصقصوا يعملوا كده، شكرا. وعارف انت يقول لك ايه الضربه القاضيه، مش هيعرف يفتح بقه تاني معايا. هو راجع لكتاب ربنا، تلاقي ربنا بيقول ايه؟ انا من وجهه نظري شايفه جاهل، خلاص، فاللي انت شايفه من وجهه نظرك جاهل اعرض عنه، لانه ممكن يبقى هو عالم وانت اللي جاهل، بس انت شايفه جاهل اعرض عنه برضه. انت متخيل؟ عشان ربنا يحمي المجتمع من ان كل حد يهاجم حد، لان في مراحل وعي مختلفه، فبيقول لك اللي انت شايفه جاهل اعرض عنه، ما تطلعش هاجمه، لانك ممكن تبقى انت اللي جاهل. وده اللي اكتشفته بعد كده زمان، ان كنت من ناس كتير من اللي كنت فاكرهم جاهلين لما وعي اتطور لقيت ده اللي كنت جاهل. فاكتشفت ان كتاب ربنا رهيب لحفظ المجتمع، لكن لو كل حد شاف حد جاهل هاجمه المجتمع هيولع. انت متخيل؟ فحد شايفني جاهل هاجمه، انا بقى شايفه جاهل هاجمه، ده هتولع. وصلت؟ وبالتالي الامر اعرض عن الجهل. فانا هتتبع العلم ولا الهوى؟ طب ربنا قال انا مثلا في حد عامل غلطة وهوبا اكتشفتها له، ولو عملتها يتفضح، هتطلع تفضحه عشان بيهاجمك مثلا وترضي هواك وترضي تشبع غليلك كده، ولا تبين للناس انت ما شاء الله بتطبق وبتعرف تطلع المصايب بتاعت الاخرين؟ ولا قد نعلم انه لا يحزنك الذي يقولون فسبح بحمد ربك وكن من الساجدين واعبد ربك حتى يأتيك اليقين؟ ولا تلاقي آية بتقول مثلا وكذلك جعلنا لكل نبي عدوا، بيتكلم عن الأنبياء، فبالك أنت بقى شياطين الإنس والجن يوحي بعضهم إلى بعض زخرف القول، وتلاقوا بص لقيت له كذا الفيديو كذا فيه كذا، ويقعدوا يوحوا إلى بعض ويخبوا يتكتكوا ويكيدوا ويطلعوا كل واحد يتي كذا، يوحي بعضهم إلى بعض زخرف القول غرورا ولو شاء ربك ما فعلوه فذرهم وما يفترون. هيفتروا، سيبهم. فتلاقي كل النصوص بتقولك سيبهم، اعرض، ابعد، ركز في نفسك، وما جعلناك عليهم حفيظا وما انت عليهم بوكيل. فيحصل صراع ما بين العلم والهوى، هتتبع ايه؟ هتتبع الهوى من غير علم ويقعد بقى الشيطان يضحك عليك بالنصوص، هتضيع وتضل وتلاقي حياتك كلها، تلاقي نفسك في الاخر ماشي انت هماز مشاء بنميم، شغلك كله هماز مشاء بنميم، مصيبه سودة. انت مش واخد بالك انت ماشي بالنميمه وحد قالك ان ده نصرة الدين، مصيبه سودة. ولا تطبق يوم ربنا يحميك، وركز معايا بقى، فتهدى ولا يضرك من ضل. هنا الترك بقى. عشان كده ربنا قال في القرآن بل اتبع الذين ظلموا، شوف ظلموا لأنهم بيظلموا والدنيا كلها خربانة عندهم، أهواءهم بغير علم فمن يهدي من أضل الله وما لهم من ناصرين. برضو يعني هم ظلموا واتبعوا الهوى، فربنا هيضلهم ومفيش مخلوق هينصرهم. دايما تلاقي عنده مشكلة، ودايما تلاقي عنده أزمات مادية، ودايما تلاقي عنده يعني حتى تلاقيهم بيشحتوا بالناس، دايما يقول لك ادعمني وتبرع ليا، لانهم ما عندهمش مصدر دخل الا يعني حتى بياخد فلوس من حاجات حرام، ربنا يهديهم. فتلاقيه مزنوق دايما وعايز بيجري بسرعه، معتمد على انه ينزل فيديوهات او ينزل، انا بتكلم حتى على السوشيال ميديا، ممكن على الحياه او على العلاقات او الاسر، تلاقيه هو بيعيش على الغيبه، على الفضح، على الكلام على فلان، على ممكن يكون في شغل
ان انا عايز اترقى فادي اسفين في فلان واكذب على فلان واقول كلام كذب عليه عشان اترقى، فهو بيعيش على الرزق اللي مبني على حرام او مبني على معلومات غلط، فتلاقيه ما يعرفش يقف والا رزقه هيقف، وتلاقي ربنا بيبعت له رزق يجعله عليهم حسره ويجي له مشاكل وهو مش منتبه. وانا اعرف ناس بالاسم رجعوا لي بعد كده واعتذروا وربنا هداهم لما كانوا بيعملوا حاجات شخصيه معايا او مع غير يعني، لما فاقوا من الجحيم اللي كانوا عايشين فيه ده. ففي ناس للاسف بيعملوا ده مش واخد باله ان بيمنع نفسه من الهدايه وبيمنع نفسه من النصره كمان في الاهداف اللي عايزها. رقم 10، الكاذب الكفار، مش الكافر بقى. في النقاط الاولى كان اللي بيكفر، لا، اللي بيكذب ويكفر غيره. شفت الخطوره؟ ان الله لا يهدي من هو كاذب كفار. كفار يعني سهل جدا يكفر غيره ويكفر الناس بالاسم، فلان ده كافر، ده خارج من المله، ده مرتد، ده كذا، يبقى عمال يكفر كلمه مرتد او كلمه خارج من المله او كلمه كافر، عمال بيستخدمها. وفي بعض الناس خلي بالكم انا بكلم الشخص اللي بيسمعني، لان بعض الناس بيبقى من جوه هو شايف فلان كافر، بس عشان المجتمع ما يقدرش يقول كده فيبدا يتحايل. انت من جوه يا اللي بتسمعني حتى لو ما عندك سوشيال ميديا بتكفر فلان، انت مالك؟ انا اذكر مره كنا بنتكلم على حد، فحد قال لي طب بص انا مش هينفع اقول الكلام ده قدام الناس بس صدقني هو كافر. قلت له استغفر الله يا رب، ايه اللي بتقوله ده يا اخي؟ انت بتهاجمني على ان انا بعترض على بعض الاحاديث المنسوبه زورا لرسول الله، مش على السنه، الحاجات اللي اتقالت كذب على سيدنا محمد. طب ما في من السنه الصحيحه الرائعه الموروث الجميل حديث من اروع ما يكون يؤكده ايات القران. انتبهوا كده، من قال لأخيه يا كافر فقد باء بها أحدهما. ما هو أنت لو قلت لحد يا كافر، انتبه بقى، فقد باء بها أحدهما. أنت متخيل؟ ليه؟ طب ليه ما قالش فهو يبقى كافر؟ لأنه ممكن يكون اللي قدامه كافر بجد بيقول أنا كافر فبيقول أنا كافر. ما هو أنت قلت أنا كافر وأنت بتعترف، أنا بقول لك أنت بتقوله. زي ما بعض الناس يطلعوا لك أنا كافر، فأنا بقول هو كافر، هو قايل أصلا مش أنا بصنفه، هو بيعترف إنه كافر، خلاص أوكي. لكن حد بيصنف، انت كده كفرت بآيات ربنا، فانت اللي كافر، لان ربنا قال ما عليك من حسابهم من شيء، مش شغلك. وربنا قال وما انت عليهم بوكيل. وربنا قال انه بيضل كل كفار، اللي بيكفر كاذب كفار. فانت بتكفر ليه؟ مش شغلك. انت بتحط نفسك في حيطه في شرك وفي حته مصيبه سودة. وبالتالي ايا كان البشر ما تكفرش حتى لو حد عادين تاني، انت ما تعرفش علاقته مع ربنا عامله ازاي. يعني اذكر مره كنت بترحم على عالم انا اعرف انه كان مؤمن بالله بعلمي ليه ومؤمن باليوم الاخر بيعمل صالحا، هو ربنا يرحمه. قام حد قال ده مات كافر، انت مالك؟ انت ايه اللي عرفك ده كافر؟ انت ايه اللي عرفك؟ ولا حد جاب فيديو لحد في لحظه من لحظات حياته كان شاكك مثلا فقال كلام كفر فعلا وبعد كده ربنا هداه، وانت ما شفتش ان ربنا هداه، فانت جبت الفيديو اللي كان ايام ما كان شاكك. يعني مثلا دكتور مصطفى محمود الله يرحمه ما قعد فتره الحد، هو نفسه اعترف لو في الفترة دي أصدر كلام، أنا معرفش عمل ولا لأ، بس أنا بتكلم لو أصدر كلام وكتب وبعدين ربنا هداه أصدر كتب تانية، أنت ما شفتش التانية وشفت ده، هتقول كافر؟ أنت مالك؟ فالخطورة إن أنا ما ينفعش أكفر حد أو يبقى من جوايا شايفه كده، وده حتى في سنة الرسول صلى الله عليه وسلم وفي كتاب ربنا. فاللي بيعمل كده على أيا كان البشر، لأن بعض الناس للأسف ممكن يكفر سياسي، ممكن يكفر حد مختلف معاه في الرأي، ممكن يكفر على نفس الدين سنة وشيعة، وما أكثر اللي بيعمل يقول لك لا. أنا سمعتها مرة بودني، يعني على حد من السنة والشيعة بيقول على التاني، بيقول ده أشد كفرا من اليهود. يخرب حالك، إيه ده؟ فبيكفر، فالتكفير ده بيضل صاحبه وبيمنعه عن الهداية. رقم 11، المسرف الكذاب. خلي بالكم بقى، في فرق بين الكاذب والكذاب، المعلومة دي خطيرة جدا. الكاذب هو اللي لو حد سأله سؤال بيكذب، الكذاب اللي لما حد يقول حاجة يكذبه اسمه كذاب. هي في العامية مختلفة بس بألفاظ القرآن كذاب يعني لما حد يقول له انت كذاب فانا عمال اكذب الناس، ده اسمه كذاب. خلاص. وفي لفظ ثاني مكذب. المهم الكاذب هو اللي بيعمل فعل الكذب، والكذاب
هو اللي بيكذب الكلام اللي جاي من الآخرين. حلو؟ طيب اللي بيعمل بقى فعل كذاب كتير بيبقى اسمه مكذب. خلاص كده؟ وبالتالي ركز معايا، او خلينا العكس، مكذب يبقى بيعمل فعل تكذيب. الكذاب هو المستمر في فعل المكذبين. خلاص كده؟ يعني كذبت مره، كذبت تانية، فانا في مبالغه في تكذيب الاخرين بقيت اسمي كذاب. وبالتالي ان الله لا يهدي من هو مسرف كذاب. وخلي بالكم بقى الكذابين دول بيعملوا ايه؟ دايما في كل مجتمع يطلع معلومات جديده يكذبوها لانه ما يعرفهاش وما عندوش بيها علم. وفي برضو نقاط تانية جايه بعد شويه بتتكلم، ايات بتتكلم في النقطه دي. فعمال يكذب. اول مثلا ما طلع التليفون كذبوا كذبوا وقال لك ده. ودايما المكذبين يستندوا في تكذيبهم على الدين. يقول لك التليفون ده لا ده جن، ده شعوذه، ده خزعبلات، يقوم مدخلك الدين والجن والرعب. يستخدم الرعب ويستخدم الجن باسم الدين ويخوف الناس بقى طالما جن فتخاف انه بقى خارج الدين عشان يكذب المعلومه دي. عملوها في التليفون، عملوها في العربيات، عملوها في البرينتر، عملوها في حاجات كتير جدا، وبيعملوها الان في كل زمن بتلاقي فيه مكذبين. حلو كده؟ عمال يكذب لانه ما جالوش علم بيه. فانت دايما لما يجي لك معلومه جديده قول بص انا ما اعرفش عنها حاجه، وبحسب وعي الحالي مش مرتاح لها. لكن ما تقومش تكذب، تعرفش، لا درست ولا قعدت تجرب ولا عندك الوعي اللي عنده. فما تكذبش اي حاجه الا لما على الاقل تكون فعلا بما يتماشى مع القواعد اللي ربنا حطها، انك تبينت حق التبين، مش داخل باني فكره وعايز تثبتها. بتتبين بحياديه وبوعي، وتكون اصلا عامل الحاجات اللي فيها هدى عشان ربنا يكون بيهديك فتقدر تشوف الحق من الباطل من غير ما تضل. نقطة رقم 12، تولي الشيطان، او ان انا بتخذ الشياطين اولياء. والحتة دي خطيرة قوي، وما تزعلش مني، انا كنت بعملها وعملتها كتير، وعايزك تشوف انت كمان بتعملها ولا لا. انك انت اللي انت بتعمله، العمل اللي بتعمله الان في حياتك جايبه منين؟ انا مثلا لو حد نرفزني هبتعمل ايه؟ بتقوم تزعق وترد؟ يبقى ده شيطان ولا ربنا؟ طيب شايل الغل وما بتنساش القاسية، ده شيطان ولا ربنا؟ ربنا امر بالعفو، الشيطان العكس على طول. طيب عمال تمخمخ وتكتك لإيذاء فلان، لسخرية من فلان، لفضح فلان، لتعرية فلان. ايه تعرية فلان؟ وده اول ذنب اخرج ادم من الجنة، هتيجي بعد شوية ان شاء الله. وبالتالي انت الان بقى لما تكون كل اللي انت بتعمله ماشي في ده، سخرية، بتغتاب وتفضح، غيبة، نميمة، تشوف حد تشوفه تصنفه ضال، تشوف حد تكفره، تشوف حد تسخر منه، تريق عليه، الافعال دي كلها ربانية؟ تحس كده في تقوى، في انسان بيقربك من الجنة وتحس الله وتحس معاه شعور بالجمال والجنة والروحانية؟ ولا شيطانية فيها غل وفيها حقد وفيها فرقة وتفريق بين الناس؟ فانت بقى بتتولى مين؟ اللي بيتخذوا الشياطين اولياء معناها معظم الوقت بيعمل ايه؟ فاللي معظم الوقت بيتخذ الشياطين اولياء ربنا مش هيهديه ابدا، وبيضل حتى وان ظن انه يحسن صنعه. فراجع اللي بتعمله عند الغضب، عند الزعل، عند الاختلاف. انت وليك مين؟ عند الغضب حتى مع مراتك، مع احيانا بعض الرجاله مثلا عند الغضب ينسى كل اللي اتعلمه في الدين، واللي هو ينسى. تلاقي مثلا والله العظيم ساعات مره من ضمن الكوميديا شخص مخنوق من فلان ومش ناوي يسامحه، وكاتب على الجروب بتاع العيله التسامح والعفو. يا راجل ده انت فلان ما بتكلموش معايا، او فلان انت يعني لما تيجي سيرته تشتمه وتقول الله يلعنه انت جواك غل يا عم، في ايه معايا؟ مش اعرض، لان ربنا حتى خلي بالك في فرق بين الاعراض والتسامح. تسامح معناها ايه؟ تدعي له ربنا يهديه، من جواك متسامح، بس انا اعرضت مش عايز اتعامل معاه، ده اعراض. لكن غل وحقد وتدعي عليه وتدعي وتبقى عايز تنتقم وعايز تفضح وعايز تأذي، لا، وعايز ترد الأذية وترد الإيذاء، لا. وفي بعض الناس النهارده في الخلافات السياسية عايش في الجحيم ده ونفسه ينتقم ونفسه يشوف يوم في الفلان وعايش في الغل ده، فهيجذب لنفسه جحيم ولن يهدى، ومفكر أنه يحسن صنعه. ده كده اتخذ الشياطين، ما بيعملش العفو، وده مصيبة سودة. والغريب بقى ان لما تيجي تقول له تعمل العفو يخش الشيطان، ايوه هتميع دين، يا عم اعفو يا عم، في ايه يا عم؟ ده ربنا كان بيتكلم
يعني بصوا على الآية دي، من أكبر الآيات اللي بتتكلم عن العفو اللي ربنا ذكرها في القرآن. رائعة جدا. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله. طيب الآيات من دماغي ربما في بعد أقولها. المهم، في الآيات اللي بتتكلم على موضوع تولي الشيطان بقى، واللي بتضيع الناس عن الهدي أو الهدى وتوصلهم للضلال ومش واخدين بالهم، ربنا بيقول بسم الله الرحمن الرحيم: ومن الناس من يجادل في الله بغير علم، يجادل في الله بغير علم، ويتبع كل شيطان مريد، كتب عليه أنه من تولاه فإنه يضله ويهديه إلى عذاب السعير. استنى، يهديه إلى عذاب السعير، يعني ده من بنود الهداية برضو. مش قلنا الهداية ممكن تبقى إيجابية تبقى سلبية، هي محايدة. فاللي بيجادل في الله بغير علم يعني ما رجعش لكتاب. أصل كلمة علم، اوعى تقول لي العلم اللي جاي من الموروث، لا، اللي جاي من الموروث فيه علم وفيه غلط، لأن دخل فيه بشر، ففي الصح وفي الصواب. ده حتى النصوص فيها روايات، وساعات روايات عكس بعض، وساعات روايات بأشخاص عملوا حاجات مختلفة عن الآخرين. ما تقوليش علم بقى. عشان كده اللي جاي من عند ربنا هو العلم. فاللي جاي لي من الموروث أعرضه على العلم عشان أعرف العلم. يعني ما يجيش حد يقعد يجادلك. أكيد يعني أذكر مرة بقول لحد: طالما أنت في هدف حطيته ما وصلتلوش يبقى أنت بتعمل أخطاء، تعالى شوف أنت عملت إيه. قام طلع لي حد وقاعد يجادل: لا هو ربنا مش كاتبها له، هو يا عم ما تجادلش على ربنا بغير علم، هو ربنا مش كاتبها يا عم بالراحة بس، الله يهديك في إيه؟ لا عمال يا عم، طب هات الايات، انت في ايه؟ يعني ايه جبت من انت طلعت سألت ربنا؟ انت عمال تجادل عن الله بغير علم. ما ترجع للكتاب. وبالتالي هترجع للكتاب وتشوف النصوص، هتلاقي مفيش الكلام ده. هتلاقي هل تجزون الا ما كنتم تعملون، وجزاء سيئة بمثلها، واللي بيعمل حسنات بياخد حسنات، الذين احسنوا الحسنى وزياده. ما اصابكم من مصيبه فبما كسبت ايديكم. انت عامل حاجه، في حاجه اسمها يعني مش كاتبها لك، هو كاتب الاثنين، وانت عملت المكتوب اللي يجيب لك السيء. دور هو ايه بقى. هي قوانين استحقاق صارمه معايا، قعدت ابحث فيها سنين. معايا هعيد تاني، عاملها في كورس مكثف تقيل. بس نصيحه، الكورس ده تقيل قوي، اسمه قوانين الاستحقاق، في الاكاديميه عندي، اكاديميه عماره اونلاين يعني. ما تحضروش الا ما تكون على الاقل خدت الكورس الاول وهو قوه الكلمه والتفكير، والكورس اختراق جمال الطاقه، عشان تبقى مجهز حتى عقليا وتكون طبقت، والغشاوه فتحت اكتر والوعي بقى اعلى، فتستوعب باعمق قوانين الاستحقاق. حلو كده. يعني كنت بقول الاول قوه كلمه تفكير، لكن لقيت برضو لا، تقيل على بعض الناس. لما خدوا الاختراق طبقوا حصل روائع، لما دخل على الاستحقاق بعدها بقى الحمد لله بقى اروع واروع واروع. فخليه دايما يعني على الاقل خد قوه كلمه والتفكير وقوانين والاختراق المجال الطاقي قبل ما تدخل على الاستحقاق، لانه قوي. فبقول بقى لما بحثت في الكلام ده لقيت ان احنا كنا بنكذب على ربنا كتير، وبنجادل بقوه بغير علم. فاللي بيجادل على الله بغير علم مع انه بيتبع الشيطان، يوم ربنا يقيد له الشيطان كده يبقى وليه، وبالتالي مستحيل يهدى وبيضيع. في آية ثانية، ركزوا بقى في الآيات دي كده عشان خطيرة قوي، وبتحكي من أول الخلق: قلنا اهبطوا بعضكم لبعض عدو ولكم في الأرض مستقر ومتاع إلى حين، قال فيها تحيون وفيها تموتون ومنها تخرجون. يا بني آدم قد أنزلنا عليكم لباسا يواري سوآتكم وريشا، ولباس التقوى ذلك خير، ذلك من آيات الله لعلهم يذكرون. يا بني آدم لا يفتننكم الشيطان كما أخرج أبويكم من الجنة ينزع عنهما لباسهما ليريهما سوآتهما إنه يراكم هو وقبيله من حيث لا ترونهم إنا جعلنا الشياطين أولياء للذين لا يؤمنون وإذا فعلوا فاحشة، لأن دي فاحشة إن أنا أبدأ. خليني أشرح حتى وكمل الآيات. في نوعين من اللباس: اللباس اللي احنا بنلبسه خلاص المادي،
واللباس اللي هو لباس الستر، ان حد يبقى عامل حاجة وربنا ستره، حد يبقى عامل خطأ وربنا ستره. خلاص كده. لباس الستر ده اسمه لباس التقوى. خلاص كده. ربنا بيقي ان حد يعرف. كلنا بنخطأ، كلنا بنعمل اخطاء، كلنا بنعمل ذنوب، كلنا بشر. وبالتالي في لباس ربنا بيسترك تبقى انت عملت خطأ ما، او اللي بيستر جسمك السوءة كأماكن التبول والتبرز يعني. المهم، الشيطان لعبته نزع اللباس، حتى بتسمى في العامية ده أنا قلعت هدومه، ده أنا عريته، نزعت لباسه يعني بألفاظ القرآن اللي هي باختصار الفضح. الشيطان شغلته مع أوليائه أساتذة في الفضح، أساتذة في نزع اللباس. ده اللي بيخرج من الجنة، ده لا يهدى إلى الجنة، مستحيل يعيش جنة. عشان كده دول بيقولوا، لان بعضهم كان في التراث هم كتير قوي على فكره بيفضحوا فلان لو قعدتوا تقروا والله في كتب هي مش مشهوره كنت بتجنن وبتصدم. ازاي انت كبير واسمك كبير في الموروث وانت كنت عمال تعري فلان عشان مختلف معاه وتنزع لباس فلان وده ينزع لباس فلان. وبقوا من كتر نزع اللباس عند بعض التيارات على علماء الله عليك، ايوه ايوه افضحهم ربنا ينصر دينك يا ناصر الاسلام. في بعض الناس كده بيضخموا ويقلهوا من ينزع اللباس ظن منهم ده الدين معايا. المهم، فاللي بيعمل كده مصيبه سودة، ده لا يهدى وبيضل. بص بقى ربنا قال عنهم ايه. خلي بالك في حاجه اسمها فحشاء، في حاجه اسمها فاحشه. فاللي بيعمل الحاجات دي والفواحش دي ربنا نهى عنها. يقول لك لا ده في الدين. يا عم في إيه انت كمان؟ دين ايه؟ انت بتعمل ايه؟ مين قال ده دين؟ ما هو نزع اللباس، خلي بالكم، نزع اللباس عشان نعمل زنا ده حرام، ونزع اللباس عشان تفضح ده من نفس جنس ده اسمه من الفاحشة ومحدش واخد باله. ما انت بتنزع اللباس، بتبين السوءة. خلاص. التعري الجسدي بيبين السوءة فدي فاحشة، والتعري النفسي بيبين السوءة فدي فاحشة. فالاتنين عند ربنا اسمها فاحشة. تلاقي بقى اللي بيكذب يقول لك ده من الدين والدين امرنا نفضح والدين امرنا نعمل. بيعمل ايه بقى؟ واذا فعلوا فاحشه قالوا وجدنا عليها اباءنا. هم الائمه قالوا لا نميمه فاسق، هم العلماء قالوا معقول يغلطوا؟ هم اللي لو بيعملوا كده نعمل زيهم. شفت الكارثه بقى؟ عشان كده بيضلوا. لازم ترجع للكتاب. والله امرنا بها، هو ربنا امرنا بكده. يا عم انت هتكذب. كمل الايه. قل ان الله لا يأمر بالفحشاء. ربنا لم يأمر بنزع لباس ولا بفضح تحت أي مسمى. ده الشيطان مزين لك العمل، انت كده بتضل. أتقولون على الله ما لا تعلمون. قل أمر ربي بالقسط. قسط معايا. وأقيموا وجوهكم عند كل مسجد وادعوه مخلصين له الدين كما بدأكم تعودون. فريقا هدى وفريقا حق عليهم الضلالة إنهم اتخذوا الشياطين أولياء من دون الله ويحسبون أنهم محسنون. هم اتخذوا الشياطين أولياء من دون ربنا، يسابوا كتاب ربنا وخدوا الشياطين ويحسب أنه مهتدي زي الفل كده، وأتباعهم مفكرين زي الفل وهو بيضل نفسه وبيضيع نفسه. خلي بالكم، بيضيع نفسه عن الرزق في الحياة، عن السعادة، عن الصحة، عن التيسير، عن حاجات كتير جدا، وعن جنة الدنيا وجنة الآخرة. وهو فاكر إن أنا أحسن صنعا. انتبه من دي عشان دي حته خطيره قوي ناس بيقعوا فيها ومحدش واخد باله. عشان كده ربنا امر ايه؟ قل امر ربي بالقسط. القسط معناه ايه؟ ان انا اشوف كلام اي حد بقسط، اطلع الايجابيات. هيحصل اخطاء، اي بشر عنده اخطاء، يحصل اخطاء، خلاص اسيب ده واخد الايجابي. عشان كده الذين يستمعون القول فيتبعون احسنه. فانا اخدت بالقسط وشكرا، وربنا امر بده، فهكون من المقسطين، وساعتها ربنا هيحبني والله يحب المقسطين. رقم 13: من يتخذ إلهه هواه. معلش هقول جملة خطيرة شوية في الحتة دي، لأن أنا برضو وقعت فيها زمان وقعت فيها الفترة الأخيرة قريب آخر 22 في جزئية الأكل. اتخذ إلهه هواه معناها إيه؟ إن الهوى اللي بيحركني.
فلو خدناها في الاكل مثلا، انت رايح تاكل اللي بتحبه، يقول لك بقت في العاميه يقول لك انا ماشي بمزاجي. مزاجي؟ انت كده ماشي بهواك. يعني مش ترجع للكتاب تبص صح ولا غلط. انت رايح تاكل اللي بتاكله ده صح ولا غلط؟ ماشي مع الطيبات ولا مع الحاجات الغلط الخبائث؟ صحي ولا مش صحي؟ اللي انت بتعمله هيرضي هواك ولا بالامر اللي ربنا حطه؟ وبالتالي عند الغضب، عند الخناقات، عند التعاملات المادية، عند الصراعات، عند المشاكل، عند الشهوة لما تكون جعان، انت بتتبع ايه؟ طبعا لاننا بشر الشهوة بتبقى غالبة، فانت ما تحطش حكم على نفسك واقعد كل شوية قللها، لكن ما تجعلش الاله بتاعك يبقى هوى. يبقى انت كل شوية اللي بيحركك الفيلم حلو، المسلسل جميل، الاغنية الحلوة، العربية الحلوة، الخروجة الجميلة، الاصحاب، البيت الجميل، الجيم، الهوى. هوى شكل الهوى اللي محركك. طب انت جاي الارض تعمل ايه بقى؟ فين رسالتك؟ ايه التراك بتاعك؟ فين الاوامر اللي بتعملها اللي فيها اصلاح وفيها الامر باللي ربنا امرك بيه، كالامانه ربنا امرك بيها، والعيش بالقيم العليا، وعمل نفع للناس في اي مجال، سواء تكنولوجيا، كمبيوتر، ذكاء صناعي، ايا كان حاجه موجوده الان، حتى في الحاجه الدينيه، في الحاجه الصحيه، في الحاجه النفسيه. انتشر. ربنا امرك بحاجات كتير خطيره. ما يبقاش الهوى اللي بيحركك، دايما بترجع للاوامر. بص الايات دي كده: افرايت من اتخذ الهه هواه فاضله الله على علم. يعني حتى بيبقى عنده معلومات بس ربنا بيضله، وختم على قلبه وجعل على بصره غشاوه، فمن يهديه بعد الله افلا تذكرون. اللي بيتخذ الهوى، لان بعض الناس ممكن، ودي حتى شفتها كتير، لما يبدا يتدبر و... ويطلع معاني من القران بيبدأ يتشهر، لأنه بيطلع كلام غريب جديد، ويبدأ يقول معلومات الناس كلها تقول عليه واو، فيبدأ يتغر. ويبدأ لما يتغر بيحصل حاجة نفسية خطيرة جوه كده، يحس ان انا يا ارض تهدي ما عليكي ادي، فيخبط في فلان ويمسك في علان ويجيب اللي بالكذب ويقعد يقصقص للناس ويقول لك انت غلطانين، ويمسك يشوف عالم كبير يوم جايب له كلامه ويقعد يقصقص فيه ويخبط في كلامه وينتقده عشان يحسس الناس ان هو فاهم، ويعلق على فلان ويعلق على علان ويبدا يخبط يمين وشمال، ويبدا يتغر بالهوى. يعني انت خلاص ربنا ادالك معلومات، اللي هيقعد يتدبر اي تدبر بعد فتره بسيطه هيبدا الوعي عنده يعلى، فهيكتشف حاجات. ما تتغرش بقى. طبق وخليك بهدوء، واعرف انك ممكن تغلط، واسمع للناس لو حد نبهك لخطأ، تراجع تاني وارجع عيد وارجع تالت، وخلي معيارك ربنا. ما تتغرش. اللي بيتغروا تلاقيهم دايما بيطلعوا الآن بيهاجم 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 بيهاجم. يعني أنا شايف بعض الناس اللي بدأوا يرجعوا للقرآن بجد، ولكن لما بتفرج على إنتاجهم كله هجوم. يعني ما قعدتش في مرة كده أفادني بإني أطور علاقتي مع ربنا، وإني أعمل خطوات عملية لتطويري، ولا أعمل خطوات عملية إن أنا أبقى حياتي جنة. بس كله تخبيط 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 تخبيط. عشان كده لما قررت أمسك التراك ده، قلت من فضل الله أنا هخلي على الأقل 90% من اللي بعمله بناء، بيبني، بقدم فكر، بقدم معلومة. ولازم معايا فاس هخبط، بس التخبيط عمره ما هيعدي 10% من محتوى الحلقة أو محتوى الحاجة اللي بعملها. لازم هخبط، بس ما يبقاش من اولها لاخرها كله تخبيط، كله تكسير، كله هدم. لا، فين البناء بقى؟ الاصل هو البناء. فاللي بينسى، وده على فكره الايجو بيلعب شويه، تحس انه دايما بيخبط، دايما يستضاف في الحلقات لما يكون بيخبط، لما يكون بيهاجم، لما يكون بيعمل. وفعلا لما بيهاجم بالقران بيبقى معاه سلاح، يعني بيلجم اللي قدامه، فبيتغر اكتر ويبدا كذا. يقوم ساعتها ربنا يضله على علم، ويقوم يلاقي القران ضل وراح في داهيه. يعني اذكر يعني بعض الناس، من غير ما اقول اسماء بقى، مش عارف لو قلت اسمه هيبقى معروف يعني، استغفر الله يا رب بلاش، المهم. بس يعني يبدا يخوف الناس ويرعبهم، وتلاقي كلامه بقى مرعب، وتلاقي الدنيا خربانه وبدا يخش في حاجات ترعب مش تهدي، والجحيم والدنيا هتقع والكلام هيروح. مش عايز اوضح بقى عشان ما بقاش اقصد حد بعينه يعني. بس انا بتكلم ان بيضيع وبيضل لما الانسان بيبدا الهوى يطغى عليه. ومش عايز اقول كده عشان يعني احيانا بعض الناس بيفوق وبعد كده بيبدا يعمل. احنا كده الليل خلاص كده. طب اديني حاجه افطر بيها بسرعه، اديني كده تمرايه. بسم الله. بسم الله الرحمن الرحيم. وهات ازازه ميه. يلا افطروا معايا. بسم الله الرحمن الرحيم. انا ما اعرفش بقى انتوا في اي دوله، بس انا هفطر دلوقتي. في ناس ما شاء الله لسه معانا اهو 11,000. انتم رائعون. افطروا واحنا بنسمع مع بعض.
بسم الله الرحمن الرحيم. وحشني رمضان وفايلات رمضان. شكل الحلقة دي تبقى حلقتين، اللايف ده يكون حلقتين ان شاء الله. انا لازم اوضح النقاط مهمة، لازم اوضحها معلش. وعارف ان اللي بيتابعني من زمان هيبقى في نقاط هو عارفها، بس انا يهمني اللي ما يعرفش او اللي بيتابع جديد. فعشان كده متعمد ان انا آه، ادي كل نقطة حقها عشان تبقى واضحة وتبقى الخيوط كلها مرتبطة ببعض. أشد أنواع الضلال هو اتباع الهوى، يعني حتى ربنا في القرآن بيأكد أن الضلال أشد درجة فيه اتباع الهوى. فإن لم يستجيبوا لك فاعلم أنما يتبعون أهواءهم ومن أضل ممن اتبع هواه بغير هدى من الله إن الله لا يهدي القوم الظالمين ولقد وصلنا لهم القول لعلهم يتذكرون. يعني حتى الناس دول أي حد ضال لازم ربنا هيوصل له القول والكلام الصح عن طريق أي حد، هو بقى سمع منه أو طلع يهاجمه أو طلع يتريق عليه، القول وصل لك كده بقيت محاسب. عشان كده في آية في القرآن بتقول بسم الله الرحمن الرحيم، خليني بس أجيبها عشان ما تبقاش من الذاكرة. بسم الله الرحمن الرحيم. فانظر كيف كان عاقبة المنذرين فساء مطر المنذرين. فانظر كيف كان عاقبة المنذرين. فالمنذر ده معناه انه وصل له القول، خلاص حد وصل لك ان ده خطأ، وحد وصل لك اللي بتعمله ده مش مظبوط، وانت وصل لك لم تستمع بقى، اتريقت او هاجمت او سخرت او كملت، انت حر كده وصل لك. بتسرع جدا من استحقاق الجزاء بتاعك وانت مش واخد بالك. لان يعني بعض الناس ممكن يكون بيعمل ومش واخد باله ومش منتبه، او فعلا بيحسب انه يحسن صنعه، فلما الكلام يوضح له عارف يكمل اكتر، خلاص كده بيبقى يعني بيمعن اكتر، بيمشي مع الهوى اكتر فيمعن اكتر في الضلال، فيبقى كده بتقفل في وشه ويعيش جحيم. ده اللي بنسميه بقى بيخش في درجات كبيره جدا من الاكتئاب والخنقه ويفكر في الانتحار، بيبقى الدنيا كلها مقفله في وشه من كل اتجاه، هتلاقيه بيعمل حاجات كتير جدا من الحاجات دي هو مش منتبه او مش واخد باله. 14 تكرار الايمان والكفر، ان هو يؤمن شويه بعد كده يكفر تاني، بعد كده يصدق شويه بعد كده يخش تاني يكفر تاني. ما هواش بس خلي بالكم مش يشك، لا انت ممكن تشك وتتبين، لكن يؤمن ويتاكد ويكفر. معناه ايه؟ يعني هو من جوه عارف بس ما بيبينش او بيعمل عكسها عشان مصلحه معينه او عشان حاجه معينه. يقوم بعد شويه يرجع تاني بعد كده يكفر تاني ويزداد كفرا. عشان كده ربنا قال في القرآن بسم الله الرحمن الرحيم يا أيها الذين آمنوا بالله ورسوله والكتاب الذي نزل على رسوله والكتاب الذي أنزل من قبل ومن يكفر بالله وملائكته وكتبه ورسله واليوم الآخر فقد ضل ضلالا بعيدا إن الذين آمنوا ثم كفروا ثم آمنوا ثم كفروا ثم ازدادوا كفرا لم يكن الله ليغفر لهم ولا ليهديهم سبيلا بشر المنافقين بأن لهم عذابا أليما. شوف بقى هو كده آمن وكفر، يعني كفر يعني عارف ومخبي، ثم آمن وكفر يعني عارف ومخبي ويعملهاش، ثم كفر وازداد كفر كده دخل في منافقين. انسى الدنيا بتلخبط معاه، وربنا كأنه بيشرح لنا المنافق بيمشي ازاي عشان وده بيضل وبيضيع بصورة كبيرة، وبعض الناس بيقعوا فيها وللأسف يعني مهم انه يسمعها عشان لو بيعملها ينتبه منها، عشان دي حتة خطيرة قوي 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 قوي. عشان كده هكمل بس بقية الآيات دي. بشر المنافقين بأن لهم عذابا أليما الذين يتخذون الكافرين أولياء من دون المؤمنين أيبتغون عندهم العزة فإن العزة لله جميعا وقد نزل عليكم في الكتاب أن إذا سمعتم آيات الله يكفر بها ويستهزأ بها
فلا تقعدوا معهم إنكم إذا فلا تقعدوا معهم حتى يخوضوا في حديث غيره إنكم إذا مثلهم إن الله جامع المنافقين والكافرين في جهنم سعيرا. يعني حتى لو بتسمع آيات الله بيستهزأ بيها أو بيكفر بيها، الهوى هيخليك تقوم وتدافع وترد. هتتابع الهوى ليه؟ اهدى. هتكفر بالآية دي ليه؟ الآية بتقول لك لو سمعتوا كلام ربنا بيكفر بيه ويستهزأ بيه فلا تقعدوا معهم حتى يخوضوا في حديث غيره. هتكفر بيها انت حر. في بعض الناس بقى يبقى عارف بس الهوى شغل، يقوم ده هو عارف بس مش قادر وماشي الهوى. طب ليه بتعمل كده؟ وبالتالي انتبهوا الله يخليكم الحته دي، لان ده بيعمل مصايب. والناس بتحب الهيصه والهيلمان وعايز يبين انه بينصر الدين ولا وهلموا نصرة الاسلام وهلا انصار الشريعه. كلام كده ايجو جمعي ديني ملوش علاقه بالدين خالص، ده الهوى. فانتبه وطبق كلام ربك، واعرف ان اذا كان كتاب ربك ربنا قال لك تعمل معاه كده، فاذا كان رسول ربك بيحصل فيه كده برضه هتطبق نفس الموضوع. لا تقعدوا معهم، تمشي بهدوء. عارفين ليه؟ لان نفسيا يعني اي حد دارس علم نفس هيبص على الايات دي متاكد ان اللي عاملها، مش عارف اذا كان ينفع اقول الجمله ولا لا، بس يعني ايات عبقريه. بلاش اتكلم على ربنا على الايات، يعني ايات عبقريه. ليه؟ لان دايما بقولها للناس لما الواحد فاهم علم نفس، بقول لهم هو مين اللي ينفع يهني؟ انا لا اهان. لو حد النهارده اتكلم عليا كلام سلبي، انا شايف انه بيطلع كلام سيء من بقه، لكن انا لا اهان، لان ده كلام. وربنا بيقول كلام في القرآن، فربنا بيقول ولقد كرمنا بني آدم، فربنا كرمني، وده جاي بيقول لي كلام سيء. فأنا هصدق كلام مين وهكفر بكلام مين؟ هكفر بكلام ربنا، هتضايق وهتنرفز وابقى عايز ارد، لأن هبقى شايفه أهني. إذا أنا أهان، واللي بيهان بالكلام ده هش من جوه. اللي بيهان لما حد يقول عليه كلام سيء هش من جوه، مش مؤمن بأن ربنا كرمه، مش مؤمن بآيات ربنا في الكتاب. ربنا قال لي كرمنا بني آدم، شكرا خلاص. فأنا مكرم رغم أنف أي مخلوق، اللي خلقني مكرمني. وصلت؟ وبالتالي لما الاقي حد بيتكلم كلام سيء على رسول، أنا هيبقى صعبان عليا الراجل ده، مش هحس إن الرسول اتهان. مين ده اللي يهين أصلا؟ مين؟ يعني تخيل كده بالظبط، واحد حاكم كبير ماشي وعيل صغير في الشارع قال كلام سلبي عليه، هينفع يتنرفز وهاتوا الواد ده في عصوده بيهني؟ هتقول ايه الراجل ده صغير. فانت اذا انت اتنرفزت فانت اصلا انت اللي اهنت رسولك. دي حته نفسيه خطيره. اللي بيقعد يتنرفز ده اللي اهان رسوله ويعمل فيها بقى اللي يخش طب بقى بالهوى. هوى ايه؟ ربنا قال لك لا تقعدوا معهم حتى ياخذوا في حديث. نفذ الامر، شكرا. ده خد الخطوره بقى، انكم اذا مثلهم. لانك لو رديت هيرد، فممكن تخليه يسوء ويغضب ويتجنن ويعاند ويقعد ينشر ويطلع في الاعلام، فانت بتولع الدنيا. سمعته بيعمل كده امشي. لقيت حد عمل كده تجاهل، محدش هيعرف ولا حد هيسمع، لان ردة فعلك خلت مليارات العالم عرفوا. لو حد مثلا نزل حاجة سيئة على الرسول ولا اتريق على كتاب ربنا ولا قرر يحرق المصحف، لو الناس بص عليه وضحكت ومشيت محدش هيعرف، ولا مخلوق هيعرف غير الخمسة اللي حواليه ولا العشرة اللي حواليه. لكن اللي بتعمله بمعية الشيطان بتخلي العالم كله يعرف. فهمتوا بقى؟ عشان كده ربنا قال انكم اذا مثلهم، انت اللي اشتغلت له اداة دعاية. وصلت؟ فطبق كلام ربك وبلاش الهوى عشان ما تبعدش عن الهداية. رقم 15 الكفر مع الظلم. ورقم 3 هم 3 مع بعض، كفر مع ظلم مع صد عن سبيل الله. خليني هنا اوضح ايه معنى الصراط ومعنى السبيل. ركزوا معايا. ببساطة لو تخيلنا كده ان في انبوب مدور طالع من تحت لفوق، حلو كده، انا جواه لو طالع لفوق فانا على الصراط المستقيم، ولو بنزل لتحت فانا ماشي نحو صراط الجحيم. خلاص كده؟ طيب خلي بالكم بقى، لو هو الصراط ده، دي شرحها بالتفصيل بقى بالجرافيك والكلام ده كله في كورس الاختراق المجال الطاقي عشان تبقى عارف انت ماشي في انهي تراك.
فازاي تخترق بقى التراك السلبي التراك الايجابي وتعيش فيه. الصراط ده جواه مسارات. عارف طريق في السيارات لو انت ماشي في مثلا طريق من مدينه لمدينه بتلاقي كذا حاره، فلو تخيلت بقى ان الصراط كذا حاره لفوق دي اسمها السبيل. ففي سبل لله وفي سبل للشيطان. اللي بيبعد عن سبيل الله بيضل ويتبع سبل تانية. ففي حد بياخد السبل بقى الغيبة، سبل انه يضيع. في حد بياخد سبل العلم، سبل التزكية، سبل مثلا الخلق والكرييشن والإبداع، من أسماء الله سبل. خلاص كده. فبكل اسم من أسماء الله سبيل، وأي سبيل هتبذل فيه جهد هو جهاد في السبيل. هعيد الجملة تاني، كل اسم من أسماء الله أنت بتبذل فيه جهد، فأنت الآن تجاهد في سبيل الله. في الموروث خلوك جهاد في سبيل الله القتل والدم، لا ده واحد منهم لو في حرب. خلاص. لو أنا أنا النهاردة في دولة جاية تحاربني وأنا في سبيل النصرة وسبيل الحفاظ والحماية، في السبيل ده هحارب. أنا بحارب أجل السبيل، من أجل السلام، حتى الحفاظ على دولتي، الحفاظ على نفسي. فأنا في ده سبيل منهم من وسط كذا سبيل تاني. في سبيل العلم بقى، في سبيل كل اسم من أسماء الله بما تشاء وما تريد. فأنا بقى بختار في الصراط أي سبيل المفروض تبقى طول الوقت أنا عايش فيه، عشان أضمن أن أفضل في التراك الإيجابي، فما بعدش، ما يحصلش مشاكل في حياتي. ليه بقول الجملة دي؟ عشان اللي مش واخد باله من ده لما يجي حد يرجع الناس أو يقرب الناس لسبيل من سبل الله يطلع يصد ويهاجم. يعني حد مثلا ربنا أمرنا بالتدبر، دي أوامر الله، ما كل أمر كمان سبيل وكل اسم سبيل. ما أمر التدبر بيودي لاسم الله العليم ويعلي العلم، واسم الله المبين بيعلي البيان. فالسبل دي بتوصل لده. يجي حد يخليك تدبر، يوم حد يطلع يصد اوعى تتدبر ويشتغل بقى إما يهود أو نصارى، يرجعك اللي قبل كده أو إيه هي كده وإلا، ويبدأ يصد عن السبيل. فالمشكلة بقى إنه مش كفاية إنه كفر، ومش كفاية إنه حط أحكامه بيظلم، لا وبيصد كمان، فعمل الثلاثة الموبقات. حلو كده. فبيخرب الدنيا في حياته وهو مش واخد باله. إن الذين كفروا وصدوا عن سبيل الله قد ضلوا ضلالا بعيدا. إن الذين كفروا وظلموا لم يكن الله ليغفر لهم ولا ليهديهم طريقا إلا طريق جهنم خالدين فيها أبدا وكان ذلك على الله يسيرا. خلي بالكم، قلنا السبيل، قلنا الصراط، وقلنا السبيل. طب الطريق هو جاي منها طريقة، هو جوه السبيل الطريقة اللي انت بتعمل بيها الشيء. خلاص. يعني النهاردة مثلا انا عاوز امشي في سبيل اسم الله العليم، فاستخدمت طريقة معينة قربتني من ربنا، وطريقة معينة وصلتني ليه صح. يوم حد جاي يهاجمك ويخليك تقعد تعمل طرق تانية، ممكن الطرق تانية تكون طرق جهنم وانت مش واخد بالك، طرق تخليك. يعني مثلا هديكم مثال، لو انا النهارده ربنا امرنا بالصبر، خلاص، ففي حد هياخد الطريق بتاع الموروث ويقول لك اصبر واحتسب، بمعنى الكتم. ده طريق جهنم، ده بيقعد يكتم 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 لما تعمل نار حرفيا جوه، والنار دي بتشعلل وتولع، ودي احد معاني جهنم في الدنيا. وصلت؟ وكل ما يعوز يخرج منها اعيدوا فيها، هو مش واخد باله. ده احد المعاني لو خدها نفسيا، لان هي معنى تاني اخطر، يتماشى مع الثلاث نظريات اللي قلت لكم عليها بتاعت الاستحقاق، لما كنا بنتكلم في اللايف عن ليه بيحصل للاطفال الموت او الدمار او الكلام ده. يعني اعيدوا فيها، بنتكلم بقى اعاده الحياه تاني. المهم بعدين انا بتكلم فيها تاني بالتفصيل. اللي انا اقصده ان بيعيش جحيم ويجي يطلع ويفكر بقى يا رب خرجني ورب خلصني من الدنيا، يقوم يتعاد ويرجع فيها تاني، يفكر انه توفي وخلاص يقوم يرجع تاني، ويفضل يعيد لغايه ما يظبط، يبقى الى جهنم او الى بقى الخلود في الاخره لو ما فاقش في المراحل اللي قعد فيها. الخلاصه ان انا مهم اكون مركز بقى. لو انا اتبعت الطريق او السبيل العلم ومله ابراهيم، فاقعد افكر واقعد اعيد حساباتي واقعد اراجع واقعد افكر الصبر، ده الصبر معناه الحياد، بشر الصابرين الذين، وابدا اشوف بقى معناه ان انا مش متعلق، معناه اني رايق مش كاتم، فبطبقها ابدا امشي فيها. يقوم جاي حد يصد عن السبيل ويرجع، فيفضل ماشي في طريق جهنم ومش واخد باله. برضو الاستغفار،
في حد ممكن يكون ماشي بالطريقه دي ما لا قاعد استغفر الله استغفر الله استغفر الله استغفر الله، يقعد يعد ارقام والكلام ده كله بالالف والالفين والخمس الاف، وفاكر ان هو يحسن صنعه وبالسبحه الصيني والما اعرفش مين والكلام ده كله. هو عمال يكدس طاقات سيئه، والدنيا عنده بتلخبط وعنده مشاكل وعنده ديون وعنده خناقات وعنده امراض، عمال يضخم جحيم وجهنم وماشي غلط، ماشي بطريقه غلط. عشان كده اللي بيتبع ملة إبراهيم وبيشغل عقله دايما ربنا بيديله الطرق الصح، فبيوصل وبيفهم إزاي أمشي في الصراط وأمشي عن طريق أي سبيل، فيبدأ يرتقي إلى أعلى وأعلى ويهدى بطريقة إيجابية. إن الذين كفروا وصدوا عن سبيل الله قد ضلوا ضلالا بعيدا. إن الذين كفروا وظلموا لم يكن الله ليغفر لهم ولا ليهديهم طريقا إلا طريق جهنم. خلي بالكم بقى، معلش أقول كلمة صعبة. لما بعض الناس لقوا بيعملوا الطرق الصعبة والطرق الكتم، هو ربنا قال لنا ما جعل عليكم في الدين من حرج. يعني لا انت تبقى مخنوق ولا في ستريس ولا بتعمل حاجة غصب عنك، ولا صابر ومحتسب ومولع وكاتم وباسم قال يعني عايز اعفو بقى فانا هعفو يعني هكتم برضو. والطاعة للزوج معناها اسمع كلامه غصب عني، معناها اجبار، فانا هكتم وبطيع زوجي عشان اخش الجنة واطيع كذا. هو كده، هو اتشوه المعاني الدينية فتقدم الطريقة طريق جهنم. فلما لقوها طريق جهنم والناس بدأت تنفر، راحوا مؤلفين نص مكذوب على سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم وقالوا ايه؟ حفت الجنة بالمكاره. وألفوا نص تاني مكذوب يقول لك ايه؟ القابض على الدين كالقابض على الجمر. ما هم مادين من طريق جهنم ومخلين الناس يمشوا عليه، والناس مخنوقة ويقول لك هو ده الدين. يا رب انا اسألك الثبات، لانه عارف انه هو بيعمل حرب تخالف المنطق وتخالف النفس وتخالف الفطرة، وتقدم طريق جهنم ده باسم الدين، وقال لك بقى هو كده واثبت. فانت فعشان بدأوا يتفلتوا وبدأت ناس تفلت منهم لأن ده مش منطق وده مش دين، فألفوا لهم الأحاديث دي عشان تصبرهم. القابض على الدين قابض. جمر مين؟ جمر مين؟ الدين ده بيعيشك جنة، جمر ايه؟ الآية دي تعرفك بقى مش هيلاقوا الطريق يعني، ولا ليهديهم طريقة، مش هيوصلوا للطرق اللي تعيشهم في السبل وتعيشهم في الصراط وتعيشهم في جنة، ولكن هيعيشوا في طريق جهنم. هتلاقي الدين متقدم له مكلكع ملخبط ويعيش برعب. عشان كده لما لقوا الناس بقوا مش عارفين وبقوا بيتفلتوا بالطريقة الجهنمية اللي قدموها دي، راحوا مركزين على الدعوة بالترهيب والتخويف عشان تخليك قاعد كده، فخربوا الدنيا أكتر. وصلت؟ أنا بحلل تفسيا الهيستوري اللي حصل في أمتنا لما بقى شكل الدين بيتقدم بطريقة جهنم ومحدش واخد باله. 16 عدم الإيمان بآيات الله. إن الذين لا يؤمنون بآيات الله لا يهديهم الله ولهم عذاب أليم. إنما يفتري الكذب الذين لا يؤمنون بآيات الله وأولئك هم الكاذبون. يعني أنا النهاردة لا أؤمن بآيات الله، يعني مش واعيها ومش واخد بالي منها. خلي بالكم، أنا لا أهدى وبعيش ألم لأني مش مؤمن بآيات الله. خلاص؟ وخلي بالك ان لما بكفر بيها معناها ان باخد اكتر واسوأ. فعشان كده مهم جدا افرق بين الاتنين دول، ان انا لازم ابقى عمال اقرا، واول ما الايه تبقى في محل ان انا مؤمن بيها ومصدقها يختفي الالم. عارفين يختفي الالم معناه ايه؟ زي ما قلت المثال من شويه، لما ربنا قال ان مع العسر يسرا، دي ايه قرانيه. لو انا امنت بيها مش هعيش الم، لكن لو ما امنتش بيها هعيش الم ومش هعرف اهدى. لكن لو آمنت وصدقتها سأهدى بسهولة، هوصل بأسرع ما يكون بإذن الله. دي نقطة رقم 16. نقطة رقم 17 المجادلة بالباطل لإدحاض الحق. خلي بالكم، اللي ربنا سبحانه وتعالى أنزله هو الحق. قل هو الحق من ربك، وما دون الله هو الباطل. يعني حتى في آيات بسم الله الرحمن الرحيم، ذلك بأن الله هو الحق وأن ما يدعون من دونه هو الباطل وأن الله هو العلي الكبير. ده في الحج. وفي اللقمان حصل تغيير صغير كده، ذلك بأن الله هو الحق وأن ما يدعون من دونه الباطل. خلاص؟ وأن الله هو العلي الكبير. فربنا بيقول لنا أي حاجة من دون الله، وطالما دون الله دخل فيها البشر وأي حاجة تانية، هي باطل. أنا بقى لما أخده لو عكس اللي ربنا قاله فمليون% باطل.
لو ماشي مع كلام ربنا أو بيوضحه فده ماشي مع الحق. اللي بيحصل إيه بقى؟ إن بعض الناس للأسف بيجادل بالباطل لإدحاض الحق. هديكم مثالين حصلوا معايا شخصيا. ربنا في القرآن بيقول إيه؟ بسم الله الرحمن الرحيم: يا أيها الذين آمنوا عليكم أنفسكم. أهو هركز في نفسك، يعني ده اللي عليك، يعني عليك، يعني أنت اللي مطالب تشتغل وتطبق وتنفذ وتلاقي النتيجة عليك أنت، لكن غيرك تبلغ بس، تبين بس، لا تجبره ولا تخليه يطبق ولا تهديه، تبين له بس. خلاص، ليس عليك هداه انك توصله النتيجة، يعني مش شغلك. المهم يعني مش شغلك تفضل لغايه ما يعمل حاجة، لا، انت تبلغه خلاص، شكرا. خلاص، حتى الصلاة، عشان كده تعرف المتألف كذب بقى: وأمر أهلك بالصلاة واصطبر عليها. هو أمر يا حبيبي صلي واصطبر عليها، ده مبالغة في الصبر، لا قال لك قوم ولا اهدي ولا نفذ ولا عصايه ولا اضرب ولا الكلام ده كله. خلاص كده تعرف التأليفات كلها اتقالت لما خربت الدنيا وبعد ناس على الدين وتقدم بشكل خلت الشباب يكره الدين اصلا. فالمهم، وبالتالي النقطة المهمة ان انا بقيت واعي وبقيت فاهم ان ربنا بيقول لي ليس عليك هداهم ولكن الله يهدي من يشاء. خلاص. وآية تانية: يا أيها الذين آمنوا عليكم أنفسكم لا يضركم من ضل. يوم حد تاني بقى جاي، ما هو الموروث زي ما اتفقنا الشيطان فيه لعب كتير، اتألف في الآيات اللي بتصلح الأمة وتقلب حياة الناس جنة، اتألف حاجات عكسها عشان تبعد الناس عن المعاني. يوم واحد طلع لك لأ، ده سيدنا أبو بكر، وده بيقولوا بقى في أسباب النزول، قال والله إيه لو ما عملتوش كذا وكذا ربنا هيسلط عليكم والدنيا هتتدمر، ويقوم عاكس لك الآية، فعمال يجادل بالباطل ليدحض الحق. يا عم الآية واضحة: واحد، يا أيها الذين آمنوا عليكم أنفسكم. اتنين، لا يضركم من ضل إذا هديتم. ده نتيجة اهو. خلاص كده. واحد، وآية بعد كده ليس عليك هداهم. آية بعد كده ما على رسولي إلا البلاغ، ما عليكش إلا البلاغ. وحتى الرسل، فما بالك أنت بقى وأنت رايح تبلغ اسمك رسول برضه، على فكرة هنجيلها بعد شوية. خلاص، اسمك كاسم، عشان بس كلمة رسول اتضخمت واتقدست وبقى شكلها، يعني مع إن كلمة رسول في القرآن كلمة مهمة قوي هتجيلنا بعد شوية لما نوصل لها إن شاء الله. ف برضو وما أرسلناك عليهم حفيظا وما أنت عليهم بوكيل. وصلت؟ فالآيات واضحة. حد يجادل الباطل؟ لا، أنت لازم لما تشوفه تنسفه وتعمله، ويتألف حاجات وقصص لإقناعك بعكس الآيات. خلاص؟ فيقعد يجادل بالباطل ليدحض الحق. أنت حر. عشان كده مرة حد كان بيجادل معايا وكان نقاش طويل، بقول لك إيه من الآخر أنت النهارده في دولة كذا، حياتك كويسة؟ قال لي لا. قلت له رزقك حلو؟ قال لي لا، اصل فلان كذا كذا. قلت له فلان ده ضل ولا مش ضل من وجهة نظرك؟ يعني فلان ده اللي فعلا قهرك واللي عمل لك كذا، من وجهة نظرك ضال ولا مش ضال؟ قال لي ضال. قلت له اذا ضرك؟ قال لي اه. قلت له اذا انت مركزش في نفسك وما اهتدتش، شكرا، انا ما ضرنيش بقى ومش هيعرف يضرني، ومركز في نفسي واخد اللي انا عايزه ورزق زي الفل. انا طبقت اهو وانت بتطبق اهو. كفايه جدال بقى، كفايه جدال بالباطل لادحاض الحق. وبالتالي الناس دول كتير قوي بقى، تقول له قال الله يقول لك قال فلان. يا عم قال الله قال فلان، يخرب بيجادل بالباطل لإدحاض الحق. دول بيتعموا ما بيحصل لهمش الهداية. وصل الآيات كده: ولقد صرفنا في هذا القرآن للناس من كل مثل وكان الإنسان أكثر شيء جدلا. ربنا بيتكلم على القرآن وعلى الأمثلة ربنا حطها في القرآن. وما منع الناس أن يؤمنوا إذ جاءهم الهدى ويستغفروا ربهم إلا أن تأتيهم سنة الأولين أو يأتيهم العذاب قبلا وما نرسل المرسلين إلا مبشرين ومنذرين ويجادل الذين كفروا بالباطل ليدحضوا به الحق واتخذوا آياتي وما أنذروا هزوا ومن أظلم ممن ذكر بآيات ربه فأعرض عنها ونسي ما قدمت يداه إنا جعلنا على قلوبهم أكنة أن يفقهوه وفي آذانهم وقرا وإن تدعوهم إلى الهدى فلن يهتدوا إذا أبدا. يعني حتى تذكروا آيات ربنا هو ماشي، يا عم اللي انت بتعمله ناسي ما قدمت يداه، انت بتعمل بلاوي، تيجي تنبهه تلاقيه عمال يعمل غلط ويعمل كذا بيعمل كذا. ده بيستدعي أو بيستحق الغشاوة اللي تخليه لا يهدى. وبالتالي أنا ليه بقول الجملة دي؟
ان كمية الناس اللي كانت مش فاهمة ومش عارفة انا ليه بطبق ما بيجيش نتائج، انا ليه مش عارف اوصل لاهدافي اللي عايزها. انت لم تهدى. انت اصلا كلمة هداية زي ما اتفقنا قلت لك انسى الناحية الدينية. الهداية ان انت اصلا تصل من نقطة لنقطة انت عايزها، انت بتعمل حاجات تمنعها كهداية بصفة عامة. فبالك بقى لو عايز هداية للجنة، هداية للنعيم، هداية للرزق، انت بتمنع عنك نفسك عنها لو بتعمل البنود دي، فانتبه منها بالله عليك. طيب 18 وركز كويس قوي، الكلام ده مش هيعجب ناس كتير. بسم الله الرحمن الرحيم. اتباع الآباء والأجداد. إن أنا عمال اتبع الآباء والأجداد، مش خلي بالك بقى أنا ماشي وراهم، هم كانوا بيعملوا إيه فأنا بعمل زيهم من غير ما أفكر. ولو فكرت وحسيت إن الفكرة اللي جات لي مختلفة عنهم، أحس إن أنا مش قادر، معقولة كلهم غلط وأنا صح، وتلاقي نفسك عايز تعمل زيهم. ويجي بقى النصارى يقعدوا يتكلموا ده الآباء، ده فلان، ده العلامة العليم، اسمع الكلام. ويجي اليهود انت اتجننت يا ضال يا مضل، ويضرب او يأذي او يستخدم القوة او السيطرة عشان يرجعك. يهود نصارى. حنيفيا انا بسمع لكل الكلام حتى لو جاي من اي فلان، وافكر واتبع الصح احسنه من غير ما يكون اي حد بيحركني الا اتباع الهدى اللي ربنا أنعمني بيه في العقل والتفكر والتدبر. الآية بتقول يا أيها الناس كلوا مما في الأرض حلالا طيبا ولا تتبعوا خطوات الشيطان إنه لكم عدو مبين إنما يأمركم بالسوء والفحشاء وأن تقولوا على الله ما لا تعلمون. شوف التلات حاجات دول: سوء، بتعمل حاجات سيئة وبتعمل حاجات بتضايق بتأذي ناس، والفحشاء ممكن تنزع اللباس تفضح حد، وتعمل حتى فحشاء لو خدنا موضوع الزنا والكلام ده. طبعا الفحشاء جاي منها القول السيء والتنابز بالالقاب والحاجات دي. وان تقولوا على الله ما لا تعلمون، ده ربنا ما عملش، ده ربنا بيقول لي، ده ربنا كذا، وانت اصلا ما جبتهاش في الكتاب، بتتكلم كده وخلاص. فثلاث حاجات الشيطان بيخلي الناس يعملوهم. واذا قيل لهم اتبعوا ما انزل الله قالوا بل نتبع ما الفينا عليه اباءنا اولو كان اباؤهم لا يعقلون شيئا ولا يهتدون ومثل الذين كفروا. شوف سماهم كفار ليه؟ انت جايب ايات وجايب نصوص وانت ماشي زي ما هما بيعملوا. معقوله كلهم غلط؟ معقوله كلهم ماشيين غلط؟ يا عم ما هو الايات بتقول لك عكسها، هو في ايه؟ مالكش دعوه بيهم. وممكن يكونوا اصلا كانوا بيعملوا الصح واتحرفت قريب وانت ما خدتش بالك من 20 سنه مثلا. ايه اللي عرفك اصلا؟ ده في تحريفات كل 10 15 سنه بيحصل تحريف يا راجل. ده اللي حصل في العالم العربي الفتره اللي فاتت، لو شفنا اي مظاهرات او ثوره حصل في اي دوله هتلاقي ثلاث قصص بثلاث حاجات مختلفه وانت عايش معاهم. لو خد بالك 3 قصص واحنا ما كملناش 10 سنين، هنبقى بقى في ال 50 سنه اللي فاتوا. فكميه تحريفات حصلت وتحريفات فوق ما تتخيلوا. وصلت يعني النهارده مثلا لغايه من حوالي 5 سنين كانوا بيتكتب في كتب الاطفال الاب والام بيجيبوا ولد وبنت. النهارده في مدارس عاملين كتب راجل متجوز راجل، ست متجوز ست، راجل متجوز ست ومخلفين، وشوهوا المعنى. تخيل بعد 10 سنين لو ده فضل بيتدرس كده، اللي هيجي بعد 10 سنين طفل صغير هيقرا ده هيفكر ان بقالهم 1000 سنه كده وهي من 10 سنين بس. ففي تحريفات كتير حصلت مؤخرا، ولكن انت بالظن واتباع الهوى بتاع الشيطان تقول ده هم بيعملوا كده من كذا. مين قالك كده؟ ده ظنك انت. وصلت؟ وبالتالي وفي كتب كمان ممكن تكون بتؤكد الكلام اللي عكس انت بتقوله، بس اتنسفت، اتمسحت، اتشالت، ومتصدر لك اللي بيدعم فكر معين او بيدعم تيار معين. وبالتالي خدها قاعدة: المنتصر دايما بيتحكم في النصوص او الكتب. فاحنا حصل لنا حالات انهزام كتير في تاريخ الامة الاسلامية، فانت لك ان تتخيل ايه اللي حصل فيها لغاية النهاردة. عشان كده ترجع للكتاب تحمي نفسك من اي تلاعب ايا كان. وصلت؟ وإذا قيل لهم تعالوا إلى ما أنزل الله وإلى الرسول قالوا حسبنا ما وجدنا عليه آباءنا أولو كان آباؤهم لا يعلمون شيئا ولا يهتدون يا أيها الذين آمنوا عليكم أنفسكم لا يضركم من ضل إذا اهتديتم إلى الله مرجعكم جميعا فينبئكم بما كنتم تعملون. وصلت؟ يبقى أنا مهم جدا إن أنا ما يبقاش عندي معيار إن أنا أصل كذا. يا عم أنت فكر، واللي شايفه طلع بالمنطق يتماشى مع الحق هعمله حتى ولو ما كانش حد بيعمله قبل كده.
هنا بقى القوة الحقيقية اللي بتخلي الإنسان يحق عليه الهداية بجد ويعيش نعيم بجد. 19 العمى عن آيات الله. الحاجات اللي هي إيه بتوصل لك أو بتخليك تتعمي. وخلي بالك في درجتين، في درجة العمى اللي هو خالص مفيش حاجة واضحة، الآية معمية من عقلك ومن وعيك ما تعرفهاش أصلا رغم إن عندك الكتاب أو بتقراه وبتختمه بس أنت معمي خلاص كده. والعمى بيحصل لمين؟ للي ما بيطبقش خالص، للي عمره ما فكر يقعد كده ويطلع موضوع معين من كتاب ربنا ويطبقه. ده معمي بيسمع من الناس وخلاص، الكتاب عنده زينة هجره ولكن بيسمع الدين تلقي بالودن. ده معمي يعني حتى ما قراش. شوف حتى الوصف معمي يعني حتى ما قعدش هو اللي يقراها، هو عمال يسمع بس ويجي له بيتحط في ودنه المعلومات وخلاص. وبالتالي ده معمي من غير ما يكون منتبه. ربنا بيقول في القرآن فإنك لا تسمع الموتى ولا تسمع الصم الدعاء إذا ولوا مدبرين وما أنت بهادي العمي عن ضلالتهم إن تسمع إلا من يؤمن بآياتنا فهم مسلمون. يعني مش هيسمعك ولا هيفهمك إلا اللي مؤمن بالآيات. في بعض الناس بقى المعمي هو جايب معمي من الموروث أو بالآباء والأجداد، يا عم إيه اللي بيقولوا ده بيخرب، ده معمي. اللي فعلا مؤمن بآيات ربنا وعايز دايما يتفكر ويشوف كل واحد تدبره عامل ازاي، وعارف ان كل حد له بصمه، بيسمع من ده ويسمع من ده ويسمع من ده ويبدا يفكر فيقتنع بده مره وبعد كده ده مره وبعد كده لا النهارده ما اقتنعتش بده وبعد كده ده، مش مقلل حد مش مضخم حد، هو ده اللي ربنا بيهديه وربنا بيوصل له الهدى بسهوله جدا. بل قالوا إنا وجدنا آباءنا على أمة وإنا على آثارهم مهتدون وكذلك ما أرسلنا من قبلك في قرية من نذير إلا قال مترفوها إنا وجدنا آباءنا على أمة وإنا على آثارهم مقتدون قال أولو جئتكم بأهدى مما وجدتم عليه آباءكم قالوا إنا بما أرسلتم به كافرون فانتقمنا منهم فانظر كيف كان عاقبة المكذبين. عشان كده هما بيفكروا إن أنا همشي مع الهدى جاي من الآباء والأجداد، وبالتالي دايما ربنا سبحانه وتعالى بيطلع كل فترة وعي جديد، وعي مختلف، وعي يتماشى مع العصر اللي انت فيه، وبيطلع مكذبين وبيطلع ناس بيؤمنوا بالآيات فيبدأ يفكر ويبقى عارف ان اللي قدامه ممكن يغلط فياخد الحسن ويسيب السيء. دول بيتطوروا وبيحصل لهم هدى أروع ما يكون في حياتهم. 20 ودي مهمة جدا، اتخاذ أخلاء يضلون عن الذكر. الذكر هي الحاجات اللي هي القوانين الواضحة في كتاب ربنا سبحانه وتعالى. ويوم يعض الظالم على يديه يقول يا ليتني اتخذت مع الرسول سبيلا يا ويلتى ليتني لم أتخذ فلانا خليلا لقد أضلني عن الذكر إذ جاءني وكان الشيطان للإنسان خذولا وقال الرسول يا رب إن قوم اتخذوا هذا القرآن مهجورا وكذلك جعلنا لكل نبي عدوا من المجرمين وكفى بربك هاديا ونصيرا. هقول جملة خطيرة دلوقتي بشرحها بالتفصيل في كورس الاستحقاق، وأول مرة أقولها على الملأ بالوضوح ده، ممكن تعمل مشاكل ولكن أنا أوان أنها تتقال بالوعي ده وبالعمق ده. أي مخلوق هيجيلك في أي وقت يبلغك آية من ربنا ويبين لك معناها هو رسول مرسل إليك من الله في الحتة دي. انسى التضخيم، انسى ان انا بقدسه، ممكن يكون بيغلط في الحتة دي في ال5 دقايق دول وصلها لك ومشي راح عمل مصايب تانية مش شغلك. يعني ايه الكلام ده؟ يعني واحد النهاردة مثلا بيسرق، يقوم ربنا باعت له واحدة ست غلبانة تقول له يا أخي اتق الله، ده ربنا بيقول في القرآن ولا تأكلوا أموالكم بينكم بالباطل، حرام عليك، يعني ما تسرقش وما تاخدش فلوس إلا بالحق، وراحت ماشية. هنا اسمها رسول. خلاص طالما هي بتوصل كلام ربنا ليك إذن هي رسول لكلام الله، ده معنى رسول في القرآن. وصلت؟ ممكن يبقى عيل صغير، ممكن يبقى مشهد في التلفزيون، ممكن يبقى قصة. عشان كده ربنا قال في القرآن وما كنا معذبين حتى نبعث رسولا. وانا قعدت ابحث ورا الآية دي اكتر من 10 سنين في مواقف كتير.
خلاص كده. ما في حد جاله عذاب أو ألم وانهيارات في حياته وضل إلا لما كان ربنا بعت له رسول له نفسه. يا طلعت له في لقطة ممكن يكون مثلا حد بيشير حاجة راح بعتها له الواتساب آية، بقى الواتساب رسول. المسج دي رسول من ربنا جايه لك بالآية دي، فانتبه ليها. وصلت؟ الخطورة ايه بقى؟ ان الرسول ده مش انسى الشخصنة، انسى البشر، انسى الشخص. عشان كده لو جيت تبص هتلاقي اي شخص كان بيرسله الله في حال تعليمه للناس كتاب ربنا هو رسول مطالب بطاعته، لكن في حال بيتعامل تعامل تاني هو ممكن يبقى زوج. يعني لو تخيلنا مثلا محمد بن عبد الله، خلاص كده، عليه الصلاة والسلام، وهو قاعد بيتعامل مع الصحابة وبيقول لهم كلام الله وبيبين هو رسول، هنا واجب الطاعة. قام بعد 5 دقايق دخل على زوجته هو كشخص اهو، قال لها اطبخي لنا رز، هنا مش رسول، هنا زوج. الحال بيتغير. وصلت؟ فانسوا الشخصنة وبص على الحال. واحد حرامي، هو الآن بلاش كلمة حرامي عشان ما بقاش بحط حكم، واحد بيسرق ومعتاد على السرقة، خلاص كده، وبعدين وهو ماشي لقى واحد بيرمي أكل في الشارع اهو، معتاد على السرقة خلاص، وأكله بياكل من حرام كتير. في اللحظة أم قايل لك يا أخي اتق الله عن نعمة، بلاش تكون من مسرفين، إن الله لا يحب المسرفين. في اللحظة دي 3 ثواني دول هو رسول. بعد كده لو رجع شرب سجاير تاني شرب مخدرات من شغلك، في الموقف ده اسمه رسول ليك. وصلت؟ فانت لما تتبعه اسمها بتبع الرسول، لانك مش هتتبع الشخص، انت مش بتتبع هو بيعمل ايه، انت بتتبع الرسالة اللي وصلها لك من الله، ده اسمه اتباع الرسول. هعيد الجملة تاني، اتباع الرسول مش معناه بتبع شخص بيعمل حاجة، انا بتبع الرسالة اللي وصلها لي الرسول، خلاص، وبالتالي بتبعه. وصلت كده؟ النقطة الخطيرة بقى انك لو بدأت تبص على ده هتبدأ تفهم آيات كتير بتتكلم على رسول في الحاضر. يعني بص كده، لما ربنا يقول في الآيات دي تاني بالراحة، ويوم يعض الظالم على يديه يقول يا ليتني اتخذت مع الرسول سبيلا، يعني يا ليتني اتخذت مع الناس اللي كانوا بيوجهوني لكتاب ربنا سبيلا. ما هو اسمه رسول ليك النهاردة، أي حد بيوصل لكتاب ربنا هو اسمه رسول، مش بيقول حاجة تانية خالص. بدأ، ركز معايا كده، بدأ يقول كلام من وجهة نظره، إذا بيقول لك رأيه، انسى دي، الآية اللي وصلها لك هي رسول، هو رسول بيشرح من وجهة نظره حاجة تانية دي بتاعته هو، خلاص. يا ويلتى ليتني لم أتخذ فلانا خليلا لقد أضلني عن الذكر بعد إذ جاءني وكان الشيطان للإنسان خذولا وقال الرسول ربي إن قوم اتخذوا هذا القرآن مهجورا. عشان كده الناس اللي ربنا بيبعتهم هيفضل يبعتهم طول الوقت معايا لعباده طول الوقت، خلاص. عشان كده بكرر، مفيش نص ديني نهائي بيقول ان الرسل انتهت، دي خدعة من الشيطان، كذبة، اللي هيصدقها ربنا يكون في عونه هيضل ضلال بعيد لانه بيكذب بالآيات. الرسل مستمرة وربنا سيرينا الآيات وهيبعث لنا منذرين، وإن من أمة إلا خلا فيها نذير، لازم أي أمة ربنا يبعث فيها نذير ومبشر ومنذر، ويفضلوا طول الوقت. انسى الشكل اللي اتحط لك في الموروث، الرسول بالشكل اللي كان بيجيله الوحي من الله كامل فيديه للبشر انتهى. الرسل اللي بيفضلوا مستمرين لنشر كتب الله مستمرة على الدوام إلى الأبد، بترجع الناس للكتاب، بترجع الناس للأصل. المفروض تكون كل واحد، يعني كل واحد من اللي بيسمع يكون ناوي أن يكون أحد هؤلاء الرسل بيوصل كتاب الله للبشر ويرجعهم ليه، خلاص كده. فالنقطة الخطيرة جدا إيه بقى؟ إن أنا كل ما ببدأ أعمل كده وابدأ أوصل كشخص أو كأم كأب للكتاب، أنا بحمي نفسي من الضلال وبأكد احتمالية الهدى بصورة كبيرة جدا وبصورة رائعة بتحميني جدا من الضلال. النقطة اللي بعد كده،
من ضمن الحاجات اللي بتودي للضلال رقم 21 الإيمان بأحاديث تخالف آيات الله. لأن بعض الناس أصلا ما يعرفوش آيات الله، ولا بيقعد يقرأ ولا يشوف النص ويشوف بعد كده النص التاني فيقارن، هو بياخد وخلاص. فاللي بيبدأ يؤمن بأحاديث، وكلمة حديث معناها كلام خرج، حلو كده، الكلام ده ممكن يكون من بشر هو رسول، ممكن يكون من بشر سمع الرسول فبشر تاني، ممكن يكون من بشر شاف الرسول، ممكن يكون من بشر فهم ان الرسول يقصد كذا فبيقولها بفهمه. فالاحاديث بقت كتير قوي. انا بعتبر كأحمد عمارة بحكم شغلي النفسي ان من اكتر الحاجات اللي ممكن يبقى فيها تلاعب من غير ما حد ياخد باله الحديث اللي حد بيقول لك هو شاف الرسول بيعمل ايه، لان ساعتها دخل عملياته العقلية ممكن يطلع غلط هو مش واخد باله. زي مثلا بعض النصوص، فلان عمل حاجة والحاجة دي مثلا حرام وسيدنا محمد جالس، ركز معايا في الحتة دي، يقوم الصحابي الدقيق المقسط يقوم قايل فتغير وجه رسول الله. هو بيوصف من غير ما يفسر. ده دقيق، تغير وجهه. يعني مثلا تغير وجهه تمشي ازاي؟ انا بعمل كده وبعد كده شفته قمت عامل كده، غيرت وجهي. او كنت قاعد كده قمت عامل كده، عارف انت ايه اللي بتعمله ده؟ يعني غيرت وجهي، يعني وشي كان في حالة غيرته خلاص. ويقوم حد تاني قاعد مش يوصف الوصف، لا يفسر، يقول لك غضب رسول الله. مين قال لك؟ هو اللي فسر. فيتاخد النص ده انه غضب، مع ان في القرآن الآيات اللي فيها غضب للدين الرسل، يعني سيدنا موسى مثلا عمل ألقى الألواح بعدها واعتذر ربنا واستغفر. سيدنا يونس لما غضب على الدين ربنا عاقبه. فالغضب في الدين في القرآن منهي عنه. فبعض الناس عشان مش فاهمين الحتة النفسية الخطيرة دي، لما بيقرأ نص بياخده على ما هو. طب يا أستاذي العزيز، هو كده اللي بيقوله أو اللي بيرويه عمل عملية عقلية، قال لك غاضبة، ده تفسيره هو. التاني لما شافها قال لك تغير وجهه. وصلت؟ فبعض الناس بقى ما ياخدوش بالهم من الاختلافات دي، فياخد غضب يبقى غضبة، والغضب للدين، مع ان ده عكس الدين. فاي حد بيصدر لكم كلمة الغضب للدين اعرف ان الشيطان بيقوده عشان يعمل يهود. اليهود، ملة اليهود هم الغاضبون من اجل الدين، الغاضبون من اجل نشر الدين، ده ملة يهود، ومش هيرضوا عنك لما تبقى زيهم. ولو ما بقاش زيهم هيسموك بتميع الدين وبتتفه الدين، انك لازم تكون كده نار مش عادله جواك وغضبان على طول، واعوذ بالله والكفر يا عم في ايه؟ ادعو الى سبيل ربك بالحكمه، يعني حتى مش مباشر، بالحكمه والموعظه الحسنه. شوف احسن حاجه طلعها. ده المنهج الرباني الحنيفي الاصلي معايا اللي عايز الهدى. فالنقطه الخطيره ان انا لما اكونش واخد بالي من التفاصيل دي ببدا اشوف بقى اللي بيتقال وصدقه حتى لو يخالف نصوص القرآن. وده وقع في ناس كتير من الأمة وعلماء أفاضل محترمين وقعوا فيه، يعني غفر الله لهم ورحمهم الله رحمة واسعة. بصوا الآيات دي كده، تلك آيات الله نتلوها عليك بالحق فبأي حديث بعد الله وآياته يؤمنون. يعني أي حديث أيا كان بقى، حط كلمة حديث تحتها أي حاجة، حديث من سيدنا محمد، حديث من الصحابة، حديث من الناس، أي حديث بعد الله وآياته هتؤمن. يبقى لما يجي لك نص من أي مخلوق رجعه لكتاب الله، ماشي معاه هؤمن بيه، مش ماشي معاه شكرا. أنا مرة بتناقش مع حد، يعني أنا بعتبر الموقف ده كان بيجادل يعني بالباطل يضحك به الحق. كنا بنتكلم عن الغضب، وسبحان الله الغضب تعب وجايب له مشاكل وعامل له أمراض وعامل حاجات كتير جدا يعني، ومأثر على نفسيته وعلى سيكولوجيته بصورة رهيبة خلاص، لدرجة انه بياخد مهدئات وعايش على مهدئات من سنوات طويلة. فبتناقش معاه ان الغضب منهي عنه في كل آيات القرآن، وسيدنا محمد في الأحاديث الصحيحة اللي متماشية مع كتاب الله. واحد قال له أوصني قال لا تغضب، قال له لا تغضب،
وردد مرارا لا تغضب، والنهي عن الغضب في الأحاديث الصحيحة رهيب وكتير بصورة مبالغ فيها، لأن الغضب من أسوأ نقدر نسميها انك تكون ولي للشيطان. اول ما تغضب بقيت تحت تصرف الشيطان، والعقل الواعي بيغيب بنسبة من 70 ل 80%. هعيد الجملة تاني: عندما تغضب العقل الواعي كقائد، انت كمتحكم، بيغيب ب 70 80%، ويبقى الشيطان هو اللي بيقودك في التوقيت ده حرفيا، بتبقى ولي من اولياء الشيطان، مش واخد بالك. خلاص. جدال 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 لدرجة انه وصل ان الغضب سنة، والرسول كان بيعمله، وبعدين بقت نرفز واتحمق وزعق واللون احمر والعروق ايه ده ايه ده. فعشان كده الموروث المتغلغل في اذهان الناس وفي عقول الناس، والله ربنا يعافينا، بيعمل حالة من يعني العمى عن المعاني القرآنية. وبالتالي مهم، عيد تاني، ان انا اكون بركز انا فعلا معياري ايه، حنيفا ولا ملة اليهود ولا ملة النصارى بينصروا خلاص، بفكر واتبع واسمع القول واتبع احسنه، ولا بنصر فلان، ولا بسيطر وبأجبر فلان. هكمل بقية الآيات بقى. تلك آيات الله نتلوها عليك بالحق فبأي حديث بعد الله وآياته يؤمنون ويل لكل أفاك أثيم يسمع آيات الله تتلى عليه ثم يصر مستكبرا كأن لم يسمعها فبشره بعذاب أليم. تقول له يا عم الغضب في القرآن، لا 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 يا عم، ولا يغضب بعضكم بعضا، لا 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 همزم ويل لكل همزة لمزة، هو ماشي ولا كأنه سمعها. وإذا علم من آياتنا شيئا اتخذها هزوا أولئك لهم عذاب مهين من ورائهم جهنم لا يغني عنهم ما كسبوا شيئا ولا ما اتخذوا من دون الله أولياء ولهم عذاب عظيم. هذا هدى والذين كفروا بآيات ربهم لهم عذاب من رجز أليم. ده في سورة الجاثية. ربنا بيبين لنا الهدى، بيبين لنا الآيات، وبيبين ان في بعض الناس الآيات بتبقى قدامه بيتخذها هزوا. هزوا معناها ايه؟ ولا كأنها اتقالت ولا هي هنا، وتلاقي الغضب والهوى مشعلله وعمال يتكلم ويعمل يعني. وحتى اثناء النقاشات او اثناء الحياه، وده بيحصل حتى من بين الزوجات والازواج، من الاولاد وابنائهم، يا جماعه تيجي تذكروا كلام ربنا تلاقيه اتنرفز وقام مقاوح وقام عامل اكتر. ده خلاص ربنا يكون في عونه. شكرا. وده عشان كده يعني بيحصل لبعض الشباب كتير لما يبدأ يطبق كلام ربنا هيحصل له كده مع أهله مع قرايبه. فأنت في الحالة دي هيجي لك بعد كده إن شاء الله الرحمن تعمل إيه في التوقيت ده عشان ما تدخلش في صراع أو تدخل فيه لخبطة، لأن بيحصل في كل المجتمعات، والموضوع بقى بطريقة أوفر قوي وأكبر مما كنت أنا حتى شخصيا أتخيلها. وتلاقيهم زي ما هعيد الجملة، تلاقي النصوص واضحة، تلاقيه سايب النص وجايب لك كلام تاني وعايز يمشي كلام ربنا على الكلام التاني اللي هو جايبه من التراث أو من الآباء والأجداد. 22 التكذيب بآيات الله، ودي احنا وضحناها، يعني الكفر غير التكذيب. ان انا كفر يعني كفرتها يعني مخبيها دفنها مش شايفها معمية يعني. التكذيب ان انا لا، انا عمال اقول دي غلط وبين لك الصح، يعني انا مكذبها. وده حتى اخطر، ان انا عمال اكذب. يعني انا النهارده مثلا لو قلت لك دي بيضه اقول لك لا لا دي حمراء، فانا مش كفايه ان انا كافرها، لا ده انا بكذب وبقول لك ان الصح والغلط. وده خطوره كبيره بتحصل في ناس كتير. والذين كذبوا باياتنا صم وبكم في الظلمات من يشاء الله يضلله ومن يشاء يجعله على صراط مستقيم. اللي بيكذب بايات ربنا، ركز معايا في الحته دي، صم وبكم في الظلمات. يعني ايه الكلام ده؟ يعني عارف صم وبكم معناه ايه؟ بيبقى عايش في الحياة، معيش أقول جملة خطيرة قوي قد تكون صادمة للبعض، كأنه ما بيشوفش ما بيسمعش، في ضلمة، فمش عارف المصيبة جاية له منين، ولا الكوارث جاية له ازاي، ولا ايه اللي هيحصل بكرة، ولا انا رايح فين، وبيشوف الدنيا مضلمة. معلش انا اسف في الجملة اللي هقولها، فلما يجي يألف كذبة باسم الدين يقول لك ايه؟ إذا أردت أن تتقي سهام القدر
فكن بجوار الرامي. ان هو بقى من الضلمه مش عارف السهام جايه منين، وشايف ربنا كانه عشوائي عمال تيو تيو تيو، فانت عشان تتقيه روح اقف جنبه. حاجات جايه عشوائي، والاسهم طايره في كل حته. وده الجمله دي اتقالت لنا في التراث وفي خطب جمعه كتير. عايز تتقي سهام القدر خليك جنب الرامي. شوف سبليمينالي وصل لك ربنا عامل ازاي معايا. وبالتالي اللي بيمشي بايات ربنا كل حاجه واضحه، الدنيا نور، شايف القدام، شايف الجحيم فهو هيقرب منه، عارف كويس قوي لو وقعت انا عملت ايه، فيبقى شايف الخطأ بوضوح وعمال يظبطه، وشايف درجات التحسن، فالدنيا واضحة نور مش في ظلام. شفت الخطورة فين؟ آية تانية: قد نعلم أنه لا يحزنك الذي يقولون. أنا هيبدأ يتكلموا عليك أو يبدأ حد ينتقدك أو حد يتريق عليك من القرايب من الأصدقاء من الكلام ده من الناس، ولو اتشهرت هتلاقي بعض الناس بقى مجهزين وقاعدين بيهاجموك بالاسم أو الكلام ده. قد نعلم إنه لا يحزنك الذي يقولون فإنهم لا يكذبونك ولكن الظالمين بآيات الله يجحدون. هم مش بيكذبوك انت، هم متجننين عشان انت بتقول حاجات ترجع ناس كلام ربنا. مشكلتهم مش انت كشخص، مشكلتهم اللي انت بتقوله، هم متجننين منه. هم عاوزينك تبقى يهودي يا نصارى، تفكر وتطلع كلام جديد، لا تطلع وعي مختلف يتماشى مع الناس، لا هو يهود يا نصارى شكرا، مش هيرضوا عنك الا ما تتبع ملتهم. عشان كده ربنا بيقول بقى: فانهم لا يكذبونك ولكن الظالمين بايات الله يجحدون ولقد كذبت رسل من قبلك فصبروا على ما كذبوا واوذوا حتى اتاهم نصرنا ولا مبدل لكلمات الله. كلمه اوذوا في القران، الايذاء في القران ايذاء معنوي وليس جسدي، يعني كلام سيء. اوذوا معناها اتهموا بالجنون، اتهموا بقى بكلام سلبي. النهارده ممكن يتهموه بقى بالشعوذه، يتهموه بالنصب، يتهموه اي كلام. ايذاء. عشان كده ليه بقول كلمه ايذاء في القران؟ ايذاء معنوي مش مادي، لان ربنا حتى في القران بيقول ايه: والذين يؤذون الله ورسوله. مين اللي بيتكلم كلام سلبي على ربنا وبيتكلم كلام سلبي على الرسول؟ ده اسمه ايذاء. عشان كده لما ربنا في القران قال لنا بسم الله الرحمن الرحيم: يا أيها الذين آمنوا عليكم أنفسكم لا يضركم من ضل إذا اهتديتم، استثنى من الضرر الإيذاء. وأي في آية تانية: لا يضركم إلا أذى، يعني مش هيعمل لك ضرر فيزيكال، مش هيخسرك فلوس مثلا، مش هيضرك ضرر مادي، ولكن هيقول كلام سلبي عليك، هيتكلم آخره كلام، يطلع كلام سلبي، يطلع إشاعات، يطلع أكاذيب، يقعد يشوه، هو آخره كده. لا يضركم إلا أذى بس. فأي حد بيوصل للناس كلام ربنا وبيرجع ناس لكتاب الله هتلاقيه بيتهم، بيكذبوه. وكذلك جعلنا لكل نبي عدوا، إذا كان الأنبياء حصل لهم كده، فكل حد هتلاقيه له عدو قاعد له ومستقصد له كده، هو اختار يكون العدو، هو حر، ده ربنا يكون في عونه. ولكن آخره إيذاء، كلام سيء، كلام سلبي، كلام ملوش أي تأثير خالص. ربنا اللي مركز في نفسه ربنا بينصره وربنا بيرفعه، وكل ما ربنا رفعه وكل ما ربنا نجحه كل ما العدو التاني اتجنن اكتر فعمل ايذاء اكتر، يقوم ربنا يديك رفعه اكتر واعلى، والمعادله كده لغايه ما تتدك عليه في الاخر وتشوف النتائج. ده وانا شفتها كتير في حياتي، يعني انا من اول ما طلعت كده كل 5 6 سنين بيطلع ناس تستقصدني يتدكوا يطلع غيرهم، يتدكوا يطلع غيرهم. وعندي كذا قصه لكذا شخص معروف بالاسم، اللي بيتابع من سنين هيعرفهم ان شاء الله. يعني اللي كان بيهاجمني 2009 دلوقتي اختفوا من على الساحه، واللي كان بيهاجم 2013 اختفوا من على الساحه، واللي بيهاجم في 22 اتفرج بس 2017 هيختفوا من على الساحه. هو مش واخد باله وبيدكوا ويحصل لهم مشاكل. اللي ماشي بس بمنهج الايذاء، حتى مش كاحمد عماره كشخص، اللي اصلا تخش عليه مثلا في الدنيا عنده او في قعدته مع الناس، هو ماسك عمال يقطع فروه الناس، ينزع لباس الناس، دي شغلته. تلاقيه بس كده فضايح فضايح فضايح. اللي شغلته كده اتفرج عليه بس كده وشوفوا ايه اللي هيحصل له، هتلاقيه بعد فتره اندثر واختفى وتلاشى بصوره كبيره. بسم الله الرحمن الرحيم: قد نعلم إنه لا يحزنك الذي يقولون فإنهم لا يعجزونك ولكن الظالمين بآيات الله يجحدون ولقد كذبت رسل من قبلك فصبروا على ما كذبوا وأوذوا حتى أتاهم نصرنا ولا مبدل لكلمات الله ولقد جاءك من نبأ المرسلين وإن كان كبر عليك إعراضهم
فإن استطعت أن تبتغي نفقا في الأرض أو سلما في السماء فتأتيهم بآية ولو شاء الله لجمعهم على الهدى. شوف، لو شاء الله لجمعهم على الهدى فلا تكونن من الجاهلين. انت خلاص عرفت بقى، ما تبقاش عمال تقاوح وتحاول معاهم، مثلا خصوصا لما يكون من الأهل وهو عمال يتهمك أو يقول لك كلام سيء. خلاص ما تقعدش بقى وراه، انت فهمت اللعبة. إنما يستجيب الذين يسمعون والموتى يبعثهم الله ثم إليه يرجعون. اللي بيسمع بجد وعاوز ناوي فعلا يتصلح وناوي فعلا يطبق كلام ربنا، هيسمع من ابنه، هيسمع من بنته، هيسمع من زوجه، هيسمع من زوجته، مش هيبقى متكبر. هيسمع من طفل صغير لو بيقول كلام حقيقي، من حد كبير، من حد بسيط. بيسمع، بيعرف الحق من اللسان مش من الرجال. يعني يقول لك كده، يعرف رجاله بالحق مش يعرف الحق بالرجال. ان انا اسمعك بتقول ايه، هو مين ده؟ مش ده العلامه عيني اللي بيقولوا حق، لا. تسمع، تفكر، تقول الله مين الشخص ده. فانت بتسمع الاول، يطلع بقى طفل صغير، يطلع حد يا سيدي سكران وطلع بحته جميله بعد كده خرف، خد الجميل وسيب الباقي. اللي دايما ماشي مع منهج ربنا دايما بينتقي، عامل زي النحله بينتقي الكلام الايجابي. 23، ودي خطيره قوي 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 قوي. واحنا خلي بالكم، شوف كل التفاصيل دي، النقاط دي كلها عايزك تكون كاتبها بقى نقاط، وتشوف انت بتعمل ايه من دول عشان تراجع نفسك في ده اللي بيلخبط اكتر وممكن يدمر حياة ناس. انا بتكلم على دمار نفسي وجسدي ومادي وعلاقاتي وحياتي وشغل ونجاحات وحياة، حاجات في حياتك كلها متعلقة بالهدى وانك تنتقل من نقطة الى نقطة بصورة كبيرة. 23، اتباع الطاغوت. الطاغوت في معظم كتب التفسير بيفسروه الشيطان، ولكن الطاغوت لما قعدت فترة قعدت لها كده، خلصت إلى معنى أنه جاي من طغى. طغى عن الزيادة، فكل ما طغى في عقلك عن الله اسمه الطاغوت. وبالتالي في بعض الناس يجي لهم مثلا كلام من ربنا في القرآن، ولكن العلم المادي عنده طغى عن الله، يقول لك ايه ده، لا الآية دي غلط، اصل العلم بيقول كده. يا عم طب انت رحت شفت الاول الابحاث دي وقرأتها، شفت الابحاث المضادة وعرفت، ولا انت خلاص العلم وخلاص؟ متأكد بس. وبعدين مش ممكن يكون ده، ركز معايا بقى، مش ممكن يكون ده خطأ ودي الصح، او انت فاهم الآية غلط. فاللي عنده الطاغوت عالي تلاقيه ممكن ينسف حاجات كتير واضحة، يعني صريحة، اللي هي آية مثلا واضحة الدلالة، يعني ظاهرة بوضوح، مش محتاجة أو مش مياز ظنية، ما هياش فيها حاجة مخفية أو حاجة متشابهة زي ما ربنا قالها في القرآن. فيقوم لاغي وناسف. يا عم طب بالراحة، انت عندك كده خليت العلم يطغى. بعض الناس يخلي الآباء والأجداد يطغوا، فتجيله آية يقوم واخد طغيان الآباء والأجداد على القرآن. من أكبر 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 الحاجات دي كلها الآية اللي بتتكلم على ولا تكن للخائنين خصيما. مؤلفين في الموروث كذبة على سيدنا محمد، يعني والله كذبة، قلة أدب، والله قلة أدب. يقول لك سنة قلة أدب على سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. يقول لك سيدنا محمد كان في حد ذو شأن، مش فاكر القصة بقى، الواحد من زمان ما قراهاش، بس هقولها كده باللي أنا فاكره منها يعني، وأنتوا لو رجعتوا لها هتعرفوها. شوفوا بس، ولا تكن للخائنين خصيما، اعمل سيرش شوف الشيوخ بيقول عنها إيه، لأنهم كلهم بيقولوا اللي مكتوب في التراث يعني، هداهم الله من غير ما يتفكروا، مع إنها كذبة يعني لا تليق برسول. إن سيدنا محمد، هي الآية واضحة، لا تكن للخائنين خصيما. خلاص، أنا فهمها كأحمد عمارة إن أنا ما ادخلش في خصومة مع حد خاين. هم فسروا بقى خصيما يعني نصيرا، ادي اول حاجه. تاني حاجه، حاطين بقى المعنى اللي خلاهم يفسروا ده، ان انا يعني هي لغويا ممكن تيجي ان انا ما اكونش خصيما لهم، يعني واقف معاهم وبخاصم الاخرين، تمشي معايا لو خدناها من الناحيه اللغويه بعمق شويه يعني. ولكن انا واخدها بالمعنى البسيط الاولي، انا ما اخشش في خصومه مع حد خائن يعني. بيقال بقى ان الايه بتقول ايه، ان سيدنا محمد كان في مجموعه من الناس وعندهم مشكله مع حد من ذوي الشأن. فسيدنا محمد قال ايه بقى، شوف بقى، يقول لك اسباب النزول، شوف الكذب وقله ادب سيدنا محمد، قله ادب على فكره. قال ايه، مال تجاه ذو الشأن، وبقى في صفه تجاههم. فالايه دي بتقول لي بقى هو خائن اهو، فربنا بيقول له ما تبقاش مع الخائن نصير، ما تنصرش الخاين يا محمد عشان هو ذو شأن.
شفتوا الالاعيب اللي دخلت واتدست واتقدمت باسم الدين عشان ما حدش يفكر، والشيوخ لانهم ما فكروش حصل عمى بيرددوها من غير ما يدركوا بيعملوا ايه في الرسول، ولا بتقدم شكل الرسول عامل ازاي، سبليمينالي بتوصل الناس عامله ازاي سلوكياته ولا شخصيته، وبتتقدم سبليمينالي كده من غير ما حد ياخد باله. سبليمينالي معناها من غير ما تحس تتسجل في اللاواعي وتقدم وتقال عادي، ما علينا. المهم، فيتقدم لك ده، فتلاقي نفسك تمسك كتاب ربنا ما تعرفش تقرا لما تروح للطاغوت تفسير فلان، واللي يقوله يبقى هو اللي ربنا يقصده، فانت خليته طاغوت، خليته طاغوت طاغوت طاغوت. ايه ده؟ فبقى في طواغيت كتير بقوا في عقل الناس اكتر من كتاب ربنا، فاللي بيضل هو اللي بيمشي ورا الطاغوت ويفضل قاعد بقى ياخد مثلا رأي قاله فلان من 1300 سنة ولا 1200 سنة، يفضل ماشي ورا الرأي ده. يا عم ممكن يكون الرأي ده خطأ وفي رأي أحسن منه 1000 مرة، هو كده ده فلان، فبقى طاغوت. الآية بتقول ولقد بعثنا في كل أمة رسولا. الرسول بيعمل إيه؟ أنا أعبد الله، بيرجع الكتاب، واجتنب الطاغوت، وبيكسر أي حاجة طاغوت بتعلى. خلاص؟ فمنهم من هدى الله، اللي بيستمع لكلام الرسول وبيبدأ يرجع للكتاب ويبدأ يكسر أي طواغيت. ومنهم من حقت عليه الضلالة، اللي ما سمعش الكلام مش مع الطاغوت. فسيروا في الأرض فانظروا كيف كان عاقبة المكذبين. فاللي بيكذب دايما بيكون بيتبع طاغوت. إن تحرص على هداهم، لو أنت بقى قررت إنك بتدعو الناس وهتبقى في الحتة دي رسول لآية معينة أو رسول لمعنى معين وهتبينه لحد، إن تحرص على هداهم فإن الله لا يهدي من يضل وما لهم من ناصرين. فإهدى ربنا مش هيهدي. لو هو ربنا أراد إن هو كده الآن هو عمال يضل الناس بإنه بينشر الطاغوت وبيكبر الطاغوت، فهو كده بيضل الناس فربنا مش هينصره. ولو هو بيتخذ أسباب إن ربنا يضله ربنا مش هينصره، ما تضيعش وقت كتير معاه. خلاص؟ إن تحرص على هداهم فإن الله لا يهدي من يضل وما لهم من ناصرين. وأقسموا بالله جهد أيمانهم لا يبعث الله من يموت بلى وعدا عليه حقا ولكن أكثر الناس لا يعلمون. هدي خبطة كده، يبعث في القرآن معناها يعود إلى الأرض مرة أخرى، مش بيتكلم عن الآخرة خالص. المهم، وأكثر الناس ما بيؤمنوش بموضوع الرجوع في الدنيا تاني. دي النظرية الثالثة اللي اتكلمت عنها في نظريات الحياة والاستحقاق. لسه في نظريتين بس بتكلم عنهم بقى في حاجات متقدمة. وبالتالي عشان كده حتى ارجع في القرآن بقى، بعث الله غرابا بعث، البعث في الأرض. ماشي. 24 من يعش عن ذكر الرحمن. وخلي بالك في عمى وفي يعش. عارف يعش؟ عارف كلمة العشاء؟ العشاء بتبقى الصورة مش كلير زي النهار، أو حتى بعض الناس اللي عندهم ضعف في الرؤية بيسموه عنده عشاء الليلي. فيعشو عن ذكر الرحمن معناها ان الصورة ما هوش معمي 100%، ولكن يعني يعني عارف انت ماشي كده في النص بين حتى دي برضو فيها خطأ وفيها لخبطة. يعني شوف حتى يعني انت عندك كنز وانت حتى شايفه طشاش، يعني معناه انك مش مؤمن بيه، فحتى دي ليها عقوبة. تخيل، وبتضر الناس انك ماشي مش بتبص كده والآية واضحة عنك، لا يعني ها. ومن يعش عن ذكر الرحمن نقيد له شيطانا فهو له قرين. هيفضل الشيطان معاه وقرين بيوسوس له بقى، يوجهه الاتجاهات السلبية ويخليه يعمل حاجات وهو يفكر انه صح ويبدأ يضله عن السبيل. وإنهم ليصدونهم عن السبيل ويحسبون أنهم مهتدون. شوف أي سبيل من سبل الله هو أي أمر من أوامر الله، أمر التفكر، أمر تدبر، أمر حنيفا، لا لا لا، وتلاقيه بيصد. حتى إذا جاءنا قال يا ليت بيني وبينك بعد المشرقين فبئس القرين. لما يروح لربنا بقى هيقول يا ريتني كان بيني وبينك بعد المشرقين. الشيطان كان بيوسوس له ويبعده ويفكروا انت زي الفل، الله انت فتحته، الله انت دمرته، الله انت قصفت جبهته، ويبدا يعمل الله انت كذا انت كذا، انت وقفت فلان صدته خليته وقف اللي بيعمله. بيصد عن السبيل، عشان كده بيمنع. عشان كده ربنا قال هماز مشاء بنميم مناع للخير معتد اثيم. بيمنع الخير كتير وبيمنع اي حد ماشي بيرجع الناس السبيل، وبيعتدي وبيعمل اثم. فاللي بيعمل كده ربنا قال بقى ان هيجي يوم القيامه يقول يا ريتني كنت بعيد بعد المشرقين عن هذا الشيطان اللي كان قاعد معايا بيوسوس لي وبيزين لي اعمالي. ولن ينفعكم اليوم اذ ظلمتم انكم في العذاب مشتركون. انت عملت ظلم واتهمت ناس وصنفتهم وحكمت عليهم ظلم،
فمش هيمنعك ان انت معاهم مشتركون. افانت تسمع الصم او تهدي العمي ومن كان في ضلال مبين. معايا نقطة رقم 25. انا كده هيبقى لسه نقطتين 25 26 وهنكتفي بيهم، والحلقة الجاية ان شاء الله الرحمن نكمل الجزء الثاني من اللايف. خداع المؤمنين والاستهزاء بهم، ودي حتة خطيرة قوي قوي قوي. الناس اللي بيقعوا في الضلال وبيتحكم عليه انه يفضل ضال ما لم يوقف السلوك اللي عمل له كده. يعني ايه خداع المؤمنين؟ قلتها لما كنت بتكلم على اللي بيخدع او اللي بيخون. عارف يخدع معناه ايه؟ ان انا شايف حد بيقدم حاجة توصل الناس للمعاني الحقيقية، للوعي الحقيقي، فانا اجي اتواجد في وسطهم كأني معاهم، والناس ومحدش يعرفني كده، واقول اوكي، ولو سألني ارد عليه وانا زي الفل، ولكني قاعد مستني الغلطة، مستني الهفوة، مستني الزلة عشان اقوم ماسكها وطالع خارب الدنيا ومولع الدنيا. خلاص كده. ده كان بيحصل زمان، او بيحصل حتى في المجتمعات، وبيحصل في الشغل، انه حد ممكن يجي يقعد معاك واهلا بيك وما اعرفش ايه، يقوم طالع ورايح اي كلام عليك، موقع بينك وبين فلان، ده قال فلان كذا، ده كذا. فهو بيقعد معاك كانه معاك وكانك كلكم اصحاب وكذا، ويطلع يتكلم عليك سلبي، او يطلع يقوم قال ده قال كذا، يوقع الدنيا، او يحضر معاك مكان كلمه ويقوم طالع قايل لمديرك، او قايل لباباك، او قايل لمراتك، او قايل لزوجك، او قايل لاخو امرأة، المهم يخرب الدنيا. فاللي بيعمل كده طبعا هي درجات، في حد بيعمل كده في العلاقات، في حد بيعمل كده في البيزنس والشغل، في حد بيعمل كده في الدين. ان انا اشوف الناس اللي بيرجعوا الناس لكتاب ربنا او بيأمروهم بالاوامر القرآنية، واقعد كده واخدع وابين ان انا معاهم، وعشان اشوف غلطة واطلع افضح واطلع اشوه. زي دلوقتي مثلا، ده كان زمان تجمعات، لو شفناها النهارده ممكن على السوشيال ميديا يبقى قاعد لك كده في وسط الناس اللي بتوعك، عامل سبسكرايب وقاعد معاك، او واخد اكونت مش معروف هو مين، عشان يبان ان هو معاكم، او يبدا يبقى كذا، ثم يبدا ينتقي اخطاء، او يدخل يشتري في دوره، او يشترك في دوره، او يشترك في كتاب انت عامله يشتريه او كذا، ويبدا قاعد الهدف الرئيسي ان هو يبين لك انك مش معروف، يخدعك عشان ياخد هفوه او خطا ويطلع يفضح. بصوا كده الايات دي بوضوح كده بتقول ايه. واذا لقوا الذين امنوا قالوا امنا، احنا معاكم، احنا زي الفل، احنا زي الفل. خلاص كده يبقى قاعد معاك مش مبين. واذا خلوا، صوتي اشرب ميه حاضر. الحنجره خلاص. واذا لقوا الذين امنوا قالوا امنا واذا خلوا الى شياطينهم قالوا انا معكم انما نحن مستهزئون. تعال بقى اقول لك بقى احنا اصطدنا ايه وعملنا ايه، ويطلع يستهزئ ويسخر ويبدا يعمل كلام سلبي، او يبدا يفضح، او يطلع يقول كلام سلبي عليك قدام حد تاني، او قدام اهلك او عيله او شغل او اسفين، او يعمل مصيبه توقعك. إنا نحن مستهزئون، الله يستهزئ بهم ويمدهم في طغيانهم يعمهون. أولئك الذين اشتروا الضلالة بالهدى فما ربحت تجارتهم وما كانوا مهتدين. مثلهم كمثل الذي استوقد نارا فلما أضاءت ما حوله ذهب الله بنورهم وتركهم في ظلمات لا يبصرون صم بكم عمي فهم لا يرجعون. فاللي بيعمل الخداع ده نوع من الخسة، حتى نوع ما فيش فيه جنتلة، ما فيش فيه رقي، ما فيش فيه حد واضح كده بيتناقش بالحسنى، بينصح بالتي هي أحسن. لا، ده أسلوب سلوكيات الناس القليلة. ما فيش حد راقي، حد محترم، حد عالم جليل بيعمل الحاجات الخسيسة دي، يستخبى ويطلع ويحضر مكان مثلا مع ناس انا كاني معاكو، ويطلع هو بيستهزئ ويسخر. اللي بيعمل كده للاسف حتى في تجمعات كتير، ويطلع يتريق على فلان اما بيعمل حاجه او يسخر منه، ده بيمنع الهدايه، وبيعمي نفسه باللي بيعمله ده، لانه انشغل. بدل ما يبدا يركز في نفسه ويركز في رسالته في الارض، انشغل باخرين. وقالوا زمان من راقب الناس مات هما. 26 آخر حاجة، التكذيب بما لم تحط به علما. انك تكذب على طول كده. وارجعوا الايات بقى، ويل للمكذبين، ايات كتير ابحثوا فيها. انك اي حاجه مش عارفها وجديده هتشوفها خزعبلات. عشان كده اللي بيكذب بما لم يحط به علما هتلاقيه بيقول جن، سحر،
عفاريت، خزعبلات، هو مش عارف. فهو شايف ان كده انا ما عنديش علم او خزعبلات. يعني مثلا النهارده لو جبنا واحد زمان بيتكلم في التليفون ولقى بتكلم سمع صوت حد في امريكا وهو ما عندوش علم، يقول لك ايه الهبل ده جن، ده خزعبلات، ده في جن في التليفون، لانه لم يحط علما بان في اسلاك والاسلاك بتنقل الصوت، ما مش مدرك الموضوع ده، بيكذب بما لم يحط به علما. خلاص، العلم اتطور، فهم ان في اسلاك. لما اخترعوا اللاسلكي كان بيترعب، ايه ده مفيش سلك، يتخض، هو في ايه؟ سحر، برينتر وتطبع وتي لما اخترعوا آلة كاتبة كانت كارثة. يعني الأمة الإسلامية المكذبين كذبوها وقعدت 200 سنة بعيد عن الأمة الإسلامية باسم الدين، عشان المكذبين لم يحيطوا علم، فحسوا ان في جن بيحركها وتك تك تك تقعد تطبع وتكتب، بتهبلوا معايا. وبالتالي كل ما يطلع علم جديد بعض الناس لم يحيطوا به علما يقول يكذبوه يكذبوه يكذبوه. طيب السؤال، لو في علم طلع وانت ما تعرفش عنه حاجه ما تكذبش، قول يا جماعه انا مش مقتنع بس خلاص شكرا. لا تطلع تكذب ولا تتهم، لانك لما بتعمل كده ايه اللي بيحصل؟ بتقع في مصيدة اللي بيبعدوا عن الهدى وبيضلوا. بص الايات دي كده، بل كذبوا بما لم يحيطوا به علما ولما يأتهم تأويله كذلك كذب الذين من قبلهم فانظر كيف كان عاقبة الظالمين. والآية دي عامة على كل حاجة ملكش فيها علم، على معلومات جديدة، على تطويرات حديثة، على ابتكارات وطرق حد بيعملها، على رسل كانت بتيجي، اي حاجه جايه لك معناه. يعني مثلا كان ما يجي رسول جديد ما عندوش علم ان ده رسول ومش مدرك، مش يفكر ويسال ويشوف المعجزات اللي معاه ويشوف الايات، هو بيكذب وخلاص. لو حد النهارده جاي يرجعه لكتاب ربنا وبيقول ايه أو يوم مكذب، يا عم طب بالراحه اسمع، هي الايه مش كده، هم قالوا كذا اصلا ايه يا عم، طب اسمع. فتلاقي اللي بيكذب اي حاجه جاله ما عندوش فيها علم، ما قعدش يدرسها بنيه الدراسه ويشوف الاقاويل اللي اتقالت فيها ويشوف الابحاث لو في ابحاث اتعملت فيها ويسمع من كل الاطراف ليتبين بنيه التبين، يبقى ما عندوش فيها علم، يقوم مكذب وخلاص. وصلت؟ يعني اذكر ان انا قعدت لي بتاع 7 سنين بكذب الطاقه، وقعدت كنت بتريق، لو ان شاء الله هعمل فيديو عن بس قصتي مع الطاقه ده، انا كنت مكذب من اكبر مكذبين الطاقه، لغايه ما مره قلت طب تبين بس، كانت نعمه من عند ربنا لا تقدر بثمن. فانظر كيف كان عاقبة الظالمين ومنهم من يؤمن به ومنهم من لا يؤمن به وربك أعلم بالمفسدين وإن كذبوك فقل لي عملي ولكم عملكم أنتم بريئون مما أعمل وأنا بريء مما تعملون. ده ربنا بيقول أمر للرسول ولينا كلنا، لو حد بيكذبك تعمل إيه؟ هتقول بالنص كده جواك أو حتى ليهم، لي عملي ولكم أعمالكم أنتم بريئون مما أعمل وأنا بريء مما تعملون. ومنهم من يستمعون إليك أفأنت تسمع الصم لو كانوا لا يعقلون ولو كانوا لا يعقلون ومنهم من ينظر إليك أفأنت تهدي العمي ولو كانوا لا يبصرون إن الله لا يظلم الناس شيئا ولكن الناس أنفسهم يظلمون ويوم يحشرهم كأن لم يلبثوا إلا ساعة من النهار يتعارفون بينهم قد خسر الذين كذبوا بلقاء الله وما كانوا مهتدين. هكتفي بهذا القدر من الجزء ده. خلي بالكم الجزء ده اسمعوه مرة واثنين وثلاثة، لأنه بيحكي إيه أسباب منعك من إنك تهدى لأي شيء في الحياة. الهداية، الانتقال، أنا هتكلم عن الهداية الإيجابية بقى، إنه هيمنعك لو عملت 26 نقطة دول، لو بتعملهم هتمنع من إنك تهدى من نقطة إيجابية إلى نقطة سلبية، وهيكون بيخليك تنتقل من النقطة الإيجابية للسلبية وتقع. يعني أعيد الجملة عشان شكلي لخبط. اللي بيطبق أنا معلش صوتي تعب اللي بيطبق 26 نقطة دول أو بيعملهم وهو مش واخد باله، السلبيين، لو عنده هدف إيجابي عاوز يعمله لن يهدى إليه، ودايما هيهدى لعكس اللي هو عايز. فإذا كنت، اللي هي بقى بلفظ تانية في القرآن، ميسر للعسرة، فإذا كنت ميسر للعسرة فاعرف إنك حتما واقع في واحدة أو اتنين أو أكتر من 26. طبعا لو واحدة يبقى الدنيا بسيطة عندك، لكن لو أكتر من 26 نقطة دول الموضوع عندك هتلاقيه ملخبط في حياتك جدا جدا جدا. هتوقفهم، وإن شاء الله الرحمن الحلقة الجاية هنتكلم في
32 تقريبا نقطة. بسم الله الرحمن الرحيم. إيجابية بقى مع فوائدها 30 نقطة، إيجابية جدا مع فوائدهم، إزاي تحقق اللي أنت عايزه وتهدى إلى ما تريد الهداية إليه، وتعرف إيه أصلا أنواع الهداية بتفاصيلها. بإذن الله هتقدر تحقق نجاحات رائعة كبيرة جدا، وهتعينك على إنك لما تيجي تحط خطة، ولا عايز تاخد كورس بقى، ولا عايز تعمل مشروع، تهدى للخطة اللي أنت عايزها بجد، لأنك وقفت اي حاجه معرقله للهدايه. طبعا بتكلم عن الهدايه الدنيويه والهدايه الاخرويه، الاتنين كمعنى شامل للهدايه. يا رب اكون وصلت النقطه دي بقوه. الفايل ده من اهم فايلات الحياه، مهم وخطير، مهم تسمعه مره وتسيبه وترجع له تاني. وباذن الله لو استفدت ادعوا اصحابك لرؤيته ومشاهدته. واراكم ان شاء الله. مش عارف امتى هعمله تاني، انا مسحوم، بس عندي حاجات متراكمه عايز اخلصها ان شاء الله. هنطلع لايف تاني، هحدد لكم قبلها بثلاث 4 ايام، هعلن على السوشيال ميديا نكمل الجزء الثاني من فايل سيكولوجية الهداية. احذر ان تكون من الذين ضل سعيهم في الحياة الدنيا وهم يحسبون انهم يحسنون صنعا. حتى بس مهمة عايز اقولها، الناس اللي كنت وعدهم ان انا هنزل المقتطفات او التسريبات، انا بحب اسميها تسريبات مشروعه من كورس مدمن نجاح، هتنزل 360 اما النهارده مساء، النهارده يوم 30 مارس 2023، اما تنزل النهارده مساء او بكره بالكثير صباحا ان شاء الله. ربنا يجعل كل ايامكم جنات ونعيم على الدوام، واراكم بكل الخير. مع الف سلامه ورمضان كريم.